الحاج كان بيعمل ازاي؟ اخر واحده هنشغلها، لو خدنا كوبي رايت مش هنشغلها، لكن دي عشان ايه؟ دي صلح. هنبدا نخش بقى بايه؟ نعلي شويه، نفكنا من شيرين، نخش على عموره. ناديت بشوق ناديت، قلتيلي تعالى جيت، لا هعاتبك على اللي فات ولا حتى لوم عليك. رجعت كل حاجه، رجعت كل حاجه. رجعت لك اديني بين ايديكي، كفايه دموع بقى مش عارف اشوف عينيك. اديني رجعت لك اديني بين ايديكي، كفايه دموع بقى مش عارف اشوف عينيك. ناديت بشوق ناديت، قلتيلي تعالى جيت، لا هعاتبك على اللي فات ولا حتى لوم عليكي. ندهاني هو اللي وحشته وجاني، ده انا مهما هيحصل بينا مش هبعد عنك تاني. مش ندهاني هو اللي وحشته وجاني، ده انا مهما هيحصل بينا مش هبعد عنك تاني. ناديت بشوق ناديت، قلتيلي تعالى جيت، لا هعاتبك على اللي فات ولا حتى لوم عليكي. قولي لقلبك يسمعني، مش دمعه اللي مرجعني، من غير ما تنادي وتبكي الشوق كان هيرجعني. قولي لقلبك يسمعني، مش دمعه اللي مرجعني، من غير ما تنادي وتبكي الشوق كان هيرجعني. ناديت بشوق ناديت، قلتيلي تعالى جيت، لا هعاتبك على اللي فات ولا حتى لوم عليكي. مشتاق لضحكتك يا أجمل ذكرياتي، خديني لجنتك يا أغلى من حياتي. رجعت لك اديني بين ايديكي، كفاية دموع بقى مش عارف اشوف عينيكي. رجعت لك اديني بين ايديكي، كفاية دموع بقى مش عارف اشوف عينيكي. رجعت لك اديني بين ايديكي، كفاية دموع بقى الاغنيه خلصت، مش عارف اشوف عينيكي. الاغنيه خلصت، ما خدتش كوبي رايت. الحمد لله، انا كنت عارف. يعني عموره ما يدينيش كوبي رايت وشين تديني كوبي رايت؟ ليه ده عموره. ماشي خلاص. حد يقول لي هو انت كده مش بتتضرر؟ لا مش بتضرر، لا مفيش معايا حاجه. انا مقطع بطاقتي، انا مش شايف قدامي. اي حاجه تيجي على مزاجي بعاند، انا عنيد قوي يا جدعان. ممكن لو اللايف ده اطلع واحد ده اسمه باخد مناعه. انا كده باخد مناعه ليه؟ عشان لما الحاجات دي تكتر بعد كده متأثرش عليا. هنا فن الستريمر البروفيشنال، مش الستريمر البروفيشنال. انا بروفيشنال، مفيش معايا حاجه. مين دول اللي يمنعوا لي بس؟ ماشي يا باشا، يمنعوا لي بس يا باشا. 1000 منصه تتمناني، او اختار بس اقول انا عايز، بس انا عايز استريم في حته تانية. اوراق تنزل كده، تعال هنا تعال هنا تعال هنا عادي، مفيش معايا حاجه. مين دول؟ الفيسبوك ما يقدروش يعملوا حاجه.
ثقه، ده مش غرور. اللي بيحصل ده ملوش علاقه بالفيس، ده هي الشركات بتاعت الاغاني هي اللي بتعمل الحوار ده عشان هي عاملاه اوتوماتيك يعني. انما فيسبوك ملوش دعوه. نوعا من الفيس والكلام موزون. والله ما قفلش، هنستنى شويه يا جماعه عشان لو قفل ما تسوحش. نستنى شويه عشان والله فصل. حبيت الضحكه يا جدعان. يا ولاد اللذين، هو اللايف ما فصلش اهو الحمد لله. نستنى شويه. هنستنى شويه بعد كده نقفل. لو اللايف فصل ماشي، لو ما فصل خلاص. الدنيا تمام. خرب بيت الضحكه كده يعني. انتوا عارفين اكتر حاجه ممكن تبقى تحصل مشكله ايه دلوقتي؟ ان الفيسبوك مش هيبعت نوتيفيكيشن عشان هو مش عارف يبعت نوتيفيكيشن بتاعت انه لايف. دي اكتر مشكله تحصل يعني. دي اكتر مشكله تحصل دلوقتي يعني. الناس اللي في اللايف ديت انا متاكد ان هم عشان عارفوا ان انا طلعت لايف. جالكم كام نوتيفيكيشن يا جدعان بامانه؟ يعني دلوقتي طالع لحد دلوقتي 4 لايفات صح؟ جاي لكم كام نوتيفيكيشن منها؟ جاي لكم كام نوتيفيكيشن من الاغاني دي؟ قول. خرب بيت كده يا جدعان. يعني عموره ما يديناش كوبي رايت وشيرين تدينا كوبي رايت؟ ده حزن. الحزن ده المفروض العكس يعني. هو المفروض العكس. ماشي والله العظيم ماشي. والله انا ماشي يعني. انا اللي بزود لهم الفيوز وهم ماشي. اغنيه العبد والشيطان كانت ماتت. والله كانت ماتت. عبد الله هو اللي طلعها ترند تاني من فتره لما لقيت الناس كلها نزلتها. انا اللي كنت عامل الحوار ده. انا اللي طلعتها ترند تاني. حتى هتخش على الساوند كلاود هتلاقي صورتي اللي كانت محطوطه والبيتجات بقى كلها قعدت تنزلها تاني. انا من 2010 تقريبا. طب اهو ده انا يا جدعان. طب افتكرونا يا جدعان. افتكرونا يا جدعان. ده انا يا نهار ابيض. خلاص كده نبدا يعني اللايف. ماشي. انا همشي من هنا. انا عايز اشتغل براحتي يا عم. انا مش عايز ابقى قاعد متقيد. انا مش عايز اقعد متقيد يا عم. انا راجل فرفوش بحب كده اغير في المودات. انا راجل مودي اشغل وما اشغلش وبتاع. اعمل شير يعني. خلاص ماشي. استنى انا اعمل شيراتي واجي. يا اخي انا ما بحبش حد يقيدني يا اخي. انا ما بحبش حد يقيدني يا جدعان. انا ما بحبش حد يقيدني. يوه. ترى ازاي تحمي نفسك وعيلتك من فيروسات الانفلونزا وكوفيد 19؟ انا بنصح بايمينيس فيتامين المناعه المثبت علميا. اللايف إيمينيس الرابع فيتامين المناعة رقم 1 النهارده بس. والله جامده. بص ايه ده؟ في ناس بتقول جالها الاربع نوتيفيكيشنات يعني. انا اللي طلعتها ترند تاني. انا بخافش يا جدعان على فكره ان والله بيجي له كوبي رايت والهبل ده. مع انه غلط على البيج بس انا خلاص ما بقاش يفرق لي. انا مقطع بطاقتي انا في حوار الستريم ده خلاص. حاسس ان انا قفلت كده خلاص. مش فارقه معايا بقى. عادي يعني. نطلع ونقفل وبتاع. بس لما اكون بقى طالع لايف 4-5 ساعات والله بيفصل. لا صعب. ده انطفيت كده فاهم. بص ان نشغل ده. يلا نبدا يا عم. هو انا اكتر حاجه ممكن تاثر على اللايف ده اللي انا اتمسح كذا مره فالنوتيفيكيشن اتسوحت. وانا عندي لابس لكم الحته الزفره والجاكيت وبتاع ومظبط نفسي. ماشي. انا بس كل اللي مزعلني اللايف بتاع الكومباك ما رجعش لسه. ده اللي مزعلني. الحين التاني عمال بيزيد بال 600,000. شوف يا اخي الحزن يا اخي. يعني الكومباك ده ساعتها يا جدعان زمانه دلوقتي 5 مليون ولا حاجه. ساد. بقول لكم ايه، تعالوا اغيب تاني شهرين اعمل اوضه جديده ونطلع لايف كومباك تاني بعد ما نكون ظبطنا المشاكل اللي بتحصل دي. ظبطنا الدنيا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا يا جدعان قبل ما نبدا اللايف كده بالله يعني انا بص اهو 4-5 لايفات ورا بعض مش هتلاقي حد بيعمل الكلام ده. مش هتلاقي 4-5 لايفات كده دي تخلي اي ستريمر ينطفي ما عدا انا. فانت بص بقى انت مش هتكلم. انا مش هتكلم. اشوف اللاف والشير على البروفايل
وبس. انا بس اهو بثبت لكم ان انا ما بيفرقش معايا اي حاجه، اي حاجه بتفرقش معايا، وبكسر في اي حد وبودي في اي حاجه ومفيش فارقه معايا. والمنصه دي انا هغيرها لو ما ظبطتش حالها، هغيرها اهو، تهديد اهو. المنصه دي لو ما ظبطتش حالها افضل برضو معاه، لانها مني وانا منها ومننا ببعضين. يقدر اسيب مكان عشان انا بحبها وهي بتحبني، واديني رجعت لك، اديني بين ايديكي مش رايق مش عارف اشوف عينيك. خش انا بوش، انا بحب الفيسبوك، انا بموت في الفيسبوك، ده انا والفيسبوك واحد، ده هو انا وانا هو، وهو انا يلا بينا. طيب استنى عايزين نقفل، يلا نفتح يلا بينا. بص عموره ما اداناش كوبي رايت، ينفع؟ طب ليه؟ طيب تخيل بعد ما اقفل اللايف تخيل بعد ما اقفل اللايف يجي لي كوبي رايت. ماشي اصلا عادي، مش هيفرق معايا اصلا، عادي يعني، بارك الله فيما رزق. اقفل يا عم. فيا عم لفايه كده بقى بالله، واستنى انزل ستوري. حلوه. يا نهار ابيض، عدى ساعه يا جدعان في يعني انا طالع الساعه 12. شوف يا اخي سبحان الله، برضه اجي اطلع في ميعادي، يعني انا طالع يا جدعان 12 ودقيقتين، اجي اطلع في ميعادي يحصل برضه. شفتوا يا جدعان اللي هي مش، بص يا جدعان اي حد بيحسبها يا جدعان بيتعب والله، والله اي حد بيحسبها بيتعب. يا جدعان لو الناس اللي في اللايف ما عملتش، كل واحد عمل شير على البروفايل وعمل لاف، يبقى انتوا كده يا جدعان ما بتقدرونيش، رغم ان انا طلعت 4 لايفات ورا بعض اهو والنوتيفيكيشن اتسوحت، يبقى انتوا كده يا جدعان ما بتقدروش، يبقى نقفل اللايف ونبطلها احسن، مش هتكلم. استنى نقفل ده. عارفين يا جدعان ليه انا مش عايز اسيب الفيسبوك، او حاليا يعني مش عايز اسيب الفيسبوك ليه؟ عشان هي هي المنصه ايه ده؟ السهرة النهارده الليل كله انا. انا مش عايز اخش سكواد، بس حاسه تيم رايق. انت عارف انا بروح الشغل الساعة 9 افتح، قول الساعة 10، من الساعة 10 للساعة 12 ونص واحدة كده نايم جوه العربية. اقسم بالله. هو ده ضحك ليه؟ ايه اللي يضحك في الجمله اللي هو قالها دي؟ معرفش ضحك ليه هو، يعني هو بيقول له الدنيا ان حلوة بصحى في الشغل يا 9، بكر ولا إيه؟ بيقول له بصحى 9 الصبح، من 9 الصبح مش عارف ايه، نايم في المكان اللي العربيه انت بتاع الشغل ده كويس يعني كده وشغال؟ الحمد لله. هو كان تيم دكان رايق. ليا. انا عارف. كان بيك ولا عيال؟ لا ملك. ارض حلو ليا. حلو. ارض فيها 4 محلات وهانجر كده. انك عايش مأجر طبعا. لا والله ما مأجر لحد. ليه يا عم؟ أجر واشتغل في وقت. لسه بظبط كده، وعندي مشكلة في الضرائب اخلصها. بدي النزله وبنجم عشان ما اقعدش اتكلم عليها كتير، ولا لازم بس وبتاع. انت عارف شارعين دولت زمانين. نزلكوا هو الناس. شلون ابو ياسر؟ والله زين. Marked a location. اسمع، شفت مرة توكيو قال لي ابو نجم فاتح لايف، دخلت اشوف لقيت ابو ياسر. يا اخي انا متشيك على الفاضي النهارده، يا اخي متشيك على الفاضي والله، يعني الفيس اللي بيعملوا معايا ده المفروض انا متشيك على الفاضي كده يا جدعان. شلته؟ ثانيه في ايه؟ باقي واحدة اه ولدت. جت.
انا مش شايف. ما تقعد يا ما تقعد. بجد يا جدعان جالكم النوتيفيكيشن بتاع الاربع لايفات؟ قريب. بامانه بامانه ده انا هقول مقدمه اللايف بس بعد ما قدامي واحد نجي تعال. انا حاسس حد فيهم هيشتم مش عارف ليه. انا عايز اتكلم معاهم بس عايز اتابع الموضوع المهم اللي هم بيتكلموا فيه ده. عايز اشوف في ايه. خلاص يا ابني عملته. هجيب لقطه يا جدعان دلوقتي استنى. قدامي ورا وسط الحياة. Marked a location. رجع بارع كثير. هجيبها يا جدعان. رجع بالأخير. الواد ده قائد الطياره يعني كده مش شخص. اي حد قائد الطياره بيكس. هروح معاه وانا مطمن وانا شايل السلاحين وهو هيجيب الواد دلوقتي. يا ابن اللعيب. يا رب ام المني. وين واقع؟ هذا واحد نايم. هوت والله هذا العظيم. شوف والله العظيم ما قادر. والله ما قادر يا جدعان. بريلود. شايف. هجيبه بالكروز. عندي بلوك. سوي لي بلوك. يا رب يجيبه يا رب. انا مالي ما تفلشيش انا مالي. طب انا مالي طيب. لو جابه هزعل لو هو مات انا هبقى مبسوط. تعمل ايه بس؟ بتاخذ سكوب وين؟ يلا بينا. كده رجلك مش قادر العب معاهم تاني. وبعدين يا جدعان انا الروقان بتاعي ده خساره في المكان ده. انا محتاج اطور من المكان بتاعي. المكان ده ما يلزمنيش خلاص. نوت اني مور المكان ده يلزمني. دخلوني يا عم معاكم تاني انجز. بتعملوا سبكتيت على ايه؟ يلا كان عاجبني الحوار اللي ما بينهم. خلاص انتوا خسرانين اخر مره. لما دخلوا جيم تاني وسابوني تعالوا اختار. الله العظيم يا رب. اقفل يا عم. مبدئيا رقم 2 هاك ورقم 3 كمان هاك وعملوا 2 فولو لبعض يبقى 3 كل الناس دي هاك. كله في كله. يا عم بعد كده يا جدعان انا بعد كده ماشي. صلوا على النبي يا جدعان. طب بالله يا جدعان في بدايه اللايف في اول 10 دقايق كده الناس اللي لسه داخله ومش فاهمه ده اللايف الرابع النهارده. احنا ده اللايف الرابع. لو انت لسه جاي ده مش اللايف الاول واحد. لا احنا طلعنا لايف اتمسح من جرح تاني وقبليه اتمسح من اغنيه اجنبيه وقبليه اتمسح من اغنيه مش فاكر هي ايه. يعني والله بيتمسح 3 مرات ده الرابع. فيعني يعني فاهم انت يعني والله بقى شرع يعني حاجات اللي هي انت فاهم الحاجات اللي بتفرح دي. انا عايز احط سكنات العربيات صحيح. انزل يا عم ياض انزل يا. انا مش عايز اعمل لك فولو يا اخي. انا مش عايز اعمل لك فولو.
عايزين نقفل ده. استنى بقى عشان نخلص الجيم ده. انا ليه ما اخش سكواد؟ مش عايز سكواد انا عايز اخش السولو بعد الجيم ده. ايه ده؟ الواد ده نزل بسرعه كده ازاي؟ ايه ده؟ لا ده احنا نازلين متاخر. ايوه صح، احنا نازلين متاخر اصلا. استنى بقى عشان اخش السولو عشان عايز اخد تسونات، عشان انا دلوقتي حاسس ان انا مودي متظبط. يا لهوي يا جدعان، انتوا متخيلين يا جدعان اللايف اطلع 4 لايفات والاربعه يتمسحوا وابقى هادي زي ما انا؟ I need دي a مناعه يا weapon. جدعان خلاص. جدتي نحست والله، جدتي نحست يا جدعان. يا نهار ابيض فليره. مش قادر، عايز امشي. مشوني، عايز امشي. لا انا همشي، انا مشيت مش هفايت. لا مش هفايت، انا مت مش همشي. انا مشيت، انا هاخد المركبه وترجع. السلام عليكم. روح اضرب الفليره يا باشا هنا. الناس دي بوش عليا، اعمل جيم اسطوري فاجر. بس على كده مش هفايت، انا مش هفايت. لا لف علي بين جاي لي ليه؟ يا رب عقبال ما يجي اكون خدت ده وجريت. هستخبى اكني بقى مش هنا اكيد. ولحظه بيدور عليا فاكرني مشيت يا جدعان. في رجلي جنبي ليه يا جدعان؟ روح بقى يا باشا اضرب الفليس. ده بوت ان شاء الله، بوت ان شاء الله. عايزك تظبط لي الجناب يا حلاق. يلا بوت ان شاء الله، بوت ان شاء الله بوت ان شاء الله. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. طب يا جدعان الناس كلها اللي في اللايف تصلي على النبي. اهلا ومرحبا بكم في اللايف الرابع النهارده، بس مش اللايف الرابع عموما، اللايف الرابع النهارده بس، واللايف الرابع في العادي. ما خلاص يلا يا باشا اضرب الفلير. اصحى عليك وعلام زع باشا عمرو السطون ولا حاول ترجم البرشطون. خدتك على عيبه. ولا ايه؟ هو ايه ده؟ بالغلط. الناس اللي بتقول لي بتلعب ان رانكد ليه؟ عشان ده اللي فيه ناس يا جدعان، التاني ما فيهوش ناس. هو ده بيضرب في مين؟ انا مزاجي رايق النهارده، خلي بالك كده يا جدعان. افكركم لايف كده خدت 4 كوبي رايت النهارده، وفي 3 يبقى 7، وفي لايف ممسوح. لو هتيجي على الحاجات دي تمام يعني. انا من ساعه لما رجعت بيحصل لي حاجات غير، الحمد لله والله العظيم الحمد لله. المهم اللي القلق موجود.
لا لا موجود، المزاج موجود، ضحك موجود، ده كده كده يعني. بارك الله فيما رزقك. ماشي يا جدعان، نبدا يا ابن الله. ظبط بقى يا جدعان كده واظبط الدنيا. الفيس كام تمام يا جدعان ولا قرب شويه؟ لا انا المفروض كده ان انا مقرب. لا انا كده مقرب. بعيد فين؟ فيس كام كده بعيده؟ ده يا عم كده حلوين اهو. العيال دي هكات، العيال دي هكات. بس يا رب قوم وسكوب 8 والعب. ده كده بقى. عايز حد يقف قدامي، عايز حد اوه اوعى. ده انا واحد دلوقتي اتقفل لي 4 لفات مش شايف قدامي، يعني مش معتمد حد انا دلوقتي، مش معتمد حد انا. الحاجات دي يا جدعان بتقوي فيا يا جدعان مناعه بنت لذينه، بتخليني بصوا، بتخليني ما بعتمدش اي حاجه. بص العيال دي عامله ازاي يا جدعان. العيال دي هكات على فكره. انا دلوقتي هستنى العيال اللي هنا دي تيجي، الواد اللي كان بيجري ورايا هعمل لقطه بالقوم على الظبط، على الظبط. نقول مقدمه اللايف طبعا قبل ما الناس دي تبوش. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. طيب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ بتكونوا احسن حاجه حلوه دي كلها. مرحبا بكم ان شاء الله في اللايف الرابع على التوالي، واللايف الرابع فاليوم هذا فقط. يعني عايز كل الناس تصلي على النبي تمام عليه الصلاه والسلام، وندعي كده ان ربنا يعدي ازمه كورونا على خير وما نشوفش اي حاجه وحشه، وربنا يوفق اصحابنا اللي بيمتحنوا او هيمتحنوا والثانويه بقى العامه والكليه والازهر وابتدائي واعدادي وثانوي واللي لسه هيتولد وايا كان يا جدعان. ان شاء الله يعني يبقى ايه، في فلوس في جيبي، رزق يا باشا مش هوريكم، وربنا يوفق الجميع ان شاء الله. طيب قبل ما نبدا اللايف عايزك كده تصلي على النبي وتودع لي قلبك، عشان العبد لله جواه غل ومش هيحل. راجع بقى بباور جامد، وعني من ساعه ما رجعت عمال بيحصل لي خوازيق، بس يعني الحمد لله عشان احنا لقطه. لا انا عايز لقطه. العيال دي انا هستنى العيال اللي هنا، انا هستنى العيال اللي هنا. اتكلم معاهم. هلو داني، هلو ايفي، هلو انتي، هاو ار يو، هلو برو، هلو داني، هلو ايفي، هلو انتي، هلو برو، هاو ار يو. I need weapon. Form up on me. انت اعمى يابا، ما انت لابس، ما انت ماسك اي كي ام. You have اي كي ام برو. How are you? Open mic. Open mic. Hello. How are you? ايه العيال دي عامله كده ليه؟ نمبر 3 نمبر 3. والله العيال دي هي اللي بتمشي اللعبه يا ابن اللعيبه. ايوه هتظهر هنا نروح انا متقابل يا ابن اللعيبه على تيربو. هسيبها، هسيب الخطوات، عارف الرجل اللي بتدب فين هدب انا كمان. اوعى اوعى ما تهزرش معاه، اوعى. خش عليه ب 1 2 3 فينيش هيم. اخويا البو. العيال دي بقى اصحابها فين؟ فنش يلا الواد عندك. ايوه كده.
ايه ده ضاربين فلير؟ ده هتولع دلوقتي العيال دي كده، هتيجي عليا دلوقتي هنخرب الدنيا. ولع الدنيا، ولع الدنيا. عايزين بقى ايه؟ واحدة كده وهم جايين، بس يا رب بس ما يعدوا كوبري. الحمد لله نوتيفيكيشن زيرو بجد والله يا عمرو. ما جالكمش نوتيفيكيشن بجد؟ متهزروش يا جدعان. ده بلاير ولا بوت؟ ده بلاير. استنى كده ما يتحرك. ده بلاير ولا بوت؟ Form up on me. ده بوت يا عم. يا تموت يا ابن الذين سرقوا مني. انا لسه عايز العيال ضربه فلير. هو فين العيال؟ المهم مش مهم. انا بص على عايز تصدق بالله هندمك عليها. طب اتقل، هندمك يالا عليها يالا. هندمك انت دلوقتي. هقوم اديك واحده في نص دماغك، هوريك بقى الفرق ما بين تضرب ام 24 وتضرب بالسنايبر. تعالى يالا. ماشي تعالى يالا تاني. فيكس مي، فيكس مي، فيكس مي. هبتي راحت. هبتي يا عم فيكس بعيد يا عم. تصدق بالله انا مش بقول لك ايه، انا عشان انا ما قلتلكش عشان انا اتكلمت. تعالى بقى، تعالى. اديتها لي بادي اصلا. ماشي اتقل بقى. هات هيل يا اسطى، هات هيل يا ايفي، هات هيل يا اسطى، هات هيل. طب اتقل. طيب هندمك اتقل. ما تخافش يا اسطى. انت خايف منه كده ليه يا اسطى؟ بعيد عننا، ده مش وباء. انت خايف منه كده ليه؟ ايه البيكه دي؟ هات هيل يا اسطى. ايه ده البيكه دي؟ ايه يا اسطى ده؟ انت عامل رعب للعيال. طب اتقل. بص الواد بيبيك منك. انت اتقل بس، انت ولا حاجه. يلا العب بس يا جدعان. لو اتنوكت المره دي يا جدعان همسك اللعبه. بادي العب يلا. خلاص استنى عشان سخنت. بادي جت هتقرب. الهيت شوت جايه اهي. ماشي العب. هات هيل. هتيجي دلوقتي. استنى. خد بادي على فكره. احنا كده فاضل هيتش. ايه ده مين دول؟ مش وقتكم خالص. ده ما انا كده. لا مش هينفع يا اسطى. عايز ايه يا اسطى؟ يا نهار ابيض يا ابني. هات يا ابني في فريستات يا ابني. يا ابن الذين انت مبوظ الدنيا عليا. طب يابا خلاص يا ناس. يا اسطى انت بتعمل كده ليه يا اسطى؟ طب صحي داني. Form up on me. قرب مامي. Enemies ahead. يا راجل انا مزهد. Enemies ahead. Enemies احنا ahead. الاثنين هنموت كلنا. الله يخرب Enemies بيتك. ahead. هنموت كلنا. ايه ده؟ لا انا كنتش كفر يا عم. يا انا ليه ربنا بيرزقني بتيمات كده؟ ما تهدى يلا اهدى يلا. ايه ده؟ لو فوقت لك مش هحل. ايه ده البوشيه الفجره دي بوشيه البطولات دي. ضربوه يا ابن اللعيب. تعالى بقى يلا. تعالى شفت هزرت. ما تعالى يلا اظهر تاني. انا ههوج دلوقتي. واحد مش هحل انا دلوقتي. ايوه ما جاش. طب انا خايف بس من العيال دي والله. دول اللي مخوفيني يا جدعان. نيد واخد سرديه مسطره. هو الواد اللي تحت بيعمل ايه يا ابني؟ مرضتني يا ابني.
الحق الواد اللي هناك ده. العيال بتفلانك وليله وقصه كبيره. ايه يا اسطى انت بتعمل ايه يا اسطى؟ خليك بقى انت واقف على الباب بقى، ربنا معاك. انا مش طالع، مش هفايت انا. انا خايف. يا رب يا رب يعملها الواد ده ويعمل حاجه. يا رب يا رب يا رب يفايتهم يا رب. جاب واحد، جاب واحد، تعالى نبش. جاب واحد يا خش شباب يا ابن اللعيبه. يا جدعان احنا اسطوريين، انا وصاحبي، انا وصاحبي داني. جامد يا داني. طب اتقل، طيب اتقل. تعالى بقى، هات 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 تعالى. جسمي. تعالى يلا يا اسطى، هات يا اسطى بالله عليك، هات اي انرجي يا اسطى. يا اسطى لو سامعني يا اسطى هات انرجي. بس عايز اجيب الواد ده، لو جبت الواد ده هجيب دول. بس انا خايف اقع، انا عايز انرجي. استنى بس انا خايف اقع. ايوه ايوه تعالوا لي اوبن، ايوه ايوه ايوه. تعالى تعالى. دي ايه؟ ما انا مش خايف اتنوك انا. انا خايف، انا هموت. هيل يا ابني، عايز هيل. دم دم يا اسطى، دم يا اسطى. بص بص عمال هو يضرب وانا ما جيتش، انا ما جيتش مع اني ملوت العيال. جيت افتح صناديق وما لقيتش حاجه. طيب يا اسطى هات دم يا اسطى. هيل يا ابن اللذينه. يا ابن المحظوظه. انا في واحد بيفلانك في يا ابني. هات. هو في ايه؟ هو انا في ايه؟ ما انت هنموت عشان ما معناش دم. انا خايف اقع، انا خايف اقطع بايك دلوقتي. انا خايف، مش عارف، اتوترت انا. اتوترت يا ابني. هات اي حاجه. استغفر الله العظيم يا رب. طب اكلمك بأني لغه يالا. مفيش حاجه، انا مش عارف اعمل ايه. والعيال دي اختفت مره واحده، مش عارف ليه. والعيال راح فين؟ انا هموت يا ابني. هيل يا ابني يا حبيب. هو ايه ده؟ ده بوت يا ابني. يا ام اي حاجه. والله العظيم يا ابني. هات لي عم. بموت. وانا طيب، انا عايز الف معاك يا ابن اللعيبه. تعالى لا انت هو. تعالى خلينا بقى هنا بقى للصبح، بقى للصبح. بموت يابا، بموت. تعالى يا ابني، انا هنا يا ابني. يا ابني انا بموت. ليلو. يا ابن اللعيبه. يا اخي منك لله يا اخي. يا اخي منك لله يا اخي، منك لله يا اخي، منك لله. لا يا رب يا اخي، منك يا اخي. يا اخي حرام عليك يا اخي، مرضتني يا اخي. يا اخي مرضتني. لسه بتهيل يلا يلا يلا. لا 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 لا. وايه ايه الفلنكيه؟ ايه عربيه عبيره القارات اللي انت فلنكتها وجيت لي هنا يلا. هو ايه اللعب ده؟ هو ايه الناس دي يا ابني العيال بتبوش يا ابني. انت ليه مقرفص كده يا ابني؟ ريح والله العظيم ريح. لا يا رب يفنشوك يا رب. يعلقوك ويفنشوك يعني. شيله. انا ايوه شيله. انزل بيه. انزل بيه في الكورنر كده وزنه. ما هقول لك ايه؟ طيب خش بيه في الحيطه. اطلع خش بيه. خش. الاحتجاج يولد الحراره. ولا حاله. اديله كمان ادي كمان ادي كمان فس الدنيا. هو في ايه يا جدعان؟ هو في ايه؟ وين ايه اللفه؟ اللي لفها الواد؟ ايه اللفه دي؟ ماشي.
فاهم. انا الناس دي هتمرضني، والله العظيم الناس دي هتمرضني. والله يا عم انا الناس دي هتمرضني، انا هتمرضونا يا جدعان. المهم انا طلعت فوق والواد لف عابره للقارات، لف من فوق، اداني واحده في نص دماغي. دي ما شفتش حاجه. الواد لفه انا مش عامل حسابي، الواد طول الجيم. والعيال اصلا بعيد عنه كده يعني. هو الواد اصلا بص طالع على السلم كده برضه. هو دلوقتي على السطح عايز ينزل السلم تاني كده برضه. حس بملل وهو في السلم من النزول. ما هو بيتاخر، ما هو طول ما هو كده مش هيوصل. راجع تاني. انا مش الو لولست جورجيك جرجونو استن الو. ده علم الارجنتين. الو how are you how are you how are you bro how are you where are you from where are you from ¿A alguien le sobra una mira? where are you from man يا فادي. How are you man? How are you man? Hace que me mató la partida anterior tenía 2.1 de cadeo, ¿no? يا عم لو بتشتم ربنا يسامحك. pero hay que ver cómo está el tío blanco. Habría que ver cómo está el... Can you speak English? Se me la puso la cabeza, ¿no? Spanish. Can you speak English? Spanish, no English. No. Spanish, no English. اسبانيول؟ Oh, yeah. Yeah ماشي. Wait. Hoy es lunes, ¿no? Oh yes, hoy es lunes. ثانية واحدة ولا اديني فرصة. اسباني جوجل. عاملين ايه؟ نكتب عاملين ايه يا ابطال. نشوف اسبانيش عربي. ¿Qué están haciendo, héroes? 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 Bro, ¿qué hermanos Colorex? Bro, ¿qué están haciendo, héroes? ¿qué están héroes? Bro, solamente escopeta. Yeah. تمام كده اتعامل معايا. ¿Tocado uno? Yo tocó el bajo eso. Si Dios quiere, haremos algo dulce juntos. Watch Ahí out. está. Si Dios quiere. تبيرو سكيري. Ahí está, tengo una minidosis. لقيتها طويلة فقصرتها شوية. Ahí está, ahora sí. Digo. Pero te fijaste si ese tenía cura o... ¿De dónde eres de ¿Le reventaste la España? cabeza o el chaleco? ¿De dónde No. eres de España? برو دي دونت ليه اسبانيال دودنت لوند اسبانيال وير دودنت دورنت رنتي. Son dos acá. I'm coming اسبانيول. Ah, tiene el lanzaflecha. برجع للشيء. No me acuerdo cómo se llama también. طبعا يا جدعان حد يقول لي صندوق، انت لسه صندوق. بتلعب Tiene بتعمل copeta. اسمها اسبانيا ليه؟ Ah, انا jeta, sí. بطور اللغه بتاعتي. يا ابن اللذين. Vamos, sí.
عايز تعمل لقطة تاني؟ اطلع انا اخلص. الحق دول بتعملوا هنا؟ اوعى No escucho los pasos, boludo. No escucho los niños cuando me dispara, boludo. Te habrá bugueado No, el sonido. ¿Qué pasó con el que me bajé? Ve, no se escucha el M16. I got La supplies. Y Sí, lo escucho. intentá cubrir, te cubrimos y reiniciar si querés. ¿Sabes que Tokio está muerta? ¿Sabes que Tokio está muerta? No, porque capaz Bro, de no escuchar bro. los pases ni saber dónde te van. ¿Sabes que te van a Tokio venir está y te muerta? matan. برو ¿sabes que Tokio muerta? ¿Sabes como ¿Qué dijo? wait ¿Sabes que Tokio está muerta? te va a matar. ¿Sabes que Dame Tokio por no muerta? Dame por no entender. No La entender, casa, No sé, amigo, pero yo Yeah, no me yeah. ¿Sabes confío, que porque no Tokio sé ni está qué muerta? dijo. ¿sabes que Tokio muerta? You know? ودي مش فاهمني. Boica. بويكا ايه لا طوكيو not بويكا طوكيو Ah, yeah. طوكيو yeah ¿Sabes que Tokio está muerta? ¿sabes que Tokio muerta? Ay, Yeah oh yeah, tu hermano. ماشي خرمان خرمان Oh, yes, Domingo. yeah كوبينجو شونجو ده استنى Oh, yes. Está vacilando este boludo, sí sé que está diciendo. Está الواد insultando. البرتو عارفه الواد البرتو ده اللي هو انهي واحد Yo no sé qué mierda está diciendo porque lo muteé. البروفيسور La pongo allí. البروفيسور كان جامد فشخ El profesor era rígido y sordo. Alguien me avisa si encuentra El un profesor cargador de- era rígido y sordo. برو El profesor era rígido y Dame sordo. for. El Bueno. profesor era Dame por. rígido y sordo. البروفيسور جاريجري شيرن ده البروفيسور دريج لا صعبة جامد مش عارف اقولها دي مش عارف بس هو فاهمني قال لي يا جدعان قال لي خرمان انا فاهم انا فاكر ده وات برو Dame for. وات تيل مي I speak Spanish only Tú di Mika. لا طب ايه ده بقى استنى بقى يعني قصدك ايه No. Repair. Tú Mika. يعني ايه in English No, what do you Mateo. mean Sí, Mateo. in English what do you mean عشان بس الكلمة دي بتفكرني لا. بحاجة بس Replay. Tú Mika. هو ايه ده دي ايه يعني ده اسبانيش ده ولا ايه بس عشان ما الدنيا ما تخش في بعض No quiere caer, boludo. تضحك عليه يا ابو عبيط تضحك عليه Se والله. desconectó el otro. لا هو اللايف ده هو انا هيحصل لي حاجه هو ايه ده طب انا مش عارف اكتبها انا مش عارف اكتبها هو عايز ايه كم نمبر 3 كم نمبر 3 نمبر كم Hola, ¿me escuchan? Sí. Se Come. me lagió todo. ضفرة حسن منين كم Billete de vuelta, cabrón. كم ¿Alguien tiene 3 monedas que me dé? Tengo. Vení, te doy si querés. ¿Dónde estás? Ya me estoy acercando. Ah, vos el 1. العيال دي العيال دي بتشتمنا يا جدعان صح؟ العيال دي بتشتمني صح؟ حد عارف اسبانيا هنا؟ حد عارف اسبانيا هنا؟ الواد ده بيشتم طب وانا هشتم انا كمان Para mí de cosa.
Ahí está, No, gracias. aquí está. Me quiero. Eres básicamente Me quiero juguetón. comprar una Vamos. Eres básicamente juguetón. Vamos. Por lo Eres menos Carmen me sé Ventur, las- bro, vamos, yala. No me sé la. Eres Bericus, Pero vamos. este juego no lo juego mucho. Bro, Eres básicamente juguetón. bro, Vamos. eres بسمتكو بيرز باموس يلا. خلاص كده قطعت معاه. خلاص كده خلص كده، انا قفلت انا الشتايم كده. افهمها بقى زي ما هو عايز. دي واحده باموس مش شايف قدام انا. كده انا قفلت الدنيا، مش هلعب معاهم العيال دي. هو مين ده؟ يا ابن اللعيب. جامد. ايه ده بس، ايه ده بس، ايه اهم حاجه تكون مطمن بس مرتاح. ايه ده؟ Lo tenemos acá al lado, lo tenemos en la casa. lo tenemos en la نمبر casa. 2 نمبر 2 واحد مكمبر في البيت اللي قدامك. نمبر 2 Ya, Berchu. ¿Qué Ya, pasó? ¿Qué Berchu. pasó? طب ايه اللي بيضحك في نمبر 2؟ ايه اللي بيضحك في نمبر 2؟ Está en la casa, está en la casa. Está en la. ¿Qué Ah, casa? ah, ده شوف هيعمل ايه. ده لسه في ناس على اليمين. لا انتوا وراكوا حوار. Otra vida, gente. مش قادر. ومين التاني اللي بيشخ بعيد ده؟ ايه ده يا اسطى مالك في ايه؟ ايه ده بس؟ هي كانت تقيله ولا ايه؟ انت قاعد هناك من ساعتها؟ يا ابن اللعيبه جامد. اهم حاجه بس تكون ايه بردت يعني. استنى انا هخش تاني في السكوادات يا جدعان. الحوار ده جامد فشخ. الحوار ده جامد بس يا رب يدخلني بس مع ناس اجنبيه كده تاني. انا جامد في اللغه يا جدعان. انا جامد. بصوا يا رب بس عايزين نطور بقى. احنا عايزين نطور. يا نهار ابيض. يخرب بيت الضحك يا جدعان. العيال دي كانت بتشتم، خلي بالك. العيال دي كانت بتشتم. الو السلام عليكم. دول مصريين دول. الو يا رجاله. بقول لك ايه اللي جابك اللي غفلك ده موتني من الضحك انت بتابع يا اخويا؟ يا اسطى. يعني لا، الولد قاعد بقاله نص ساعه مستنيك تطلع. يا اسطى انت عارف انت الحزقه لما بتيجي بتبوظ الدنيا برضه. بيبقى لازم ننزلها. انت فاهم انت الكلام ده. والعبد الله رايق جدا زي ما انت شايف كده. انت في الاسباني ايه جامد. رايك؟ خدت بالك وانا بقول له باموس يلا. اخويا الرايق. يلا تعال. يا عم انا دخلت معاك من يومين في السكواد. امبارح دخلت يا عم في سكول، انت كنت فوق معكش غير بيستول 10 طلقات. طلعت عشان اديك الاس كي اس رحت مفنشني كروس بو. ايه يا عم في ايه؟ انا اصلا ما كانش معايا غيره والله يا اسطى. انا بلعب باي حاجه بتبقى معايا ما انت عارف. رجالة ايه يا اخويا؟ قول يا رايق. بتفهم يا اسطى في الجيميل والحاجات دي بتاع بابجي؟ اسألك بس سؤال. على حسب يعني. انت اسال وانا فاهم. لو بفهم اقول. ايميل اتسرق حلو وانا معايا الجيميل وربطه بالجيميل ورقم الموبايل اعرف ارجعه. يعني انت هو اتسرق بالجيميل ولا بالموبايل؟ لا اتسرق عادي، الواد معاه باسورد بس معاش الجيميل ولا اي حاجه. طب خلاص. طب ما انت معاك كل حاجه. يبقى انت اعمل اعاده اللي هي اعاده كلمه السر وهتبعت لك على الجيميل وتجيب الايميل تاني. بيقول لي فاهم؟ بيقول لي لقد ارسلناك الجيميل لقد ايه؟ 8 ارقام. لقد ايه؟ بيقول لي لقد ارسلناك للجيميل 8 ارقام. حلو. افتح بقى الجيميل عشان تاخد ال8 ارقام. اللي دول اللي انا اخش بيهم. في ايه يا اسطى؟ ايه؟ دول اللي انا اخش بيهم يعني. ايوه يا ماندو. انت ماندو انت معاك ماندو انت اللي سارق الايميل ولا ايه بامانه؟ الايميل اللي مسروق انا اللي سارقه. ماندو انت سارق ايه؟ اصل انت بتقول حاجه غريبه يا اسطى. يعني انت بتقول معاك الايميل ومعاك الباسورد والوقت التاني معاه الباسورد بس.
فانت دخلت قال لك لقد ارسلنا لك 8 ارقام، كلام جميل. انت بقى معاك الجيميل، ما ايوه تمام خد كده. خد بقى ال8 ارقام دول وروح بقى على حط ال8 ارقام. ولا انت معاك الجيميل؟ والباسورد اللي هو سرقه هيجي لك ليه يا اسطى؟ في ايه يا اسطى؟ يجي لك ازاي يا اسطى؟ ما انت هتعمل واحد جديد، انت هتنشئ واحد جديد. بالراحه يا اسطى، بالراحه يا اسطى بالراحه. مش انت معاك الجيميل؟ انت مش حلو. انت معاك كلام سهل. ايوه مش انت معاك الجيميل يا اسطى؟ ايوه تمام. كلام سهل. والواد معاه الباسورد. ايوه وانا مش حافظ الباسورد اللي مغيره. وانت تحفظه ليه يا اسطى؟ هو في ايه يا اسطى؟ هو انت هتحفظه ازاي؟ ايوه اتكلم ماشي معاك اهو. انت يا اسطى بتتكلم جد ولا الجيميل؟ انت مش انت معاك الباسورد بتاع الجيميل؟ حلو. ايوه. طب افتح بقى الايميل بالباسورد اللي معاك، هتلاقي ال8 ارقام وابعتهم لك. ماشي؟ اما تاخد بقى ال8 ارقام دول اكتبهم، هيخليك تعمل باسورد جديد، فاهم؟ فانت هترجع الاكونت. هارش؟ تمام ماشي. بس كده الموضوع بسيط يعني. وصلت كده المعلومه وصلت. يعني انت فاهم، مش هيبعت لك الباسورد اللي هو عامله، هيخليك انت تعمل باسورد جديد، فهو اما يجي يكتب الباسورد اللي معاه مش هيفتح الباسورد اللي انا على مزاج انا حاجه. طب معلش بس يا ماندو، يعني لو السؤال انا بقى يا اسطى مش عايز سؤال تاني. ما هقول لك بقى اربطه بالتويتر والحاجات دي. لا انا هقول لك بقى، لو قلت لي الاول هو سرقه ازاي هفهم الثغره جت منين. سرقه ازاي يا ماندو؟ استنى، انا كنت بلعب قبل ما النت يفسد بيومين كده. حلو فاهم؟ مش النت في يومين في كده. ايوه يوم الثلاث. حلو. فقال ايه تم تسجيل الدخول بجهاز شاومي. في واحد صاحبي معاه تليفون اوبو، هو ده اللي مديني الايميل. انا بلعب عند محاكي في البيت. تمام. يعني اللي سرق الايميل الشاومي ولا الاوبو؟ لا الشاومي. ده هو اللي هو صاحبه دوت، مش هو ما سرقش حاجه، هو معاه ايميل الحاجات اللي انا بقولك عليها دي، فاهم؟ ايوه. فاسمه لقيت بحسب هو بقى فاتحه، بنزل اساله وعندي الشارع يعني. بقول له انت واحد بيقول لي لا والله انا رحت الدرس وما فتحتش حاجه. بقول له ايه ده؟ لقيت بقى الواد غير ايه بعد يوم كده غير الصوره وعمل سعودي ولعب مع اصحابه سعوديين باين. ايوه. وايه وسرق من غير بقى ولا ولا ابعت له ولا اقول له ولا كلمت معاه دردشه ولا حاجه. ازاي نفسي اعرف يا اسطى ما تديش اكونتك لحد. هو انت اديته له ولا انت كنت مديله؟ انت اديت له الاكونت؟ ايوه. ايه ده؟ انا اللي واخده منه. انت اللي واخده منه؟ يعني يعني هو مش اكونتك اصلا؟ لا لا والله. يا نهار اسود يا اسطى الاكونت اتسرق ازاي يا اسطى؟ كده ما اتسرقش، كده رجع لاصحابه يعني كده. يا نهار اسود. ما بهزرش والله بجد. يا اسطى انت بتتكلم بجد يا اسطى ولا بتهزر؟ يا نهار ابيض. انت يا اسطى بتهزر صح؟ انت كده بتهزر عادي. لو بتهزر لو بتهزر قول اللي انت بتساعدني فيه يا اسطى، ما تضحكش والله ما بهزر. احلف بالله انك ما بتهزر وانا هتكلم بجد. ما انا لحد دلوقتي فاكرك بتهزر. تمام يبقى نعيد من الاول بس تعديل بسيط. الاكونت اللي انا كنت واخده من صاحبي خده مني تاني. ده مبدئيا دي الواجهه بتاعت السؤال. حلو. عشان اقول لك بقى ترجعه ازاي. نعيد بقى بعد ما اصل انت شقلبت لي الدنيا دلوقتي. ازاي انت واخد الاكونت ومعاك الجيميل والرقم التليفون؟ هو عامل الرقم التليفون بشريحتين، هو شريحه وانت شريحه. هو صاحبي اللي انا واخد منه الاكونت دوت رابطه بالجيميل ورقم الموبايل، فاهم؟ انا بلعب عندي بيه محاكي فوق عندي، بعمل له مونتاج والكلام دوت. مره واحده بسجل عليا الايميل بحسبه هو اللي فاتح. بس هقول لك بقى قال لي والله ما انا. فتاني يوم لقيت الواد غير وحط صوره ثانيه. يعني هو كان قايل لي انا ويعني هيفضل يعني كده الاكونت اتسرق ولا ما اتسرقش؟ انا مش فاهم. لا اتسرق والله اتسرق. فهمت. يعني كده الاكونت ايوه. ما تقول كده بقى يا اسطى، قول الاكونت اتسرق من صاحبك مش ما رجعش لصاحبك، صح كده؟ ايوه تمام. طب ما تقول كده يا اسطى. ما انت لخبطتنا كده على فكره. كده تمام كده انا فهمت. وانا معايا الجيميل معايا الجيميل وكده. فبخش اللي هي على فيسبوك ميت ده اللي هو عارفه طبعا. ايوه عارفه. فبيقول لي انت لقد سجلت بكلمه سر القديمه. يقول لك كده ايه اللي هو لازما اللي بيقول لي لقد تم تغيير كلمه السر الخاصه بيك يوم الثلاث اللي هو كان ساعه النت ما كان فاصل اليومين. ايوه. طيب ماشي. هقول لك تعمل ايه دلوقتي. والله بتكلم بجد والله بتكلم بجد. بس انك هتعمل ارقام الجيميل. تمام قال لك ماشي. الثمان ارقام دول بقى افتح الجيميل كده. افتح الجيميل دلوقتي عشان اقول لك
تعمل ايه؟ تمن ارقام في مالهم. ريندر في ريندر. هتفتح الجيميل. في عربيه. ماشي. اخش بالثمان ارقام في الفيسبوك عادي. ايوه هتخش الثمان ارقام، هتحط الثمان ارقام على الجيميل اللي ارسلوا لك للعوده للعوده يوم الثلاث اللي بس ساعتها بقى انت مش هيبقى يوم الثلاث بقى، هيبقى اليوم الجديد اللي انت حولت عليه، اللي انا ايوه دخلت بالثمان ارقام من الفيس زي ما هو قال. واول ما تخش، اول ما تدخل الثمان ارقام هيقول لك ايه؟ اعاده كلمه المرور الجديده. العيال دي شكلها مش بوتات. انا اللي اكتب بقى كلمه السر زي ما انا عايز براحتي انا. حلو. انت بقى كلمه السر في العادي بتعملها ايه عشان اقول لك اذا كنت بتعملها ضعيفه ولا قويه؟ لا كلمه السر قول لي كده. طيب اديني مثال كده عادي، اديني مثال. يعني مثلا قول لي الباسورد الجديد اللي انت هتعمله مثلا. لا كمثال مش كهو مثلا 011 55. بس ما تكملش يا اسطى، ما تكملش. ده رقم تليفون صعب يعني. ما تكملش يا اسطى. بتضحك عليه ايه يا اسطى؟ الباسورد ده مش رقم تليفون يا ابني. رقم تليفون يا اسطى، ده سهل يتسرق يا اسطى، ده سهل جدا كده، ممكن يخمن. لا عربيه جت يا اسطى مش فاهم. عربيه جت مش اللي انا بعمله برقم تليفون، مش يعني مثلا ان انا معايا رقم تليفون اعمله بيه، لا مش كده يا اسطى. امال ايه؟ يعني صعب. بقول لك يا مندو استنى بس نفايت يا مندو. استنى مندو بس عشان الصوت. خلي بالك الشباب بيمشي بالعربيه. طب احنا يا اسطى عايزين عربيه نمشي من هنا، بس مش عارف فين عشان انا مش مركز. في ناس جت انت يا اسطى، يعني في ناس عندك؟ جاب عربيه ورا. تعال ناخد احنا عربيه ونمشي. طيب في عربيه هنا بس انا مش عارف هو فين، شكله واقف في كمبر اهو. لا مش ده. لا انا متاكد مليون في الميه مندو ده هو اللي سارق. انا متاكد مليون في الميه مندو ده اللي سارق، متاكد. يلا نمشي يلا مندو يلا فكك يلا. Watch out. يلا يا اسطى يلا. Marked a location. استنى خد رقم 1. رقم 1 يا اسطى، رقم 1 هو مش بيرد يا اسطى. خلاص هنمشي. صلوا على النبي يا جدعان، كل لسه في اللايف عدينا ساعه. ودع قلبك وانساه، ودع الكارت بتاعك قلوبك يا جدعان عشان اللايف رايق. اي حد يا جدعان شايف ان اللايف مش رايق عيد حسابات. شير على البروفايل. اللايف ده كان الرابع النهارده بس يا جدعان، اللايف الرابع النهارده. مسح الاربع لايفات النهارده، 3 لايفات. اللي غيرك يا صاحبي اللي انا ولا دخلت كلمته ولا قلت له كلمته على الدردشه ولا بعت له اتسرق لوحده. عارف انت الزهاقه. وانا بقى عشان انا عايز بس ما ينسيش لو رجعت ان شاء الله اربطه بالتويتر والحاجات دي، ولا اربطه ازاي؟ متابع على لا انا الصراحه مش عارف حوار الربط ده، بس هو انت الباسورد خليه صعب، ما حدش يعرف يعمل كده. Marked an open door. عارف واحد اسمه في بطاطس اللي هو بيلعب ايباد؟ لا يعني استنى يا اسطى هنروح. الارقام زي ما انت قلت لي. هنروح. بقول لك على حاجه، انت بتلعب دلوقتي يا اسطى على البي سي ولا على الموبايل؟ بلعب بايميل بوت. بلعب دلوقتي عندي على المحاكي فوق. حلو، يبقى انت دلوقتي الموبايل فاضي صح؟ تعالى نعمل الحوار ده دلوقتي. اساعدك انا. الموبايل ده مع صاحبي. موبايل ايه اللي مع صاحبك يا اسطى؟ اللي هو صاحب الايميل. ايه؟ بنزين الموبايل خلاص. دوت اللي هو مع صاحبي، اللي هو الايميل اصلا الاساس بتاعه معاه الجيميل فيه وكل حاجه. على التليفون بتاع صاحبي، فاهم؟ هو انت دلوقتي يعني الاكونت دلوقتي ضايع صح كده؟ تمام يا اسطى. ما هو طب مش هو مش فاهم. هو مش يعني هو دلوقتي صاحبك يعني مش فاهم. انا اتزاولت. هو دلوقتي معمول بايميل صاحبك صح؟ صاحبي اللي هو ده بيلعب تليفون، هو مديهولي اللي انا العب بيه معاه، وهو التليفون ومعاه الجيميل ايوه بتاعه. طيب ما هو انت دلوقتي اما تبعت بقى الرساله اللي هي فيها 8 ارقام دي، صاحبك يفتح الايميل بتاعه ياخدهم وتكتب يعني تكتب الارقام دي وتغير الباسورد، بس كده هترجعه الايميل. بس كده يعني هيرجع؟ يعني كده تمام. بس انا يا اسطى دلوقتي انا الصراحه دلوقتي يا اسطى اكتر حاجه شاغله دماغي ال8 ارقام. لما ارسلوا لك ال8 ارقام راحوا انهي جيميل؟
ده اكتر سؤال محيرني. الجيميل دوت اللي هو اللي مع الواد صاحبي اللي هو معاه التليفون، اللي هو كان الايميل بتاعه اساسي، فاهم؟ هو ده اللي هيعرفه لي. يعني مش انت اللي ارسلت؟ قلت له ايه؟ مش انت اللي ارسلت؟ لا هما جولوا على التليفون زي ما قال لي على النت على فيسبوك. وما خدتش منهم ليه؟ ما خدتش منه ليه 8 ارقام؟ ما انا هروح له بكره عشان انا رحت له النهارده وهو كان في الدرس اتاخر، قلت له خلاص خليها بكره عشان الايميل لو قعد اكتر من كده مش هنعرف نرجعه. يا اسطى الحياه عندك ما عملتش ابديت. الحياه عندك ما عملتش ابديت. انت يا جدعان ما تنزلش كده، لا يكون في ناس في سكول. يا عم استنى بس، بيقول لك هيروح له عشان ياخد منه 8 ارقام. طب تاخدهم منه يا اسطى، يبعت لك رساله بيهم. ايه ده؟ ايه؟ موندو. اما انا اخد منه التليفون واطلع اعمله عند احسن عشان اشوف اني 8 ارقام جولي اخر حاجه في رسائل الجيميل واكتبه بدل ما جميع يقولوا غلط، فاهم؟ ماشي يا موندو اللي انت شايفه اصلا. هو قال لي انا اهم حاجه اهم حاجه تبقى مبسوط. اصل انت عمال تضحك ومفكرني بهزر، فانا بقول لك والله بجد، فاهم؟ انا عارف انك بتهزر يا موندو، انا عارف انك بتهزر وانا عارف انك بتهزر، بس احنا مبسوطين يعني، الدنيا حلوه فاهم؟ والمصحف ما بهزر، وحياة ربنا ما بهزر. عربيه جايه، عربيه. وانا اقدر اقول لك ده كله. Enemies ahead. ايوه وقفت هنا. هو لسه رقم واحد فين يا اسطى؟ فصل؟ البيت اللي جنبنا، البيت اللي جنبنا. رقم واحد فصل يا اسطى؟ ها؟ مش عارف. لا يا اسطى. قال في البيت اللي جنبنا يا جدعان. حد جاي من رقم 3. انت تقييمك ايه؟ ده فين ده؟ في بوت اهو، قلت له رقم 3 ولا شايف. بيعمل بوت؟ عربيه تانية جايه. اطلعوا يا جدعان، اطلعوا. فين يا اسطى البوت فين اهو؟ طبعا. خلي بالك يا اسطى انت جنبنا خلي بالك عشان هيحدفوا نداء ده، هيحدفوا نداء. ما ننزلش ببعض كمان. مش كده. وبرضه رقم 3 قلت لواحد صاحبي قال لك التليفون دوت وانا هخش لك بالثمان ارقام برضه اروح انا بقى من اليمين ودع الزفار دي مش فاهم. والواد يا اسطى معاكم ندات 72 ساعه. معاكم ندات اللي سرقوا ده وزمان اعمل هودي لهم. انا معايا 2 عايزه معايا 2. هم كده اللي جنبنا دول بيفايتوا بعض. تعالى لو حذفتهم لك هنا رقم Enemies ahead. اللي جنبنا دول بيفايتوا بعض، مش عارف فين بالظبط. دول سكوادين على فكره. ها دول سكوادين يا اسطى. مش حذفتك الكنابل ايه؟ ايوه حذفتهم الكنابل 2. طب استنى سيبهم هم يخلصوا على بعض لحد ما يخلصوا ونودي احنا. ده بوت. ايوه تمام. انتوا منين يا رجاله؟ القاهرة يا اسطى. وين؟ انا من القاهرة. منين من القاهرة انت يا اسطى؟ انت منين من القاهرة؟ انا من شبرا مصر وساكن في بسوس. واحد نوك. ده في البلكونة. ندات في البلكونة. مش هيشولك. عاش. هما في الدور التالت في اخر اوضه هنا. Enemies ahead. ايوه مهم. هما كام واحد بقى؟ يلا انا طب الغلط. الحقوني. كفرك. ارجع كفرك. كفرك. خلاص. انا ساكن في بسوس يا اسطى من شبرا خير. يا اسطى احسن ناس حبيبي يا اسطى. طب منين يا اسطى من القاهرة؟ حبيبي. تعرف ايه في القاهرة؟ قول لي انت منين اقول لك اعرف ولا انا مش هضحك عليك يعني. اقول لك يا اسطى اللي جنبنا حاسب. هيا
عشان تبقى في الصوره أيوة. بس. واللي جم كل اللي جنبنا من عادي يعني. هتعمل ايه؟ كلهم عشان المفروض نوقع واحد ولا اتنين مش على اهو. ايه مكانه. وقعت حد؟ شفت. لا واحد. واحد تحت يا اسطى في الحته اللي في النص دي. Enemies ahead. وواحد في الشباك الاخير من هنا. Enemies ahead. فاهم؟ طب ايه مش ناقصه ملل. على البدن اهو. كمار في ايه؟ يا عم لا ما تشتمش عشان اخواتنا الصغيرين جنبنا اصلا تشتم. ايوه عشان انا بسجل ريكورد. بسجل ريكورد يا اسطى عشان انزل على التيك توك. عندي 1000 مشترك. احبك وانت تكون مشهور طبعا تفرحني. الله يخليك. عقبالك يا اسطى. يلا يا اسطى نبوش يا اسطى. يلا يا اسطى. مش هيبيك ولا يعملوا اي لقطه. طب ايه اللي عندي؟ بس بقول لك ايه تعمل ايه؟ الموضوع يا اسطى اسمع. لو رحنا هنموت. كل واحد ماسك لك كورنر هتلاقيه قايل لك زنينك نفسه فيه. الموضوع يبقى المفروض هم اللي يبوشوا علينا. احنا واقفين في البيت الكبير. فملهاش لازمه يا اسطى. ايه ده؟ هنموت. لا انا مضرب من رقم 3. ارجع بص عمل فلانك من اخر الدنيا. كفر تحت يا اسطى. كفر يا اسطى انا قدمت من على الشمال. يا اسطى خش بسرعه. خش تحت. هتنزل تحت. تعالى. انزل تحت ليه؟ ماشي. انزل تحت ليه؟ او ماشي خليك فوق بس ابدا ورا عشان النداد. بس هيرموا نداد كتير خلي بالك. مش هيبوش يا اسطى. مين قال لك ان هم هيبوش؟ العيال دي اخرها تخطف من بعيد. ده اخرهم. غير كده مش هتلاقيهم. في واحد. Enemies ahead. في واحد راح العمارة دي. يا نهار ابيض. بص لف منين يا دين النبي يا اسطى. وبعدين عشان ما نملش بس بالله عليكم. اطلع واخش جيم جديد والله ورايح بالي. انجزوا يا جدعان. انجزوا يا كلها. مالها بدأ بيسهل كده ليه؟ عشان بوش يا اسطى. بوش ايه يا اسطى؟ العيال مستخبيه وحوارات قصه. ايوه ماشي خلاص. حد معاه 3-7 عشان بوش شعب نبوش. عايز تبع؟ لا ما معيش. هو في ريندر يا اسطى ولا ده عندنا بس؟ معيش والله. لا مش قوي. سيبهم بقى خليه. هم لو ظاهرين زي الرجاله والله يا بوش. بس ده بص ده واقف لك هنا وهتلاقي واحد مستخبي لك هنا وواحد عمال بياكل لك في الحشيش هنا. قصه. خليهم بقى. اللي نزلوا. اللي نزل في سكول. ايه مشكله في Enemies ahead. اهو معلم كتير. معاكوا حد معاه سكوب 8؟ فين يا اسطى؟ في اللي نزل في السكول ده؟ ده دروب. خد ده دروب يا اسطى. ايه عاش. انجزوا يا جدعان. انجزوا. طب ايه هنعمل ايه؟ عيال الصراحة هتحير. عارف لو مش جد. بيفكروا يبوشوا يعني الصوت قريب. مين دول اللي يبوش؟ هم قرب اهو من والله. خلي بالكم النداد بس. يبوش يا اسطى خلي بالك. مع انهم وقعوني المفروض يبوشوا. يا نهار ابيض. ايه ده؟ يا اسطى ايه ده؟ انا ضربت منين؟ انا ضربت بقوم بس ما جاتش فيا. ماشي حد يجي يا اسطى. تعال. على فكره في ناس معاها قوم. ما شاء الله. اللي معاه القوم على فكره تركي مش مصري. وقع اللي وقعك. في واحد ضرب عليا معاه قوم. وقع اللي وقعك بس مش عارف ضرب عليا منين. وضرب عليا بالجنب بس مش عارف منين الصراحه. وتقريبا اللي فاضلين تيم تركي. حد معاه انرجي يا جدعان. وباقي مصريين. حد معاه بيست. يا اسطى اللي معاه القوم ده تيم تركي بس مش عارف فين. هو ضرب عليا بالجنب بس والله ما خدت بالي. حاسس ان انا هموت. الزون عندنا.
الزون لسه معايا يا جدعان حد معاه إيه؟ بين كيلر Awesome. او بين كيلر او امسك او انرجي. طب هات اي حاجه، انا عايز انرجي انا كمان، انا عايز انرجي يا اسطى. مش معانا، احنا لوتنا البيت كله. اهو خد. طب حد معاه بيست؟ معايا 5 ضمادات كمان اهو. ها يا الله، من ساعه ما رجعت وانا شايف ايه ناس سعرانه. بص في باجي بيجري من الناس. مفيش حد هنا. في باجي بيجري هناك ولا طلع. شفت يا اسطى اللي مشي هناك ده؟ مشي بباجي، هو ده يا اسطى اللي ضرب عليا بوم. هو ده؟ والله يا اسطى لو العيال اللي جنبنا دي، لو العيال اللي جنبنا دي انا عارف ان هم مش حاسس، والله كنت بشيت يا عم عشان اخلص من الليله دي. في فيست هنا هم متخبيين، متعرفش هم متخبيين فين. هات يا اسطى. هنا عندي فين؟ جيب مي يا اسطى اهو، تعال عندي. هو انت فين يا اسطى؟ رقم 4 يا اسطى، رقم 4. ايه ده؟ ايه ده، هو دربكه جنه؟ ها اه نيد، خلي بالك. طب يا جدع مين بتهدف؟ ها العيال في الشباك يا اسطى. يا الله، حد معاه انرجي؟ حد معاه انرجي؟ لا مش معايا. العيال بيعملوا سموك عشان يعدوا، خلي بالكم. يا عم يعدوا ايه يا عم، يا ريت يعدوا يا اسطى ويخلصونا من الليله اللي احنا فيها دي. اهو شباك الدور الاول اللي هو تحت. يا رب يا رب. هم واحد هيبوش بقى. ارجع حد يرف. هيبوش بقى ولا مش هيبوشوا؟ برضه مش هيبوشوا؟ ما بشوش. لا بيبوش. نطيت بالغلط، انا مت نطيت بالغلط. الاتنين بيبوش. واحد في الاوضه اللي قدامنا دي. انا تحت بالغلط، انا نزلت تحت بالغلط. اتنين نوك. ايه ده بقى؟ تالت فين؟ وفي واحد يا اسطى ضربته بس ما اعرفش راح فين. ضربت عليه. فين الاخير؟ كده وقول ديد. فاضل واحد. ها ناقص واحد. فاضل واحد. ناقص واحد. طب ايه فين اللي فاضل ده بقى؟ خلي بالك التراكوة لسه ما ماتوش. ها بقى. انا عايز انرجي يا جدعان، عايز انرجي. العيال تشوف كده مع العيال، محدش معاه برضه، انا كمان عايز. طب يلا نمشي بس خلي بالك بقى ممكن الاخير يكون مستخبي. هتلاقيه كامب اهو بيضرب. اهو فين بيضرب؟ فين اللي بيضرب من ورا؟ تعالى بقى نبش عليه ده بقى، تعالى نبش عليه. لا ما احنا عايزين نخش الزون اصلا. عايزين نخش الزون. هنروح؟ انتوا معكمش انرجي خالص؟ لا. Watch out. طب يلا. ما بحبش اللجام دي يا اسطى، اللجام دي ممله بالنسبه لي والله. اللجام دي ممله قوي. انا فاهم، كنت لسه في جيمين كنت مبسوط، الجيم ده تعبني نفسيا. العربيه بتاعتهم هي Enemies ahead. انا بص طب يلا نخش. هو هنا ايوه في العماره اللي قدامنا. شفت ايه انهي دور انا اللعب عندي في الشباك اللي هنا. Enemies يا اسطى لو ahead. معاك نيد، الولا هنا ورا مسرب. انا نطيت يا اسطى. معيش يلا يا عم. هو عشان سكواد بقيته الجاب يعني بيتحلف. ما هم كده. تعال لويته. طب تعال لويته لسه 20 ثانيه عشان احنا عايزينه. طب هات منه اي حاجه. هما بقى دلوقتي بقى بياخدوها بالشياكه، فاهم يعني؟ كسبنا الفايت فانا جامد فشخ، ما كسبتش الفايت فانا طيب فشخ، فاهم؟ هات يا عم. مفيش انرجي معايا. يلا نمشي. يلا ده فايت يجيب يعني فاهم؟ المرض.
اركب يا اسطى، اركب يا اسطى. ايوه ربنا جاي. يبعد عننا الحزق يا رب والاطفال. اركب يا اسطى، اركب. ماندو المهم عرفت هتعمل ايه في الزون الارقام. جامده، الزون جامده، الزون جامده. المهم عرفت هتعرف تعمل. والله احنا هنتجاب دلوقتي من التيم التركي يا اسطى. هنتجاب من التيم التركي يا اسطى. هنتجاب يا اسطى. عرفت يا اسطى. اكتب الثمان ارقام زي ما انت انا هتجاب دلوقتي بالأم يا اسطى، هتجاب بالأم انا دلوقتي. روح من الشمال، روح من الشمال يا اسطى، روح من الشمال من طرف الزون، روح من الشمال، روح من الشمال. اهو فين اهو فين اهو فين الاول اهو فين. دور الدروب ده يمكن الاقي هو. بس خايف. فين بقى؟ Enemies ahead. طب استنى ما تضربوش ما على تضربوش الجبل. ما تضربوش طب لحد اما هيل واظبط اموري. استنى استنى. وايه ده؟ وفي عيال هنا على الجبل كمان. Enemies ahead. في الجبل اللي جنبنا خلي بالكم. شافوني. ما وقعتش ازاي يعني؟ ما روح وقعتش شمال يا مندو، ازاي؟ روح شمال، روح شمال يا مندو، روح شمال، روح شمال يا مندو. في ثلاثة. العيال اللي فوق اتهانت يا اسطى. اللي على اليمين بقى فين؟ احنا بس احنا لازم نخش زون. احنا اللي على اليمين فين يا اسطى؟ بقول لك ايه يا اسطى، مش عارف ليه. اهو استنى، من فوق استنى. فوق ما فوق. عند الشجره. تيجي نروح من على اليمين. الجبل هنا والجبل هنا. الواد ده تاني. العيال على اليمين. احنا هات يا اسطى العربيه هنا، هات العربيه هنا، هات العربيه هنا. من على الشمال. ممكن نخش من الشمال خالص. طب هات العربيه، تاني. هات العربيه هنا. هات العربيه العيال هنا. اصلا على اليمين عند الجبل. يا اسطى لو كان معايا سنايبر كان سد. يا دين يا اسطى. هات يلا نسوق يلا نسوق. يلا تعالوا هنا تعالوا هنا تعالوا هنا يا بسرعه. اسطى صعب قوي. سيبني انا اسوق. سيبني انا اسوق. ما هنعمل ايه؟ طب نروح اقول لك نروح نروح يا اسطى قبل ما تطلع. نروح من على اليمين احسن. نروح من على اليمين احسن. من على اليمين في احسن. هنا لا لا لا، ahead. في الجبل التاني كمان، في الجبل التاني كمان. ما انا عارف. طب ما على اليمين احسن. في عيال على الجبل ما هنا يا اسطى والجبل هنا. لا، مش شمال، الشمال الزون لسه موجوده مش مقفوله يعني. Enemies ahead. خالص ممكن ممكن ماشي فهمت قصدي. بس العيال ممكن تضرب علينا جامد يا اسطى. على الهادي، على الهادي. اضربوا يا جدعان، لو ضربوا اضربوا. ماشي. روح من الشمال بس خالص، من الشمال خالص. هم هنا على الجبل ده. ايوه. كمل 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 كمل. الزون بتقفل، الزون بتقفل. كمل. طب انا خايف. طب هات العربيه. اركب اركب اركب. روح الزون. هم بقى على الجبل اللي قدامنا. انزل بقى من على الشمال بقى من على الشمال. ايوه كده. ايه ده انا جبت بادي بس ما اتحسبتش. بس اقف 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 اقف. انا هموت. ايه ده جبت منين؟ جبت منين؟ يا اسطى الواد نايم هنا يا اسطى. يخرب بيت قدامي بالظبط. نايم قدامي بالظبط. قدامي بالظبط. روح على ده لعب يا عم نتن. ايه ده ايه ده؟ الواد جابنا يا سير. ما انا عارف انا إيه يا عم جبت يا اسطى الواد إيه يا نايم عم قدامي يا العيال اسطى. دي؟ يعني بعد الحزن اللي في عمارات سكون نروح على الحزن تراكوة. ده انت لعبه قذر. روق يا اسطى روق. الصراحه لعبهم صحيح رقم 4. قدامي يا اسطى كان نايم قدامي بالظبط. نايم قدامي بالظبط. روح على ده لعب. ده فين ده؟ انا خايف اروح يغفلني انا كمان. انا مش شايف. مات يا امير. فين يا اسطى؟ كان فين؟ طب خليه بالظبط. يقفل، خليه يقفل يا امير، خليه يقفل. ايه؟ خليه يقفل ويروح هو. روح انت يا دربك. ماشي. لا كمبر. Awesome. هو في ايه؟ ده انا حاسس من ساعه لما رجعت. استنى يا اخويا عبال ما تخلصش عشان ما اقعدش اصيح. انا بصيح انا دلوقتي. استنى. في ايه يا جدعان؟ وانا من ساعه لما رجعت فاصل اللايفات ومسح اللايفات وحز وتراكوة. ايه؟ مقهورين من الملكة. يا رب نكسب يا رب نكسب عشان ما يحصليش حاجة في الجيم ده. بص اللي لابسة دي يا ابني الشباب. اقعد ما تكملش. ما انت حرام عشان كده سارق الايميل. اقعد يا عم. اطلع يا عم اطلع يا عم. طبعا انا مش هخش جيم تاني ان رانكد عشان الاقي فيه ايه 99 طفل مستنيني. اطلع يا عم اطلع يا عم اطلع. هيشخوا وياخدوا اللقطه واديهم اهتمام. هيموتوا يعملوها. اي حد بيديهم اهتمام الا انا. هيموتوا بقى. اوعى يا عم اوعى يا عم. ايه في ايه يا جدعان؟ دوس يا عم. استغفر الله العظيم يا رب. استغفر الله العظيم يا رب.
يعني نفضل قاعدين نص ساعه في سكول، نخرج من سكول نلاقي تركي قاعد مرقد لي في البتاع. دي بقت شغلانه خارع على دماغك. الباكا وريني. ايه ده؟ انا مش هلعب سكول، انا هلعب سولو يا عم. انا كرهت بابجي والله يا جدعان، كرهت. ساعة ما رجعت مش عارف العب برواق، مش عارف العب لايف واحد برواق، خوازيق. عصبوني، عصبت موت انا دلوقتي، مش شايف قدامي. عصب انا دلوقتي. شوف يا اخي اول لايف واحنا عاملين بنضحك وبنهزر، اول ما المصريين دخلوا بوزهم في الموضوع، الحناكه دخلت قرفوني. محبش الترك، بيضايقوني، بيقلبوا لي بطني. مش فاهم انا كمان، انا متضايق انا ولا عايز اضحك؟ انا مش فاهم تعبير وشي مجنونه. ايوه انا هلعب مع ترك، انا هلعب مع بوتات. بس انا بالظبط، بس ادوني بالظبط هو اسبوع العب فيه بابجي وهتلاقوني بعد كده ساعه وقلبت. والله يا عم والله اتقل، بس اتقل عشان انا جبت اخر من اللعبه دي. متضايق انا دلوقتي. لا محدش يتكلم معايا. متضايق، مت من تراكم بتضايق قوي. انا طول ما انا هموت من تراكم بتضايق. في ايه؟ هو في ايه؟ بتضايق اول ما اموت من تراك وانا بتضايق، بتعصب. حس يا اخي الناس بتتضايق لما بتشوفنا مبسوطين وعاملين قلق ومكسرين الدنيا، بتحرقهم قوي دماغهم. محدش يفهمني غلط، انا محترم. العب يا عم، العب يا عم، والله كرهت اللعبه والله يا عم اللي بيحصل ده، والله كرهتها يا عم، كل دلوقتي واحد جاب له ماوس وكيبورد سمى نفسه جيمر. يا عم تعبتونا. نط يا عم. يوه يا عم. الشاب مش هشوف حد قدامي دلوقتي. المهم ان انا بتعصب، ما بيليش على انا متعصب. بحس ان انا عايز اضحك برضه، مش عارف فين بقى الناس بقى. بص مفيش يا باشا، عارف ليه؟ لان هم كلهم هناك، هم كلهم دلوقتي هناك، كل الاطفال متجمعين هناك. ايه مش هلاقي حد انا دلوقتي. بص اختفوا، نازل لوحدي بقى. اروح اضحك عليهم وراجع تاني هناك. قوي. يا عم دوس يا عم. يا رب انت اللي عالم. انت هيحصل لي حاجه والله. مش كفايه اللايف يا نهار ابيض، مش كفايه اللايف بس اتمسح 4 مرات. اللايف الكام باك اتمسح في ايه؟ واللوت باظ. عايز العب سولو، انا مش عايز العب سكواد. وريني كده. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عامل ايه يا اسطى؟ الحمد لله يابا. ايه الاخبار يا؟ الحمد لله. It is showtime. دلوقتي بس عايز اسالك سؤال لو تعرف يعني. دلوقتي انا ليه It اكونت is showtime. اتسرق مني. اتسرق ومعايا الجيميل بتاعك انت؟ معايا الجيميل بتاعك معايا الجيميل ومعايا الباسورد. ماشي. انت عامله على رقم تليفونك ولا على رقم حد تاني؟ الايميل بتاعي الاساسي ولا التاني؟ اللي هو اتسرق منك يا صاحبي. اللي اتسرق مني. انا معايا الجيميل ومعايا التليفون.
تمام بس هو اي حد يرجعه له. تمام بس في حاجه، في مشكله. قول يا صاحبي. لما انا عملت اعاده باسورد ارسل لي 8 ارقام. ال8 ارقام دول انا اكتب ال8 ارقام على ايه؟ على الموبايل ولا على الجيميل؟ ايوه على الموبايل يا صاحبي او على الجيميل، الاثنين واحد. وبعد كده ايه اللي المفروض يحصل؟ هو كده خلاص تغير الباسورد انت بتاعك. خلي بالك عشان انا هنزل هنا عشان ما تنزلنيش في اي حته. طب نزلني، ما انت رقم كام؟ طب خد نزلنا عينيا خلاص. المهم انت رقم 3 ولا 4؟ انا رقم 4. انا رقم 4. ماشي انا عملت لك فول اهو. ما انت عامل فول الرقم 3. لا انا اهو لغيت رقم 3. خلاص يلا. يعني انا دلوقتي يا اسطى الايميل ارجعه من الجيميل ولا من الموبايل؟ من الموبايل يا صاحبي عادي. ما هو الموبايل مش معايا. ما هو لازم يبقى الموبايل معاك عشان هتجيلك رساله عليه ب8 ارقام. حلو. تدخلها تغير باسوردك. شكرا. ما هو بقى في مشكله. الواد لما غير سرق الايميل، سرق الجيميل كمان. فاصبح انا معايا الموبايل بس. المشكله بقى هنا ان الموبايل الخط بتاعي بقالي كتير ما استخدمتوش فاتسحب. فانا كده عوضي على الله ولا في امل؟ كده عوضك على الله يا صاحبي. كده اصلا. طب انا كنت شاحن ب 100,000 شده. ما بقول لك اهو انت كده عوضك على الله. ما انت بتقول خدوا بالجيميل وانت بتقول الموبايل الخط اتقفل. ما دام الخط اتقفل خلاص يا صاحبي. طب ما ينفعش استخدم الخط تاني على شركه تانيه ويمشي الدنيا؟ لا يا صاحبي لازم الخط اللي معاك. يا نهار ابيض. لازم الخط اللي انت بتلعب بيه. انا كده، لا انا كده خلاص. طب انت فين يا اسطى؟ انت فين؟ عشان في ناس جنبنا. انا اهو في البيت والله العظيم. ما انا في بتاع 30 واحد جنبي مش واحد بس. طب ماشي. انا اول حاجه يا اسطى لقيت فلير. كده احنا هنعيش. اهم حاجه يكون الفريل بس ما يروحش منك بس. هو انا معيش سلاح. انا معايا فلير بس ومعايا مسدس. اخد المسدس ولا اسيب الفلير؟ انت رقم كام؟ يا صاحبي؟ 2. اطلع يا باشا البيت اللي انا فيه. اطلع. ماشي انا جاي لك اهو. طب اخد الفلير بقى. معاك سلاح؟ تعالى بس. معايا. تعالى. ايه فين يا اسطى السلاح؟ عشان الواد. تعالى. الواد عندي اصلا. الواد عندي ابن الكلب. تيم عندي. ربنا. استنى يا محمد. هحاول اجيب لك حقك. استنى بالله عليك يا اسطى ما تطلع. عشان لما ما صدقت لقيت حد يحل لي حوار الايميل ده. عشان كل لما اسال حد ما بيبقى عندوش خبره في الحوار. ليه يا عم؟ ما هو مش عارف. ما هو مشكلتي صعبه. كل حاجه ضايعه مني. ما هو المشكله ان انت لو الخط معاك هو اللي يرجع لك الايميل تاني. الخط للجيميل صح؟ طب استنى يا اسطى عشان الواد عندي.
فهمتني يا محمد؟ محمد بيبص عليا، محمد بيبص عليا يا محمد، كأنهم عارفين مكاني. أحي السلام عليكم. السلام عليكم. جدعان الو السلام عليكم يا اخوانا. جدعان هل من مجيب؟ طب هل من حبيب؟ بلقح على رقم واحد، اصلا اسمها ياسمين. هل من صديق؟ طب هل من قريب؟ طب اي حاجة. طب لا انا هنزل سكول، هنزل سكول انا. خلاص يعني اللي تشوفوه يا جدعان، اللي تشوفوه. هوصل لك حتى لو عارف اني ممكن اموت، هوصل لك ولازم تحسي باللي حبك يوم. هنتقابل، احنا خط واحد مستقيم اهو. لا ثانية اهو، خط مستقيم. مهما بعدت المسافات يبقى القرب ايه جاي اهو. عربية وهجيلك لحظة واحدة. ان شاء الله اول ما تشوفني باللبس دوت هتتبسط مني اوي.
هي البنات بتحب الحاجات دي كده. انا كيوت. اديني واحده قلابيزو. مش هنكمل عشان ما ينفعش، بس هو كده. I need a weapon. I need a weapon. كده كده ايه اللي جام ناشفه زي المستشفى. ما صدقنا بقى ناخد فرصتنا بقى. ناخد فرصتنا يعني ناخد فرصتنا. عشان كده كتير ناخد فرصتنا بقى. Watch out. I need a weapon. تدركين كم استغرقت مسافة بهذا اللبس آجي إليك؟ تمام. يا الله لوتنا زي الفل. بسم الله. جولز عطلة جولز بننط في نفس الوقت. خش يا من الشباك اخش انا من الباب. طب انا عايز لوت. طيب اسمين اسمين هات سلاح. مين هات سلاح؟ لا يا ياسمين. لا السلاح. السلاح بتتقل. اسمين سلاح. ايه هاتي الأوزي الأوزي. شكرا. بدأت تلين. طلق بتاع الأوزي. شكرا. 10 طلقات. شوية كمان. ايه ده الحمد لله ماليش دعوة. بس انا مالي انت بتشتم. انا مالي انا. رقم 4 ده ده هو بيشتم اللي وقعه نوك. انا مالي انا اصلا اسمع ليه الكلام ده. بس هو هيخرج دلوقتي يا ياسمين وهيبقى انا وانتي بس. ونصحى للقناة. يلا بينا يبقى ده عظيم. الواد قتله فشتمه. انا افتكرت بيشتمنا. بحميكي. بسم الله. لوتنا عسل ان شاء الله. خدت بالك عاملين جوه ليه؟ تخش من هنا اطلع اخرج من هنا يعني عشان نحل اي حد دلوقتي. هنبقى دو فاجر. رقم 4 روق يا اسطى روق. ما تشتمهوش يا اسطى. ما نوككش يعني ما نزلكش من السما يا اسطى. الزجيم يعني مالكش دعوه انت بالكلام ده. ما يشغلكش. روق يا زميلي روق. خدني قدوه. مهما مت ما اتعصبتش عادي ولا بيفرق لي اي حاجه. الدنيا حلوه وبتاع فاهم. خدوني قدوه يا جدعان. لو اتعصبت يعني ايه بص في وشي كده تحس ان انا عايز اضحك عادي. خدوني قدوه في الحاجات دي. اي نعم انا من جوايا يا مين انت فين؟ بقالي دقيقتين ما شفتكيش. بسم الله. فيها تقل بقى. افتح المايك. افتح المايك يا ياسمين. ياسمين طب بموت. طيب دمي نقص. دمي طيب تعالي احميني. دمي ياسمين دمي بموت. دم يا ياسمين. جبت واحد يا ياسمين هات التاني انت بقى اهو. ايوه هنا انا موقع واحد انا مدمجه يا بنت اللعيبه. يمين شمال ما تشوفني قدامك بالظبط. ايوه بيحدف 2. تعالي لي بقى تعالي مالكيش دعوه بيه. تعالي يا ياسمين. تعالي انا موقع صاحبه يا ياسمين. تعالي ايوه هنا يا ياسمين. يلا صح بقى. تعالي ما تتوتريش. عايزك قويه.
هشغل لك اغنيه دلوقتي ايه اللي قادره على المواجهه وعلى التحدي، بس صحيني. واللي قادره في يبقى دي الاقوى بحق، هي دي اللي تستاهل الحق. يلا عايز هيل. طب عايز هيل طيب. هيل يا ياسمين. I got supplies. واكتب ريا دابت. ما انا كنت جنبك. خلاص اسف. يا رب صبرنا يا رب. يا رب صبرنا على الاسهال يا رب. يا رب انا تعبان يا رب. احنا المكان اللي احنا فيه واحنا ليه زنقنا نفسنا هنا يا ياسمين؟ احنا مكاننا وحش قوي. دم باظ. انا مت كده. خديني فوق يا ياسمين بقى. فوق بقى كبريني. يا رب صبرني يا رب. يا رب صبر. مش عارف العب جيم. المهم ايه، العيال بتفضل قاعده، يعني العيال ما بتجيش زي الرجاله، يعني هم ايه بيفضلوا مكمبرين ليه؟ عشان عارفين انها تقيل عليهم. يعني هم بيفضلوا مكبرين، انما هيجوا لي زي الرجاله ما ينفعش. مش هيمشي، مش هياكل. ايه ده؟ عايزه تقولي لي ايه؟ انا متضايق. بعيد عني. سلام يا ياسمين. بقول لك احدفي لي ايه لجوه. سلام. هلعب معاك. هو في ايه يا جدعان؟ هو انتوا يا جدعان مالكوا يا جدعان فايقين عليا كده ليه يا جدعان؟ مالكوا يا جدعان؟ يعني بتتبسطوا يعني؟ بتحسوا براحه يعني لما بتغفلوني يعني خلاص كده عديتوا بقيتوا دربون يعني ولا اي حاجه يا جدعان؟ انتوا مش عايشين. بالله حلكم مني بقى. يا رب صبرني يا رب. رب صبرني يا رب. يعني يما مش عارف العب جيم. مش عارف اخد راحتي اي حد. الواد قاعد، العيال كلها مكمبره سكواد، يعني هم سكواد والعيال مكمبره. المهم ايه، لما بيحسوا ان هم هيقتلوني العيال بتقلب بقى ايه، وفاهم. انما هم بيفضلوا ايه قاعدين. الله يخرب بيت تيك توك على اللي عمل التيك توك، على اللي خلى فاهم العيال دي بقى ان هي بقت حاجه. يا رب صبرني يا رب. يا رب صبرني يا رب. يا رب صبرني يا رب. ابعد عني الاطفال يا رب. ابعد عني ولاد الحرام يا رب. كانوا في الاخر، انما هم قبل فاهم بيفضلوا هم ايه بيعملوا حزق جماعي، واللي حزقته بتنزل الاول هو اللي بيبش الاول. فاهم؟ حياتكم بانت يا جدعان. تعبتونا بقى، تعبتونا. مين اللي نزلت معاهم دول؟ رقم 2. انا غلطان اقسم بالله ان انا ما زودتش الديلي النهارده. قعدت اقول هطلع بالديلي قليل وهطلع وخلاص عشان اتخنقت، عشان بحب ايه اتفاعل مع الكومنتات. انا كنت ازود الديلي كنت هنشوف الاشكال دي. Excellent work. انا تعبت يا جدعان والله تعبت يا جدعان. تعبت والله. تعبت يا جدعان. المفروض في كام باك يا جدعان ارجع اخرب الدنيا. انا عمال بحارب، لايفات بتفصل وحاجات بتحصل وليله وحز. تعبت. يلا هيموتوا ويشوفوني واقع والله مش عارفين. فين الطالب بتاع الشوت جان؟ فين؟ اجري ورايا. حل عليه وزنوك يا ابني اللعيبه تبقى. طب ثانية ما لحقتش. بريلو هات هو فين؟ قتلته؟ يلا هو فين؟ يلا الواد فين؟ يا ده قتلته ولا راح فين؟ يا ابن اللعيب كله بلا سلاح. هي يا جدع
اخويا اصحى. واحد هنا، ده دلوقتي هيروح يبش اللي على اليمين. ايوه يابا انا ما لحقتوش. طب اعمل ايه طبعا يا جدعان بالله عليكم؟ يعني دلوقتي بقالي شهرين ما بفتحش اللعب، فالمفروض طبيعي اسخن عشان ارجع لايه لمستواي. دلوقتي انا اسخن ازاي والحظ ده موجود؟ بالله عليكم قولوا لي، انتوا حطوا نفسكم مكان، بالله عليكم قولوا لي يا جدعان اسخن ازاي؟ طيب اخش في المود ازاي والعيال دي عماله تشخ؟ انتوا قولوا لي، انتوا حطوا نفسكم مكاني، يعني انتوا حطوا نفسكم مكاني. يا اسطى بتموت يا اسطى، يا اسطى موت. اسرق ضاع مني. ده بوت ده كمان. انا خايف حد يضربني من على اليمين. انا عايز طلق. طيب انا مش هضرب، انا معيش غير 30 طلقه. انا دلوقتي هضربك يبقى انا ايه بقى؟ مش هضربك انا دلوقتي. طب الطلق طيب. طب هات طلق يا اسطى، هات طلق 7 يا اخويا، هات طلق 7 يا اخويا، هات طلق 7، هات طلق 7، طلق 7. امو 7. خلاص مش هطلعها غير لما تجيب الطلق. خليك بقى. امو 7، امو 7، 7 امو، امو 7، امو 7. خليك اطبق لك صدرك. امو 7، امو 7. خلاص خليك. امو العيال بشت. امو يلا ياد، امو العيال بتبش يلا. ربي يقتلوه. ولا العيال ولا شغل ودانك يلا على الشمال يلا، داخلين لك اهو يلا، اعمل اي حاجه. اضرب اضرب. يا رب يعمل حاجه ويساعدني. ايه لو دي حد جاي من هنا؟ فلوس. انزل يا اسطى ساعدني يا اسطى، انزل ساعدني اعمل اي حاجه. رقم 3 زفت على دماغك. ايوه يشيل. بص الواد سايبني. انت هتهدف نيت صح؟ امس اطلع من هنا راح عيل احسن. الواد اللي هناك ده بيعمل ايه؟ يابا اعمل الواد ده عندك يابا، اعمل اي حاجه. هيلب مين؟ ما جاش. بص الواد قاعد فين؟ بص الواد، بص الواد. بص ده ولا في الدموع ده سايبني انا بقى ايه بهاتي. انا بقى فاهم، انا بحارب انا في قصتي، هو ملوش دعوه بالليله دي. انا معيش طلق، معيش طلق والله ما سمعته. وعز الجلد اللي ما سمعته. انا واقف كل دوت مستني اللي قدامي. طب خليه. بص ده بيعمل ايه؟ بص بيعمل ايه؟ بص بالله عليكم بيعمل ايه يا اخويا؟ اقسم بالله ما سمعته يا جدعان. انا فضلت واقف غفلني مع يمين وانا فاكره لسه قدامي. ايوه
ولا كأنه هنا مفيش. بص ولا في اي حاجه. هو اصلا يعني ايه العيال اصلا اللي حواليها كلها مش هيجوا يقتلوه. بص ولا الدموع. تمام. ده كده الساعتين كاملين حزق. انا غلطان ان انا قللت الديلي. انا استاهل. انا استاهل والله استاهل. عز جلالة الله استاهل. هتبقوا تربو يا جدعان والله. مهما عملتوا برضه افهموا. والله ما هتبقوا تربو. خليكم. يا رب يا رب صبرني. تقول لي مت ازاي؟ الصوت مره واحده اتقطع وداني اتقطعت ما اعرفش. انت ما تسالنيش. ما دونت اسك مي فور ات. طب ايه ان رانكد اللي هي فيها ناس جايين من اللايف وده بوتات، اعمل ايه بقى؟ يعني هم دول كده مش هنلعب ببجي. يعني دي فيها بوتات، دخلت كده مش هلاقي حد. الان رانكد مليانه اطفال، المفروض اعمل ايه بقى؟ يعني انا المفروض اعمل، لا ما انا لازم ابص. انا بعد كده ايه، انا اكلم الشركه اقول لهم بقى ينزلوا لي مع اجانب. والله هشوف لها حل بقى، اغير العلم. انا لسه هسال فيها دي. ما هو انا بص، انا مش عايز مصريين، انا مش عايز حب ناس. احنا عايزين بقى ايه، اروح بقى اجانب بقى، اجانب عرب غير مصريين. يعني فاهم، نبعد عن الاطفال دي. فانتوا ايه عايزين نعلي بقى، عايزين مباراة. بص مش هتلاقي حد منه، مفيش خالص، مفيش. هتلاقي مش هتلاقي. استغفر الله العظيم يا رب. لا هو المفروض بقى ايه، اللي المفروض ارجع بقى مستوايا في الحزق ده يا جدعان، صح؟ ده الطبيعي يعني. ده اللي فاجر انا بقى، فاجر انا. الساعة كام؟ عايزين نكتب تمام. حلو يا جدعان. عمال ايه من ساعه ما رجعت انا ايه، داخل في بتحدى نفسي انا. لايف 4 كوبي رايت النهارده غير الاثنين وحز الدنيا عنب. ده انا ما شاء الله. ده انا ده ايه يا اخي الكومباك الفاجر ده؟ في ايه يا جدعان، في ايه؟ لا انا تمام، انا تمام جدا. ده انا في غايه الانبساط. ده انا في غايه، انا مبسوط قوي يا جدعان. ده انا مش ممكن على الانبساط، مش ممكن. اهم بس اهم حاجه الحراره تهدى بس. يعني انا ايه، اهم حاجه الحراره تهدى، الناس تبقى ايه مرتاحه. انا كده مرتاح، بحب اريحهم انا. الدنيا حلوه، كله سعيد، كله مبسوط، انا مبسوط. اهم حاجه كلها عايزه تبقى تيربو. سلام. هتعرفوا يا جدعان والله. ريحوا بالكم بالله عليكم، ريحوا بالكم. يا ابن الحلال، انا نزلت هنا يا ابن الحلال. انزل يا عم، افتح يا عم، افتح يا عم، افتح يا عم. انا كرهت اللعبه والله، والله كرهتها يا عم. يا رب يا رب صبرني يا رب. مش شايف. ولا طلقة، ولا طلقة. الواد مكمل في مشي ولا كأني هنا. ايوه انزل بقى، انزل. يروح على المصانع. الواد راح فين؟ الواد راح العربية. راح العربية. هو بيمشي بجد؟ هو بجد هيمشي؟
ما انت نازل هنا ليه يا اسطى؟ ده مشي. اروق، انا مروق، انا مروق يا جدعان. دي يعني اول مره يحصل لي يا جدعان، اول مره يحصل لي الكلام ده. ده لايف من اللايفات بتاعتي، ده تسخين عادي جدا يعني. اول مره، بقالي 3 سنين في الحوار ده عادي يعني. خدت مناعه والله، والله خدت مناعه. انا الاب الروحي للريتش، فانتوا فاهمين الحوار ده عادي يعني. دي حاجه تفرحني على فكره، حاجه تخليه متمزج يعني، مش متعنيش. طب انا دلوقتي ايه طيب؟ طب ايه بص بقى، بص بقى يعني. وانا عايز افهم بقى، وانا دلوقتي دخلت اهو ما لاقيش ناس، فارجع تاني للحاسب، انا كده استفدت ايه؟ يعني انا اعمل ايه طيب؟ طب انا عايز افهم برضه، انا عايز افهم دلوقتي. حطوا بقى نفسكم مكاني بقى. دلوقتي انا دخلت اهو جيم، ده الرانك ما لقيتش فيه ايه؟ مش لاقي ناس دلوقتي فايت، مفيش ناس اصلا. ارجع تاني الاقي ابنائي فلذات اجبادي هناك مستنين، فالمفروض اعمل ايه؟ وعارف المشكله في ايه؟ يعني انت عارف المشكله في ايه؟ ان العيال دي كلها خدت على عينيها مين، بس هو بينزل المره اللي قتلني فيه. دي المشكله يعني، انت فاهم؟ انا مش فاهم طيب يعني، انا مش فاهم طيب المفروض اعمل ايه طيب؟ بجد المفروض اعمل ايه؟ يا حد يقول لي كده بقى، انا المفروض اعمل ايه دلوقتي؟ طب انا دلوقتي عايز العب. انا دلوقتي فين بقى الناس اللي انا فايطه؟ ام الناس اللي انا فايطه فين؟ هو مفيش ناس دلوقتي انا فايطه عشان مفيش حد هنا، هم هناك. اعمل ايه؟ طبعا انتوا مالكمش دعوه، انتوا بالكواليس دي من نفس انتوا باللايف وبس. ما يشغلكوش انتوا الكلام ده خالص خالص يعني. يعني يما، يعني يما. جيت يا اخويا، جيت يعني هفايتك. ايه هو هنا اهو. يلا استقتلني بالله عليك عشان ارتاح. يعني انت قتلني انا ارتاح. بيموتش، مش عايز يموت، مش عايز يموت. انا هيقتلني انا. دول اتنين يا لهوي. فاكره واحد. ايه ده؟ الحق نايم ازاي؟ الحق نايم ازاي؟ الحق. ايه ده؟ جه امتى؟ جم امتى دول؟ وانا رايح وفاكر واحد بس اللي هو اللي نزل. انا ما شفتش الناس دي. معيش. الواد ده هيروح له صح؟ جابش ازاي؟ طب ما جابش ازاي طيب؟ لا مش وقتك حتى. معيش طلق. ده السكواد ده نزل امتى؟ انا شفت اتنين بس. طب ايه؟ انا كده مت. معيش طلق. طب معايا سموك. الواد ده يفلانك دلوقتي اهو، بيفلانك فعلا. يا نهار ابيض. هنعمل ايه؟ هعمل ايه طيب؟ What should I do؟ ربي فلانك. فلانك اهو. جه. انا كده مت.
في فلانك. ايه بدي ده ما ماتش. طيب يا جدعان هو في ايه يا جدعان؟ العيال ما بتموتش ليه؟ انا عايز كده يا جدعان. ده اللي انا مش طالب كتير والله. عايز افايت ناس ما تعرفنيش، مش عارفين انا فين ومش عارفين تحركاتي. ده اللي انا عايزه. انا طالب كده بس والله، مش طالب كتير يعني، فاهم؟ بس حاجه كتير يا جدعان. لا عايز سكواد يكفرني، ولا عايز سكواد معايا ينزل ندعك المابه، ولا باين ان انا جامد فشخ. عايز العب اتبسط. الناس دي كلها هنا موجوده عشان تتبسط بس. اهدوا بقى، سيبوني في حالي بقى، سيبوني في حالي. مالكم بقى ومالي؟ مفيش العيال دي معاش ام 4؟ عايزين ام 4. عارف انا مقدر والله يا جدعان، شهرين من غير ريتش الدنيا بتقع. انا عارف. بصرف النظر هي منصه التيك توك اللي هي بتاعت الايه، العربجيه والاشباه، انا فاهم. بس يعني سيبوني معلش، سيبوني معلش خاطر. انا عايز كده، انا مش طالب كتير والله. عايزين نتبسط، نلعب، نفايت، نضرع، اخد تسون بس من ناس ما اعرفهاش. الدنيا تبقى ماشيه. بقالنا ساعتين عملت لفات يا جدعان. يا جدعان الناس اللي لسه في اول اللايف ده مش اللايف اللي انا طالعه. انا طلعت الساعه 12، شغلت 3 4 اغاني واللايفات كلها اتمسحت. ده اللايف الرابع يعني. اصل انا حبيت الموضوع بتاع الكوبي رايت يعني، اتمزجت كده، حبيت اللي هو ايه. بس يا ريتوا بقى تكونوا انتوا واخدين كوبي رايت بتاعت الاغنيه بتاع الجرح تاني والاغنيه الاجنبيه، عشان تبقوا تبقى تنزلوهم وتعملوا لي منشن. عشان تبقوا تنزلوهم وتعملوا لي منشن. قشطه. قولوا لي بقى عايش بقى وشجعوني بقى. طيبوا بخاطري، طيبوا بخاطري. ولا استنى يا اخي، يا اخي الانسان لو يسيب اخوه الانسان في حاله. بس ازاي؟ ازاي؟ سام الانسان ليه ما بيسيبش اخوه الانسان؟ الجيم ده شكله فيه ناس اهو. ربنا يستر بقى ونلعبه بقى، ربنا يستر بقى ونلعبه بقى. اهو انا شايف ناس اهي، انا شايف ناس اهو. شايف ايه؟ شايف بني ادمين. يا رب افايت البني ادمين دول يا رب. خلاص طيب خلاص. طب ايه طيب؟ بالغلط والله، والله بالغلط. كنت مبسوط فزمرت. انا اسف والله بالغلط. طب باجي اهو يا عم، بالغلط والله يا ولاد اللذين. اخويا طب هتموت امتى طيب؟ بقول لك ايه، يمكن الحوار ده عمل كده عشان في مثلا ورا مثلا عند الدروب ده. ما هو مفيش وسيله مواصلات اروح بيها يا جدعان. ما تهزروا اهو عربيه اهي. افتكروا يا جدعان ممكن يكون الموتوسيكل وقع في الميه عشان في ورا. ممكن تفتكروا؟ هل تعتقدون؟
بصوا شايفين اللجام حلو من غير حاسس يا جدعان، والله رايقه والله. يعني يما، يعني يما، حاسس ان عندي كورونا. هات بقى كده بقى، هات الدروب اللي ورا ده، هات الدروب اللي ورا ده. اوه ماي جاد، واو. انا كنت عارف، انا كنت عارف. كل حاجه ليها سبب، كل حاجه بتحصل ليها سبب. اي حاجه مش شرط برضه، بس كل حاجه ليها سبب. 99% ليها سبب. واو. عليك مين بقى؟ هقفل اللايف، هقفل اللايف بس بقى، هقفل اللايف. لا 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 لا، هقفل اللايف. هقفل اللايف، متكلمش معايا. لا ليه كده هقفل اللايف؟ حسيكوا عدوا. وانا مش حاسس كنزة عربيات ليه؟ واو. هنقف هنا بقى عشان الزومة تقفل فين، لان الجيم ده فيه ناس عايزين نلعب كده، اخد نفسي. شفت حد كان بيلون من شويه، يمكن فاهم، لعل وعسى يعني. جيم بقى من نفسي بقى، جيم من نفسي يعني. ها انا شايف ناس اهي. الزوم بقى فين؟ لا ما انا مش هتحرك من هنا، انا واحده واحده مش هتحرك من هنا. عايز العب جيم معاه، لما صدقت والله. حرام يعني يا جدعان، ما فيش حد بيستحمل ان انا بستحمله والله. ها يلا بينا. الزوم فين؟ اهو ناس اهي، انا شايف كميه ناس رهيبه اهي، اهو عمالين بيدبوا ببعض اهو. ايه ده؟ انا هلعب على اقل من 100. دروب تاني، هعمل له كمين، يبقى في حد هيجي ان شاء الله. انا هستنى. اشغل اغنيه شيرين تفتكر؟ ها شغل اغنيه شيرين، جرح تاني. ليه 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 ليه. صلوا على النبي يا جدعان. يعني يما، لا بس اللايف النهارده رايق. سيبك انت من العربيه. هيروح للدروب بره عني، بره عني، بره عني. راح ياخد العربيه، يدخل يركب العربيه، يروح انا اركب. طب ما هو فين؟ هو هنا. معيش طلق، معيش طلق. نسيت خالص ان انا معيش طلق.
نسيت خالص ان انا معيش طلق. يا نهار ابيض معيش طلق. معيش طلق يا دي النيلة السودة. عارف اعمل ايه؟ انا خايف ان انا معيش طل فده اللي مزاولني. ايه ده انتوا معاكوا عربية تاني؟ ما تهزروش. انا عايز اجيب ده. عايز اجيب ده. ده معاهم يا لهوي. انا كده مت. انا كده مت. يا نهار ابيض الموضوع مخيف قوي يا جدعان. بصوا يا جدعان الموضوع ما تعرفش تبارك على مين ولا مين. لا الموضوع مخيف. الموضوع ما انا مش عارف. تخيل الثلاثه مبايكين عليك. رعب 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 ومعيش طلق. عايز اجيب. انا خايف اطلع بايك الصراحه. الموضوع مرعب. العيال شكلها بتلعب. طالما واقفين الوقفه دي يبقى بيلعبوها. طالما واقفين الوقفه ديت دي وقفه الثقه دي. انا عارفها انا الوقفه دي. كانت يعني مش عارف اعمل ايه. بص الواد واقف ازاي. واقف مطمن. بص كده عايز نطلع. بيقول لي ايه بيطمني يعني فاهم. بص العيال مطمنين عشان ده يجيب. بص خدتوا بالكم. انا فاهم انا اللعب ده. انا هعمل حركه حلوه دلوقتي. هي كده هتيجي. عايز اجيب اللي معاه او. معاه او. بص العيال. والله انا خايف يا جدعان. انا شايف المنظر قدام. الموضوع صعب. خليني اطلع سبك وانزل. بص الموضوع عامل ازاي يا جدعان. بص العيال عامله ازاي. الموضوع رعب. وبيلعبوا على فكره. العيال دي طالما واقفه كده بيلعبوا. طب اقول لك جات لي فكره صحيحه. استنى. جات لي فكره. نجيب ده كده. عايزين ايه طبعا يا جدعان. جاي معاكم بايه. لسه ما رجعتش في مهاراتي في السنايبر برضه. لما انت ما تقولش انك ابوش. لا يا لو كانت جت. يا لو كانت جت. ثانية. مش طلق. مش طلق. مش طلق يا جدعان. طب ما معيش طلق يا جدعان اعمل ايه؟
ما معيش طل. مش طلق يا جدعان، والله طلق، والله ما معيش طلق خالص، خلصوا السلاح فضي. وانا قصدي كده يا جدعان، قلت هكسب الفايت والله، معيش طلق يا جدعان، يا جدعان ما معيش طلق. بس والله بصوا يا جدعان، والله الجيم جامد يا عم، جيم جامد برضه، لسه اقدره يا جدعان، بقالي شهرين والله، عايز استعيد الفورمه يا جدعان، عايز استعيد مستوايا. حرام والله يا جدعان، حظ وحش قوي يا جدعان، والله حظ وحش موت. حزين، كنت اجيب الواد دوت، كنت هكمل الجيم، والعيال على فكره والله العيال لعيبه، بصرف النظر على الواد الرابع ده، الرابع ده كان سهل اجيبه لو كان معايا طلق والله، بس خلصت طلق يا جدعان، اعمل ايه طيب؟ عقبال ما ريلود كان معايا 10 طلقات، عقبال ما ريلودهم كان هيبش عليا، فكان لازم انا اجيبه بالقوم، لا يجيبني لا اجيبه. وات شود اي دو يعني، انا وات شود اي دو يعني، الله قولوا لي عاش. حزين يعني، ده الجيم الوحيد اللي شميت نفسي فيه، واول كام جيم، اول ساعه ونص كده، الباقي شخاخ. انا اسف والله يعني، انا اسف حد بياكل، ما مؤاخذه بس الباقي شخاخ. انا بكره اول ما ابدا اللايف لو طلعت بكره ايه، انا هختفي. بقول لكم يا جدعان، انا عايز اختفي يومين كده 3 عشان احضر بقى الجديد بقى. فكك انت، انتوا فاكرين يا جدعان اللعبه دي هتعمر معايا؟ انا جايب اخر من اللعبه دي والله، بكلمكم بامانه، انا خلاص انا جايب اخري، هنخش في الجديد بقى. فاكريني بهزر صح؟ اتقل كنت فاكريني بلعب ببجي من حلاوتها؟ خلاص دي بقت ايه، بقت لمت دي. فانا عايز اريح لي يومين بقى، ايه جاي اخش بالجديد بقى، واحده بوم كده، بوم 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 بوم، اخرب الدنيا. ماشي، الو بس الو بس، ده انا خلاص، انا جبت اخر من اللعبه دي، جبت اخر. الله، الساعه كام؟ 3. ماشي. تعبت يا جدعان والله، تعبت يا جدعان، تعبت. انا عايز سكواد يكاريني بقى، انا تعبت سولو خلاص، تعبان يا كابتن. لا انا اسف، انا قلت اجرب، بس قلت اجرب الطلق بتاعه. وي في ناس انتوا عاملين ايه يا جدعان؟ يا نهار ابيض، ده بيبوش لي. شو الجن ده؟ والعب، انا فاجر، انا جامد. هي يام. لا يا عم لا.
اغنيه تامر عاشور عليها كوبي رايت، اللي هي بموت جوايا ببكي على حالي، عليها اشغلها. معلهاش اشغل، ما تخافوش، معلهاش يا جدعان، انا شغلتها قبل كده ما حصلش حاجه. معلهاش، انا بقول لكم انها معلهاش. هات بقى يا باشا كده. معلهاش، انا والله شغلتها قبل كده وما حصلش حاجه. ربنا يستر. وليه ممنوع أبين خوفي قدامه وداري دموع؟ هبن أجمد وأكابر ليه وهكسب إيه؟ هيمشي خلاص ومش راجع، بقاله كتير بيتحمل أسايا عليه. وليه ممنوع أبين خوفي قدامه وداري دموع؟ هبن أجمد وأكابر ليه وهكسب إيه؟ هيمشي خلاص ومش راجع، بقاله كتير بيتحمل أسايا عليه. بموت جوايا وببكي على حالي، وأحزاني اللي جايالي خلاص ضيعته من إيدي، ووقت القسوة كمالي، ونازلة دموعي سألاني هيتعوض بمين تاني؟ هموت لو راح ولا سامع ولا راضي، وأقول له هموت يقول عادي، وبيحسسني بذنوبي وبيفكرني بالماضي. ولو يديني فرصة كمان هيرجع قلبي زي زمان، قولوله سمان. بقاله كتير بيستحمله مش قادر، وجرحه كبير. لأول مرة أحس بخوف وعيني تشوف حبيبي بيمشي مش راجع، بقاله كتير مقابل شر بالمعروف. بقاله كتير بيستحمله مش قادر، وجرحه كبير. لأول مرة أحس بخوف وعيني تشوف حبيبي بيمشي مش راجع، بقاله كتير مقابل شر بالمعروف. بموت جوايا وببكي على حالي، وأحزاني اللي جايالي خلاص ضيعته من إيدي، ووقت القسوة كمان، ونازلة دموعي سألاني هيتعوض بمين تاني؟ هموت لو راح ولا سامع ولا راضي، وأقول له هموت يقول عادي، وبيحسسني بذنوبي
لا ثانية بقى، ثانية والله ابدا نحتفل بقى، والله ابدا، والله معديها، والله معديها. والله معديها، والله معديها، والله معديها يا عم، والله والله ما بصلش، والله ما بصلش، والله ابدا. ما بصلش ما بصلش يا عم. فأنا أقوى على المافياوية في مدينة تسيون. يا ابني انت لسه هنا يا ابني، انت سعيد يا ابني، انت لسه هنا. بس انا كنت هموت واسمع الاغنيه يا جدعان، فاتبسطت انها ما اتمسحتش. اتبسطت ان اللايف ما اتمسحش، فاهمين؟ فكان لازم احتفل. دارو قلبي دردندن دارو لما اللايف يتمسح منك 4 مرات وتجرب الرابعه وما تجيش، لازم تبقى مبسوط، لازم تبقى مبسوط يا باشا. ده درس لاي ستريمر. اوعى تيأس يا معلم، اوعى خليك خليك مثل تربون. اهو يا باشا، شغلت اغنيه كان لازم اتبسط في الفرحه دي. دارو قلبي دردندن دارو ده احنا نجيب الاتقل بقى. استنى بقى، انا بص انا مبسوط دلوقتي والله اقسم بالله انا مبسوط بجد يا جدعان. اصل انا كنت هموت واسمع اغنيه ايه، بموت جوايا. لقيت اللايف ما فصلش واتبسطت. انا اجيب بقى ايه البابا في المهرجانات دي. البابا بالنسبه لي دي البابا دي بالنسبه لي دي جي عبد الحق ريمكس. يا لهوي اللي بيحب ربنا كله يرفع ايده فوق. يا لهوي ايوه انا كده متكيف بقى. بص انا نسيت اللي حصل في الساعتين اللي فاتوا دول. دلوقتي انا دلوقتي بموت تاني يا جدعان. لو انت دلوقتي قاعد بتتفرج سيب اللي في ايدك واللي انت بتعمله مرقص، اسمع مني والله هتتبسط، والله هتتبسط مع البيت فاهم؟ قول يا نملة بس نملة نملة سما سما من بس
الناس هتستغرب انا مبسوط ليه؟ الناس لسه داخله يا جدعان اللايف ما وصلش يا جدعان. عطية زازا مجانين زمامير عوكة مولد بومبا أبو الدهب عجلا بيدوس الشاذلي. الاغنيه ما فيهاش كلمات، هو بينادي على اصحابه. قضية بندر طريق أحمد حسن الليمون الزيتون ولا حاسب بولس عوكة الريشة طفة البندر مجانين بدعم حاسب بولا اصحى باشا اسخن يا باشا عمنا عفاريت مجانين العيد رابع يوم العيد يا باشا يا عمنا شاليمو عالدنيا عالدين عالكل الناس مصريين مية على أنطرس أهلاوي زي حماشة عطية مية هاني عاق يا عاق على فوزي زي حماشة على البندر على بيليا أركيديا يا سوراس أحلى بونجا أكنتا كده انا خلاص كده انا هقفل اللايف. سلام كده يا جدعان. عارف يعني ايه تشغل اغنيه تامر عاشور بموت جواها على جنب حالي وما تطفيش؟ يا اخي انا متكيف يا اخي. ازاي تعيدها تاني؟ وسع يا عم استنى. اخويا تامر عاشور اخويا، يبقى نجيب بقى ايه ثانيه بقى، طالما دي ما اتشالتش يبقى نجيب اللي بعدها. طالما كده خلاص يبقى تامر عاشور ايه الدنيا عنده حلوه، يبقى خلاص اللي بعده بقى كده تامر عاشور ايه مفيش كوبي رايت. ده انا هكيفكم يا جدعان. يلا بينا. كده بقى يا جدعان كده بقى يا جدعان كده تامر عاشور كده يا جدعان مفيش كوبي رايت. دي بقى الاغنيه دي بقى ايه منكم ليا، انا هعتبرها كده لما انا جبت الشهرين دي منكم ليا. كده بقى يا جدعان كده تامر عاشور مفيش كوبي رايت. يا نهار كتاب. ما بلاش تجيب عنا تاني، ما بلاش كده بقى كده يا سايب أراضينا، ما بلاش تغيب عنا تاني، ما بلاش. قولي مين هيملى في يوم مكانك، قولي مين يعوضني حنانك، قولي مين في حزني، قولي مالك، قولي مين. ما بلاش يا عمر يا عم يلا يا جدعان. يا سايب أراضينا،
لا يا حمائي، دوكها تامر عاشور. انا دخلت الاتنين في بعض. اللايف تمام، اللايف تمام، اللايف شغال. تامر عاشور اللي فات، دوكها حمائي. اللايف تمام، عشان الحديدتين هكسرهم على دماغي. دوكها يا حمائي، اللايف تمام. ما فصلش، ولو فصل الكوبي رايت بيبقى على الاغنيه كلها. يعني نكمل؟ يا نهار ابيض، حماقي كمان مش كوبي رايت. نكمل الجزء الثاني. الحقيقة ان الحياة ضحكت علينا، لا الفراق ولا اللقاء كانوا بايدينا. لما يومها حضنتني وبعدين مشينا، ليه ما قلتش ان ده الحضن الاخير؟ كنت سيبني لحد اخر لحظة جنبك، سيبني اقولك قد ايه وازاي بحبك. مهما طال بينا البعاد مش هنسى حبك، واشوفك يوم على خير. ما بلاش تجيب عنا تاني، ما بلاش يا سايب أراضينا، ما بلاش تجيب عنا تاني، ما بلاش. قولي مين هيملى في يوم مكانك، قولي مين يعوضني حنانك، قولي مين في حزني، قولي مالك، قولي مين. كده لسه عمرو دياب صح، خضرة بس مش كل الاغاني. تامر عاشور صح، وحماقي صح. انا بقى يا جدعان هروق عليكم. دي كده الناس دي تمام. هم اصلا مكتئبين مش حاسين بالحياه. دول بقى ايه، خلاص بقى يعدينا. والله العظيم يا جدعان افتكرت الاتنين واحد. يعني انا في النص كده ايه. يلا انت فين يلا؟ ماشي يبقى كده ايه، ماشي. هنكمل حزن دلوقتي. السنة ده انا هكئبكم يا جدعان. وانا اكتب لوحدي انا مش هكتب لوحدي يا باشا. اخويا ايه ده في ايه؟ ده جيم بوتات ده صح؟ لا ما تهزروش يا جدعان عشان ما يحصليش حاجه بالله عليك. ما تهزروش يا جدعان. العب بالام بالله عليك. ايه ده؟ تمام. ايوه انا غير عربيه. ده جيم بوتات. قلبي يحصل لي حاجه. يا عم بقى يا عم بتضرب فين يا عم؟ يعني صعبها لي شويه. بص بقى يا جدعان، انا اشغل اغاني عشان ما يحصليش حاجه. والله انا مش عارف اعمل ايه بقى. انا كرهت اللعبه دي. بود ولا بليه؟
هو فين؟ يا عم يا جدعان بقى حسوا بيا يا جدعان، انا انسان وليا قلب والله يا جدعان. قلبي يا جدعان، قلبي راح، قلبي يا جدعان. يا رب يا انا ايه اللي رماني على المر؟ انا ما كنت انا واخد اجازه وهم فاكرين ان انا متجوز ومصيف ومحدش عارف حاجه. ما خلاص بقى ناخد اجازه ونعمل ده بجد بقى، ما هي طالما خربانه خربان. انا اخلي امي تدور لي العروسه. كان يعني الحوار ده انسان ده. يا لا بوت بيضرب في بوت. هو في ايه؟ هو في ايه؟ طب بوت ده ولا بلاير؟ طب انا مبقتش عارف، انا مبقتش عارف. هو ايه ده يا اسطى اللي انت عامله ده؟ هو ايه ده؟ هو في ايه؟ انا والله لك ابن نفسي. هات كده هات كده. استنى بس استنى. هات كده بس وسع. انا هعلي بقى الليفل. انا مش طب ما لا انا ببقى حزين بسمع حزن. انا هديكوا واحده بقى في قلبكم دلوقتي يا جدعان. لا روتانا. يا لو كنت هدوس. اقفل يا عم. تامر عاشور ما بتهزش، كنت هشغلها لكم. مش هشغلها لا. لا مش هشغلها. لا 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 لا, لا مش هشغل لا. لا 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 مش هشغل لا. ايوه حلوه دي هتبقى حوار دي. تعالوا بقى يا جدعان ودعوا قلبكم بقى. انا هزعلكم مني بقى. لا ما انا خلاص انا كده انا جبت اخري. لا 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 العمر فيه كام سنه عشان نعيشه؟ عايزين نحزن شويه. هنبدا كل شويه نفرح. ما انا كل شويه بفرح الناس بتفتكرني مبسوط بيدوني عين. انا عايز ابقى حزين يا جدعان. انا حزين دلوقتي يا جدعان. تمام انا حزين. انا دلوقتي حزين. انا مش مبسوط يا جدعان. انا مش مبسوط يا جدعان. انا مش مبسوط. شغل يا ابني جدعان. انا مش مبسوط وسبتها وهي سابتني. يعني بعد ما سبتها هي سابتني على سبب تردها لي. تمام وضحكت عليا وخيناني بتخوني كل شويه. دي مشكله هي وجعالي قلبي. حياتي بايظه يا جدعان. انا حياتي مش تمام. حياتي مش تمام وانا مدمن. تمام وانا مش صالح اصلا بقى. انا مش صالح. ضحكت عليك. الدنيا عندي بايظه. تمام واللايفات يا جدعان دي مش حقيقيه والارقام دي كلها فيك. اي حاجه هنا مش حقيقيه وده مش حب الناس دي ما بتحبنيش. شغل بقى يا ابني بس كده. انا مش مبسوط يا جدعان. انا مش مبسوط. محدش يفتكرني مبسوط يا جدعان. مش مبسوط يا جدعان. دي حياة السوشيال ميديا. انا مش مبسوط. كل ده فيك. ولما بنزل الستوري ان انا مبسوط لا يا جدعان لا مش مبسوط لا. شغل يا ابني. مش مبسوط يا جدعان. انا مش مبسوط. لا. واحنا اللي كان علشان نسوق عملنا ايه؟ ما بقاش ينفع ماضي. خلاص ما بقاش ينفع. خلاص اسأل عليه من تاني. بقى كل واحد فينا بحضن واحد تاني. ما بقاش ينفع ماضينا. اسأل عليه من تاني. بقى كل واحد فينا محدش يفتكرني مبسوط يا جدعان. مبسوط يا جدعان. تعبنا والله. تعبنا. في ايه مبسوط يا عم. انا مش مبسوط. تعمل ايه؟ بعدنا ليه عن بعضنا انا وانت ليه واخترنا ليه اصعب ليالي ورضينا ليه
كلمتكم يا جدعان، والله لا كلمتكم، لوحدي انا اللي اكتئب، تكتبوا معايا. انتوا عايزين تشوفوا صالح الحزين اوريهولكم. بس اكمل. ابعدوا عني دلوقتي عشان مش شايف قدامي، انا قنبله اكتئاب دلوقتي انفجرت، مش شايف قدامي. استفدنا ايه من صالح المبسوط الجامد اللي خارب الدنيا؟ ما استفدناش حاجه يا باشا، كله بيجي على دماغي انا في الاخر. افضل انا اضغط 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 اضغط، وعلى ايه يا باشا؟ ما نطلع الحزين بقى يظهر للناس، لان ايه الناس فاكره الحياه ورديه يا باشا، وعلى ايه؟ نطلع ونخرب الدنيا. مش حزين، انا مش مبسوط يا جدعان، انا جبت لكم النهايه بقى، دي حياه السوشيال ميديا يا باشا، مفيش حد مبسوط عشان تبقى في الصوره بقى. امين يابا؟ هتسكتوا ولا اكمل؟ والله هكمل هكمل لكم. هات والله اهو، هات اللي بعده. انا يا جدعان مبسوط، انا حزين يا جدعان، اي حد يخش اللايف انا حزين، انا حزين. ابقى يا باشا كده ايه، هات لنا بقى اغنيه اصعب. انا هبوظ الدنيا دلوقتي. هات بقى يا باشا. لا دي عليها كوبي رايت وش، ودي عليها كوبي رايت. انا دلوقتي عايزين حاجه ايه اهو. هات بقى كده يا باشا. انا حزين يا جدعان، انا هعلي بقى انا اسف يا جدعان، انا هعلي الليفل اكتر، يا جدعان. انا اسف على الاغنيه دي والله. دي بقى يا جدعان ولا عنك زمن حشني. انا اللي اخترت ايامك وايامك خلاص ما بقتش توحشني. انا اللي اخترت اعيش بيكي اكون بيكي، لا ناس ولا دنيا ولا عنك زمن حشني. انا اللي اخترت ايامك وايامك خلاص ما بقتش توحشني. بتوحشني حبيبتك زي ما بنيتك، حسيبك زي ما لقيتك بلا أهداف. تراب على الأرض كان مرمي ولا يتشاف، ولا طيلة حياة ولا موت، وبتنادي بعلو السور، ولا حضف ولا حسمع، ولا حبكي ولا حدمع، ولا حتلاقي يوم إنسان يداوي الجرح والكسرة. مفيش غير قلبي كان غلبان ومات من الحزن والحسر. ولا ماضي خلاص ولا حاضر، على عيني موافق حاضر، على عيني حعيش أيامي وحلال لقلبي دواء. ولا نار ولا جرح وأسوأ، كانوا حبة أيام ولا تسوى، ولا موت في بعدك عني. أنا بعد عني حياة، أنا قادر ألم جروح وحدوس على قلبي وروح. أنا قادر أهد الحلم اللي معاك قلبي بناه، ولا نادم يوم ولا باكي على عمر اللي أنا عشته معاك. أنا آسف جدا ليكي على كل طريق مشيناه. ما أنا اللي اخترت، أنا اللي اخترت، أنا اللي اخترت، ما أنا اللي اخترت، أنا اللي اخترت، أنا اللي اخترت. أنا اللي اخترت أعيش بيكي أكون بيكي، لا ناس ولا دنيا ولا عنك زمن حشني. أنا اللي اخترت أيامك وأيامك خلاص
ما بقتش توحشني. انا اللي بايدي دلوقتي حدوس على كل شي بينا، حدمر كل شي بينا، حدوس على قلبي لو قلبي بتوحشني. حبيبتي زي ما بنيتك حسيبك زي ما لقيتك. انا مقفل العالم، انا مش مبسوط، انا مش مبسوط يا جدعان. اي حد فاكر كده يمسح الفكره دي من دماغه. انا مكتئب وانا حزين. ابعدوا عني يا جدعان، ابعدوا عني وشيلوا عينكم من عليا بقى. انا حزين، انا بقطع في طريقي طالما وصلت ان انا اسمع حكيم يبقى انا الدنيا عندي بايظه. هو انت في ايه يا اسطى؟ هو يا اسطى هم مدينك يا اسطى باللوت كله يعني الاغنيه انت في ايه يا عم؟ هو في ايه يا جدعان؟ يعني هو ثانيه بس، هو البوت ده ايه؟ هو ايه ومدين له كام طلق؟ موت يا عم، يا عم موت. تعالى بقى معاك كام طلقه؟ انا عايز اشوف انا كان معاك كام طلقه، بس عايز اشوف انا. ثانيه بس. 22 و30 عمال بالتكتيك. اقفل يا عم، اقفل يا عم، ده انتوا موتونا. اقفل يا عم. يعني انا مكتئب تمام، انا مش مبسوط خلاص. بطلناها الشغلانه دي، بطلنا شغلة الانبساط. احنا بطلنا اي حاجه هنا مش حقيقيه. بترقص عليا عبيط يا ابني، بترقص عليا. هو انا شايف يا جدعان الناس بتضحك. هو انتوا بتضحكوا على جراح يا جدعان؟ هو انتوا يا جدعان اي حاجه بعملها بتضحكوا؟ هو في ايه يا جدعان؟ هو في ايه؟ هموت لكم نفسي؟ هو افرضوا انا مبسوط انا زعلان بجد بقى. يعني افرضوا انا زعلان بجد دلوقتي، هتبقوا مبسوطين يعني يا جدعان لو حصل لي حاجه؟ يعني هتبقوا مبسوطين بس خلاص ماشي. بس والله هكمل اغاني حزينه، ابعدوا عني. يبقى مش شايف قدامي انا دلوقتي. ما انا خلاص عمالين بنحتفل بعيد ميلاد وبتاع ونخرب الدنيا و100,000 في اول 5 دقايق ومش عارف ايه وهنا وهناك. انا ما اترشقت، انا ما بقتش نافع خلاص. نبين بقى ان احنا حزناء شويه، يعني نبين ان احنا حزناء شويه. يعني مش هيحصل حاجه، عايزين نبين ان احنا حزناء شويه. هات يا عم اللي بعده. انا بقى تعالى، انا مش هرحم، انا مش هرحم حد. هات كده، انا عايز ابين ان انا حزين. هات بقى كده بقى، هات لنا بقى ايه، نعلي بقى، عايزين نعلي. الله حلوه دي. انا هزعلكم يا جدعان دلوقتي. تعالوا لي، تعالوا انتوا داخلين تتبسطوا عشان ترموني فرحكم. تعالوا. انا مش عايز اعمل يا سكواد. شغل بقى، انا عايز العب مع نفسي بس هنزل معاهم وخلاص. ازيك حبيبي يا غايب بعيد عني، يا عمري اللي راح مني، منايا الوحيد اني اطمن عليك. انا هبوظكم يا جدعان. ازيك حبيبي، ازيك وعامل ايه؟ ما بسمعش صوتك ليه؟ فين اللي تعهدنا عليه انا وانت؟ فين اللي تعهدنا عليه؟ فين يا جدعان؟ فين اللي تعهدنا عليه؟ من بعدنا حبنا لازم يعيش. قلنا مهما الزمان بعدنا افتكرني ما تنسانيش. باين ان انا حزين ولا اقوم اعيط؟ انا حزين دلوقتي يا جدعان، انا حزين دلوقتي. حبنا لازم يعيش. قلنا مهما الزمان بعدنا افتكرني ما تنسانيش. حتى لو انت نسيت عيني مش هنساك يا حبيبي. لو ما سألتش انت عليا انا هسأل يا حبيبي.
الاغنيه دي يا جدعان كنت بسمعها وانا عندي وانا في ابتدائي وصغير، كنت بعيط قوي يا جدعان. تعالوا لي بقى، تعالوا لي بقى. سلام. ايوه رجعني لذكريات الطفوله، رجعني. ايوه انا لو حبيبك ما كنتش يوم تسيبني، ازاي بتقول نصيبك وهان عليك تدعني. انا لو حبيبك ما كنتش يوم تسيبني، ازاي بتقول نصيبك وهان عليك تدعني. بتقولي الحنين، طب فين الحنين؟ بتقولي الحنين، طب فين الحنين؟ بعد غيابك سنين، بعد ما قلبك ظلمني. لو حبيبك ما كنتش يوم تسيبني، ازاي بتكون نصيبك وهان عليك تبعني. تجرح قلبنا، تقسى عليا انا، تجرح قلبنا، تقسى عليا انا. قرب ليا شوف عينيا هتعرف مين انا. شوف من كام سنة ضاعت انت وانا، شوف من كام سنة ضاعت انت وانا، واللي هيفضل بس ما بينا ذكرى لجرحنا. لو حبيبك ما كنتش يوم تسيبني، ازاي بتكون نصيبك وهان عليك تبعني. لو حبيبك ما كنتش يوم تسيبني. كفايه كده احزان يا جدعان خلاص. قول نصيبه. المهم انا ايه في ظرف ان انا متهان وقلبي موجوع وبتاع وطلعان عيني والدنيا عندي خربانه، مش شايف قدامي، الدنيا دايسه على وشي. ببص كده عيني على الكومنتات لقيت واحد بيقول لي يا اسطى حط الاسكنات. اسكنات ايه يا اسطى؟ انت يا اسطى في عالم تاني؟ اسكنات ايه يا اسطى؟ يعني الاسكنات دي لو حطيت الاسكنات ايه اللي هيفرق يعني؟ هو في ايه؟ اسكنات ايه يا اسطى؟ هو في ايه يا جدعان؟ اسكنات ايه؟ هو انتوا يا جدعان في حته تانيه؟
هو انتوا في لايف حد تاني في عالم تاني سكنات، واحنا في ايه ولا في ايه؟ مشغل لك اغنيه تجرح قلب انا تقسى عليا انا، ابص على الكومنتات تقول لي يا اسطى حط السكنات، يا اسطى ارحمني يا اسطى، سكنات ايه اللي احطها؟ ده انا شويه اهو مقطع شرايين، سكنات ايه؟ لا يا ابني الشكل ايه؟ لا استنى عشان الفورمه هتبان، انا المفروض مخبي لهم الحوار ده، مش عايز ابينه دلوقتي في لحظه واحده، مش هينفع. لا مستني الصيف يجي عشان اوري القدرات بتاعتي، مش هينفع اظهر دلوقتي انا في الحوار، الحاجات دي مش هينفع. سكنات ايه يا اسطى؟ سكنات يا اسطى انت في عالم تاني يا اخي، سبايدر مان وقع، سكنات ايه يا اسطى؟ وقع تاني، سكنات ايه؟ ده تعبتونا، وقع تالت يا عم ارحمني، سكنات ايه يا اسطى؟ انتوا في عالم تاني يا جدعان، انتوا يا جدعان لسه عايشين في جو السكنات ولو مت تسولنا يا اخو يبقى بوت، ولو جبت سكواد ابقى هاكر، ولو انتوا لسه عايشين في العالم ده، انتوا ايه يا جدعان؟ انتوا ايه بقى؟ انتوا في حته تانيه، انتوا ما جيتوش، الناس دي ما جاتش، الناس دي اتولدت غلط على فكره، الولد غلط، الناس دي اتولدت غلط، بيقول لي حط السكنات، سكنات ايه؟ سكنات ايه يا اسطى اللي احطها؟ شفت واحد بس انا اسكت عشان ما بس يا جدعان، بس خلاص انا يا جدعان اشتغلت الاغاني الحزينه دي عشان ابين للناس ان انا مش مبسوط، انا مش مبسوط يا جدعان، تمام؟ انا حزين ومكتئب، واي حاجه وحشه تتخيلوها فيا انا يا جدعان، اي حاجه، مش عايز حد يحسدني يا جدعان، انا مش عايز حد يحسدني، مش عايز حد يبص لي في حاجه، اي حاجه هنا يا جدعان مش حقيقيه، انا مش حقيقي والله، ده مش حقيقي، والناس دي مش حقيقيه، حب الناس ده فيك، اي حاجه يا جدعان فيك، مش حاجه حقيقيه يا جدعان، تمام؟ مفيش حاجه في مفيش حاجه حقيقيه في البتاع ده، تمام؟ فايه يا جدعان تسيبوني بقى في حالي بقى، انا حزين يا جدعان، والمره الجايه هعمل كاتنج، بيقول لي حط السكنات، الدنيا دايسه على وشي ومشغل اغنيه تجرح قلب انا، التاني بيقول لي حط السكنات بس. سكنات ايه؟ سكنات ايه؟ الناس دي لسه عايشه ازاي؟ سكنات ايه يا اسطى؟ حطها في الحزن عظمه، ايه الجمال ده يا نهار ابيض. محمود وحشنا يا حود، الحياه من بعدك وحشه قوي يا حود، عامل ايه يا حود؟ انا تعبان يا حود. احلى محمود خطابي، عظمه ايه بس؟ انا طلعان يعني انا مش كويس، خلي بالك انا بان كويس وبتاع وبضحك، انا من جوايا بموت، بس خلاص بقى فاض بيا بقى، انا فاض بيا بقى، النهارده حصل لي حاجات خوازيق كتير قوي، انا حصل لي حاجات كتير قوي، حصل لي حاجات كتيره قوي، يعني انا بموت والله، بموت يا جدعان، انا بحاول اموف اون، بس خلاص اللايف من اوله عذاب، في ايه؟ ده مش من اوله، ده من اول الكومباك عذاب، الكومباك نفسه اتمسح، ايه ده؟ الحمد لله مش حياتي. خلاص يا طلق تعالى اشيلك اخويا. فانا يعني الدنيا بايظه عندي والله كده من ساعه لما رجعت والدنيا بايظه، مش عارف. استغفر الله العظيم، صلوا على النبي يا جدعان، يا رب ما الاقي حد مكمبر لي. بحب الكروسواي، ندي واحد سهم كده في نص دماغه، خلاص كفايه اغاني حزينه يا جدعان، كفايه اغاني حزينه، كنت بروق على حالي بس تعبت والله يا جدعان، يعني 4 لايفات يتمسحوا بسبب الاغاني. اوعى هيد شوت. ده بلاير ولا بوت؟ يبقى انت لا ده انت خسيس وعيل قليل ادب، عيل قليل ادب معاك، انت بتختبرني يعني ولا ايه؟ ده اختبار يعني؟ هتهدف نيت صح؟ اختبار يعني ده ولا ايه؟ ما تنجز يا عم.
هو انا مت منين يا جدعان؟ ايه يا اسطى انت ليه مصحيين؟ انت ليه جايب الثقه دي منين؟ ورا الباب صحيين. طب انا طب فين؟ انا هنا زمانك صحيتني على فكره. انا جبت وانا وانت بس اللي عايشين؟ احنا متنا يا صاحبي. بعد ما صحيت ما تتحركش، هنعيش. ولا يا ابن اللعيب. عايش. اخويا اللي بيهندل الدنيا. اخويا اللي هيولع دلوقتي. اخويا. انا هريلود. جامد. جامد كمان. دول هو فين؟ وانا موعود يا جدعان بالتخفيل. الواد ده هنا. هو فين؟ موجوع قلبي دن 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 ودعي يو. خش عليه. هو في اوضه من دول. بس انا مش عارف اني اوضه. هي اوضه من دول بس انا مش عارف اني اوضه. هي اوضه. هي اوضه من دول. اصل يا اسطى انا بعمل اللي في دماغي فاهم؟ افهم ده بقى. فهموا يا جدعان بالله عليكم يا جدعان. اللي قدامكم ده يا جدعان طالع لايف بيلعب بمزاجه. بيلعب على حسب دماغه عايزاه. مش همه اي حد ومش فارق له اي حاجه بتحصل في اللايف. افهموا ده. افهموا ده بالله عليكم. يعني حاجه في دماغي هعملها. فهموا يا جدعان. لو عايز سبب من اسباب النجاح فده سبب من اسباب النجاح. بعمل اللي في دماغي. تمام؟ وصلت يا معلم؟ مفيش بقى تتنطط لي وتحلو. على لي دغري على طول. في حد لسه هنا. يا رب ما اتغفل عشان انا جايب اخري. عايز سكوب. اخويا اللي بيهدف نيد ولع نفسه. فاجر يولع. جسمي. يلا بينا. نادي صاحبك يطفيك. قول له تعالى طفيني. يا اخي تعبتونا بقى. تعبتونا بقى. بتعمل ايه يا اسطى؟ بتعمل ايه؟ افايتك ازاي بعد ما ضحكتني؟ تعبتونا بقى. استغفر الله العظيم. ليلة وليلة حبيبك ما كنتش يوم تسيبني. طب من الأول. ليلة وليلة حبيبي ما كنتش يوم تسيبني. ايه البيكة دي يا اسطى؟ انت مبايك منين؟ يعني انت مبايك، ما حدش بيبايك كده على فكرة. يعني هو في الطبيعي ما حدش بيبايك كده. طب انا عايز سكوب. طب نوع الناس اللي قدامنا ايه طيب؟ تراكوة حزق عشان اعرف احدد. يعني كل واحد ليه لعبه الخاص بس ابقى فاهم يعني. دول نوعهم ايه؟ الناس دي نوعها ايه؟ هم اختفوا. هلاقي ند حق. رجعوا تاني. انا عايز سكوب. جامد. توقعت ولا ايه؟ هواش. هو انا معايا 3 اسمها ايه دي ليه؟ هو لو وقع واحد بس هبص وش. في واحد هنا كمان. طيب يعني في واحد هنا. يعني دول سكواد المفروض. اطلع في اللي في دماغي في الاخر. درجن. ايه؟
ولي انت حتى حاسس حد هيفلانك من اخر الدنيا. انجز يا ابني انت وهو يا ابني. يا رب صبرنا يا رب، يا رب صبرني يا رب. طيب يعني المفروض اعمل ايه؟ انا المفروض اعمل ايه؟ برضو شايف ايدك يا خلبوص اهي، ايدك اهي. ده يا جدعان فايت يجيب ملل يعني، فاهم؟ هما ده فايت يجيب ملل والله يعني، هو ده فايت. اهي هتوصل لنيد اهي احدفها بقى. يلا اهي يلا، بس ما تجيبهاش في نفسك المرة دي. يلا اهي هتوصل. يلا انا شايف ايدك اهي، اضرب النت بقى. اهي والله هبدأ يفلانك من هنا دلوقتي، انا هموت. دي ايه؟ هو هدف ايه؟ دي مش نيت اخويا اللي هيبوش باشا جامدة موت دلوقتي. I can see. ولع اخويا اللي فلانك على داوود ماشي. هو انا عايز انرجي، انا عايز انرجي. هو جاب حد منهم؟ ايه ده يا اسطى ده؟ هما العيال دي عملت ايه؟ هشغل دماغي يا فلانكايه. محدش ياخد باله منها، واروح بقى هم مش عارفين ان انا هنا. واحد يعدي انا بقى ورا السموك والديد، يبقى علمنا عليهم وخدنا لوتهم. لو الجيم يكون خلص احيه. وايه يا اسطى البوشايه دي؟ ايه انت لسه خارجين من بطوله يا جدعان ولا ايه؟ هدفت لي سموكات وجيت لي من حته ما فيهاش سموكات. هجيبك، ما انا هجيبك يعني. انت ايه اللي وبعدين من الفايتايه استفدنا ايه؟ ومين اتبسط ومين لسه في ناس بتنور ايه؟ يلا بينا وبعدين يعني كمل يا ابني. ماشي وماله، حلو ده، دي فكره كويسه. لحظه واحده، حب الناس اللي شغاله معايا، يلا ربنا يستر وما يكونش عليها كوبي رايت عشان ما يحصل لكمش حاجه. يلا ربنا يستر يا جدعان عشان ما يحصليش حاجه. لا سوي انت
استنى بقى لحظة، عندنا فايت. معيش هيل. نمسك عليهم زون. ايه ده، هم اصلا في الزون؟ والله ماشي، انا اسف. انا ماشي اوبن، انا شجره، محدش شايفني، محدش شايفني، محدش شايفني، انا سريع. درجن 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 درجن، يمين شمال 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 يمين شمال. وانا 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 درجن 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 درجن. ايوه المفروض في ناس هنا. القنبله. أسي وجرح إحساسي، راح أسيبه يبكي يبكعني. أسي وانا ويني وشو إيه ده؟ وانا أنا هعدي البيت التاني، محدش يضرب عليا عشان أنا ما صدقت بقيت مبسوط. محدش يضرب عليا، في كتير شبابيك، مش هقدر اضرب على ولا شباك. يا رب ما حد يسمع صوت رجلي، يا رب ما حد يسمع صوت رجليا. امين. عديت عديت عديت. ايوه بس كده. جميل. أسي جرح إحساسي، راح أسيبه يبكي ويوجعني. أسي برماني عدعني أنكش. لقطة. عبيط يا اسطى. عندك واد يا عم. في ايه؟ وين النت دي؟ عملت الصوت. بيعصبوك ثم يخرجوا يا اخويا. انا زهقت. لا يا حبيبي مش انا، مش انا، هذا ما تريدون وانت. لا هو انت صح. بحبش اتعصب يا عم، بقفل الحواجب على بعض بتضايقني، بتعصب انا، ما بحسش ان انا مستخدم وشي كله. استنى شويه في العصبيه بعد كده ارجع تاني.
عشان خلاص بقيت على الوضع ده ما ينفعش احول دلوقتي. لسه شويه، استنى شويه بعد كده احول. ما اقدرش احول دلوقتي. هقل منك، هقل منك. ماشي تعال اطلع بس، استنى. تعمل ايه؟ تعال. انتوا عايزيننا ابقى قليل ادب؟ هي موجود. انت فين؟ شايفك، شفت. طب انت لوحدك ولا في حد معاك؟ انا ابقى عارف في حد هنا. شفتك يا لئيم. الواد هنا اهو. بادي. خدت بادي. خلصانين. لا انا كده لو اتنوكت مش هعرف ارجع. انا عايز سكوب يا جدعان. عايز سكوب. عايز ارجع مكاني. اخاف الواد ده فلانك، انا كده مكاني وحش. يوه عندي حل. العيال دي معاش اي سكوبات. انا الزوم معايا جميل قوي، واللوت كمان معايا، كيلات معايا برضه. انا عايز سكوب. اتقل. ايه ده سكوب 8؟ والله ما اعرف من كان فين ده. بسم الله. ماشي يبقى احنا كده. ايه ده العيال بتاخد عربيه وبتمشي ليه؟ يا رب الزوم معانا، يا رب مش معاهم، يا رب يا رب الزوم معانا مش معاهم. ماشي الزوم في البيت اللي هناك. الزوم في البيت اللي هناك. ايه مين؟ ايه يا اسطى؟ الو مين؟ يا اسطى عبرني يا اسطى. ايه يا اسطى في ايه؟ والله يا اسطى ما خدت يا اسطى، انا في عالم تاني، انا حزين دلوقتي مكتئب. مش شايف قدامي. انا مش شايف لا يا قدامي. عم روق روق. لا انا يا عم لا مش هروق، انا مكتئب. انا اخلي الناس تاخد عني فكره ان انا حزين، عشان لما ياخدوا عني فكره ان انا مبسوط الدنيا عندي بتبوظ. انا حزين يا جدعان. يلا بس يا اسطى كده نفايت العيال دي، عشان ايه قدامنا حوارات دلوقتي. يا لهوي اتنين مباكين عليا. انا عندك زوم؟ عندي حاجات صعبه قوي يا اسطى. الواد ده لما بيبقى رايق بيبقى قليل الادب. ايه ده في ايه؟ لا ما انت هتشوفها على اللايف هتعرف. الواد ما شافش حاجه. انا قليل الادب قوي يا اسطى. انا يا اسطى لما ببقى رايق يا اسطى والله يا اسطى ببقى رايق قوي. برجع اشوفها على اللايف يا اسطى. الواد ما شافش حاجه، وعز جلاله الله ما شاف حاجه. دي بعدها انت لازم نعمل كده عشان نبان لنا اشباح. والاتنين يا اسطى اللي قتلتهم قبل اللي كانوا تحت دول منهم واحد وول. ايه الف سلامه. عينيك وجعتك ولا ايه؟ عينيك خفيت؟ طب تعال خليك جنبي. انت ما انتش عايزك تعمل اي حاجه اصلا. خليك جنبي بس عشان لو اتنوكت انا هتعامل. انا مالكش دعوه. انا هحميك اخويا. طب بادي ما تبصليش. اوعى مش عايز حد قدامي دلوقتي. اللي بعده. عايزين ده موجود. عايزين نبيل الادب موجود. عايزين ابقى بوت موجود برضه. عايزيني انت عايزني قول لي ايه نفسك في ايه؟ ولا باي كلمه تسترجل انت هو. يالا مش ضربت عليهم احنا في العربيه وقلت لك اوريك؟ اطلع لي. لا ما هنجلي بقى. ما بحبش انا التجليه دي. خليك راجل وانشف. اطلع يا اطلع.
طب وبعدين بقى يا جدعان؟ انا مش شايف الزون قدامي مش دلوقتي يا هتبقى اسطى، مش معانا. معتمد حد. انا بص، اي حد قدامي دلوقتي هيقل منه. كان في واحد Enemies هنا ahead. في واحد هنا ايه بس مالكش في دعوه البتاع انت بقى. الأحمر. انا اشوف حد، عايز اشوف انمي قدامي بس. اهو اوبن اهو. تمام. ده كيلد يا اسطى. لا ده بوت يا اسطى. هيعدي. ده بوت يا اسطى. اه ده ايه بوت. ده كيلد. ايوه انا قلت برضه استحاله يعدوا التعدي. يلا واحنا بره الزون احنا يا اوت اسطى. زون ها. طب وبعدين؟ يا ديني والعربيه ورا. وبعدين؟ معكش سموكات؟ لا. يا نهار هطلع بره الزون اجيبها، ما فيش حل تاني. يلا طب انت فاكر باظت ولا لا؟ ايه لا والله ما فاكر حاجه يا اسطى. مش فاكر اي حاجه. الفكره الاتنين مباكين عليا بالسنايب. طب بقول لك ايه، ناخد الكشك يا اسطى، ناخد الكشك. طب ماشي انت تعالى نعدي كده. طب ما تروح تشوف العربيه يا اسطى. شوف العربيه. تشوف العربيه يا اسطى بعيده يا اسطى، هموت. العربيه بعيده؟ الزون غشيمه. طب هنعمل ايه؟ هنعدي ازاي طيب ولا هنعمل ايه؟ بص احنا ممكن نعدي من صعبه برضو من الناحيه دي هيبقوا. مش شايفني. نزل. طب انا اعدي ازاي يا اسطى؟ انا الموضوع عندي صعب. بقول لك انا عندي زونه يا راجل هحذف لك اسمك ايه؟ حذفتها لنفسي. لا عدي من ورا لا انجز عشان فاضل 20 ثانيه مش هتلحق. من ورا منين؟ لا تخافش، مش هيقتلني يا باشا. ولا اي حاجه. العيال دي خيفه، العيال دي ولا اي حاجه. مفيش المحترف بيبان ولا اي حاجه. هم عايزين اللقطه دي، خلي بالك. هم كانوا عايزين، لو كانوا عايزين يفايتوا كانوا فايتوا من الاول يا صاحبي. هم اللي عايزين يفايتوا كانوا فايتوا من الاول. الواد خدها في دماغه، والتاني خبط ما شافش حاجه. الزوم معانا ان شاء الله، قول يا رب. يا الزون لو مش معانا الصراحه خبش. نعمل ايه بقى؟ هنعدي من... لا ما هو لو الزوم مش معانا يا اسطى يعني احنا وحظنا بقى. قول يا رب قول يا رب قول يا رب. معاك قول يا رب. سموكات؟ لا. ولا واحدة؟ يلا احي. ايه ده؟ مش معانا. الزوم مش معانا. الزوم مش معانا يا عم. طب هنعمل ايه؟ يا عم ما تضحكنيش. استنى عشان انا في مود الدرعمه دلوقتي، مش هينفع اخسر والله. لازم ايوه على العيال. بص العيال واقفه فين؟ العيال فوق يا اسطى. الموضوع صعب قوي. حتى الكوخ ده مش زون. طب السموكيه الوحيده اللي كانت معايا ضيعتها. كانت لازمانه في حاجه؟ انا معايا 4. معاك 4 سموكات؟ هات يا اسطى مالكش دعوه. معايا 4. ايه؟ انت متاكد؟ هنعمل خط مستقيم لحد الشجره. هات اللي مالكش دعوه. لا يا اسطى ما يا اسطى لا. اول واحده ضاعت. يا عم ما تضحكنيش يا عم. حرام عليك يا عم استنى، ما تضحكنيش مع حد يا عم. يا اسطى حرام عليك اللي ما تخافش. لا ما تخافش، ما انت ضيعت اول واحده اتضربت ورا. يلا جايز. واحط سكوب 4. احط سكوب 4 على اي كام. انا مش شايف قدامي دلوقتي. تعالى معايا. بقول لك ايه عندي فكره. نام. بقول لك ايه استنى. نام. انت نايم؟ نام. لا استنى. تعالى ورايا. نام. جايز. انا عديت يا اسطى. انا عديت والله، كنت عديت الواد العيال. تعال ما تخافش. انا كفر تعالى. انا كفر تعالى. انا بقيت يا اسطى بامانه واحد منهم انا شلت من عليه. انت عيال مقرفه. انا كفر تعالى وانت في الاوبن. يا اسطى عايش يا اسطى عايش يا اسطى والله. ارجع شوف اللايف. الواد ده يا اسطى عشان علمت عليه العيال بقت خايفه مننا والله. اقسم بالله يا اسطى عشان علمت عليه العيال بقت خايفه مننا. قال لك يا باشا الواد ده لعيب وبتاع، فاهم انت؟ جاب ورا. يلا خلصان. سلام يا اخويا. عايش يا اسطى حبيبي. الواد ينفع يا جدعان.
هلعب معاه جيم تاني عشان انا كنتش فاتح المايك من الاول اللي يزعل مني. تعال. اقبل ده. انا يا عماد. انا يا عماد ده. الضحكه كده يعني. والله الواد يا جدعان، الواد يا جدعان عشان خد واحده. الواد عشان خد واحده تمام. خاف جله مني. هو مش راضي يجي ليه يا ابني؟ تعالى ما تقطعش بنصيبك. تعالى كفر. تعالى انا كفر يا اسطى، انا كفر. المهم مجرد ما وصل لي شلت يا ابني اقبل. يخرب بيت الضحك. انا ده يا عماد. مبسوطين يا جدعان يا ابني؟ انا ماتش اصلا اللي هو دخل ماتش. انا كفر. والله يا جدعان اللايف حلو يا جدعان والله، رغم كل حاجه يعني. الحمد لله رغم كل حاجه العبد لله والله لسه بيعرف يهندل الدنيا. الواد لسه يعني مش عارف. انا تعبان. واحد لسه كويس يا جدعان بس تعبان. انا تعبان يا جدعان. انا بموت. مبسوطين؟ طبعا انا لا قلت لفات ولا قلت شمالات ولا عملت اي حاجه، رغم ان اللايف فاصل بقى اربع لايفات. المفروض اصيح فيها ساعتين 3 ساعات دي عشان تعرفوا بس يا جدعان. مفرقش معايا الكلام ده عشان تعرفوا بس، عشان اعرف اللي انتوا عاملين اللي عليكم. اشغل لكم اغاني حزينه تاني؟ ها؟ اشغل اغاني حزينه تاني؟ ها؟ يا جدعان اشغل اغاني حزينه تاني؟ ها؟ اشغل لكم اغاني حزينه؟ يلا اودي. بتبسط والله يا جدعان لما الدنيا تبقى دايسه على وشي ولسه قادر اطلع لايف حلو والله بجد. تبقى حاجه كده ايه احسن من اللي هي ايه لما يكون اللايف جايلك على طبق من ذهب، او اللايف بقى جايلك ايه همدان ومتكسر وانت تمسكه بقى تقسم وتشكل وتخبط وتطلع وتغير. ارجع بس للفورمه يا جدعان، ارجع بس للفورمه والله، ارجع بس للفورمه وارجع للعبي تمام. كده كده الحمد لله النفسيه اتظبطت اهي. نعم باظت تاني بس هي اتظبطت احسن من الاول بكتير. ارجع اخش في المود بتاع اللعب، هروق الدنيا. ايه ده وانتوا سامعيني كل اللي انا عمال اتكلمه ده؟ انا مؤاخذه يا جدعان لو صدعتكم. يا اعمى ما بتضربش يا عم. خضتني يا اسطى خضتني يا اسطى. في ايه يا اسطى؟ في ايه يا مش لاعب يا عم؟ في ايه يا اسطى؟ ايه يا يوسف؟ خضتني يا يوسف. مين عمل الصوت بتاع النجم؟ يا اعمى ما بتضربش. كملش. نمبر 3 نمبر 3 نمبر 3 نمبر 4 نمبر 4 نمبر 3 نمبر 4. Let's go back.
who is speaking now? No English. How are you man? Dagestan. Can you speak English? No. Can you speak Arabic? Fuck your English, bro. I'm بس- Dagestan. Islam. طب بس انت من باكستان تقول فوق انجلش ليه؟ نايس بيبل. Fuck you. Fuck you America. Fuck ايه your ده طب؟ English. طب بس انا مالي انا I am with you I am with you I am with you. Don't be sad don't be angry I am with you. Nice. Nice. bro, Nice Nice. nice you are my brother. You are my brother. Ты на русском. Не, ты русский язык знаешь? Ты русский язык знаешь, понимаешь? Yeah. Be quiet. Be quiet. Everything is okay. Не, no English, русский язык. طب ما استنى طب ما انا طب افغانستان قول لي. Dagestan. Pakistan wait me 1 second please 1 second 1 second انت يا حبيبي يلا باكستان دي بقى ايه باكستان اهو باكستان جايبين كده هي باكستان هي مش جاية ليه؟ انا مش عارف اترجمها له ليه؟ مش مترجم يا عم مش مترجم مش عارف اترجمها له مش عارف كتبت له بس هو مش فاهمني. برو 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 احنا كنا نزلنا المطار البتاع عنده لسه في ساحة البداية. ارقص حد ليه؟ ما اعرفش دخلت معاه ازاي اصلا. هو انت يا اسطى بتعتمد ليه يا اسطى؟ هو انت يا اسطى بتعتمد ليه؟ ديلي ايه يا اسطى اللي بتتكلم عنه؟ ده مش ديلي يا اسطى، ده انا قللته على فكرة. اتكلم ما تتكسفش. اتكلم. سمعتني؟ سامعك ايوه كنت بتقول ايه قبل كده؟ تعالى. ديلي ايه بس؟ لا ما مش انا اصلا. انا وعز مش أنا جلالة بس، الله واحد قاعد جنبي. والله لو عملت ديلي بجد ما هخلي حد يعرف ان انا لايف اصلا، بس انا مش راضي اعمل الكلام ده ليه؟ عشان لاجل الناس اللي بتتفرج بس. عشان تبقى في الصورة يعني. واجل الناس اللي بتحبني وبتحب تخش معايا عشان هي بتحبني. اما شويه الاطفال دول والله لو عملت ديلي والله ما عايز اخش ضدك. دول مش هخليهم يشوفوا لايف اصلا، مش هخليهم يشموا حاجه اسمها ريتش، بس انا سايبهم ياكلوا عيش. فاهم انت ازاي؟ فعادي يعني. ما انت معانا اهو يا اسطى في التيم اهو. هنخرب الدنيا ولا ايه؟ هنخرب يا اسطى الدنيا. يلا بينا. ليش فلير؟ مثلي يا اسطى على عيلة سنة. عيلة مين؟ عيلة سند يا اسطى. تعالى سند؟ يا اسطى. احلى مسا على عيلة سند. تعمل ايه؟ تمام الحمد لله. انت عامل ايه؟ حزين. انا بتفرج على اللايف يعني. انا مش غريب. اخويا حبني اخويا نمبر 3. ثانك يو. خلاص بقى سوق بقى. هي بتاخد 2 بس. طب روح انا معايا موتوسيكل تاني.
استنى لسه هنجيب I عربيه need واجي a لك. scope. نمبر 3. How are you? How are you? Where are you going? Where are you going? خلاص انت خطفتني ولا ايه؟ خلاص خاطفني ولا ايه؟ انت دايس على البنزين مش عارف تشيل رجلك خلاص يابا، انت استحليتها ولا ايه؟ رايح فين انت؟ ما العربيه اهي. تعال ما تعصبوناش، انا خلقي ضيق. رايح فين انت؟ الزون اصلا الناحيه دي، رايح فين انت؟ رايح ده عدى يا اسطى، هو رايح فين يا اسطى؟ هو في ايه؟ هو رايح فين يا اسطى؟ اول مره يركب موتوسيكل. سلام يا عم ما تتعبوناش بقى. الواد يا اسطى خاطفني ورا على الموتوسيكل، رجله على البنزين مش عارف يشيلها، مش فاهم ودايس قارح. جاي لك يا اسطى. بنزين قلت له ماي براذر هيستحلاها بقى. نمبر 4 يلا عشان نخلص بقى. نمبر 4 مش شايف حد قدامي، ده متضايق انا دلوقتي. نمبر 4 دونت وري. هو انت اللي اتقلبت ده؟ تعال اركب. تعال نروح نقطع نمبر 4 يا اسطى، انا عايز اعمل اي حاجه عدوانيه. طيب يا اسطى انا سمعت صوت باجي. انت سمعته؟ يا اسطى انا سمعت صوت باجي، والله سمعت صوت باجي يا اسطى. والله انا سمعت يا اسطى، قلت لك سمعت صوت باجي يا اسطى. البي من عائله الشخاخ، ركز بقى يا اسطى. معاك انرجي؟ استنى عشان لا مش معايا. تعالى اديني انرجيا كده ولا حاجه. مش معايا والله انرجي. طب اي حاجه. طب الواد فوق مبدئيا قلت لك ما معايا غير 5 ضمادات وفريستين. 5 ايه؟ اللي هي الباندج يعني؟ اه. هو انا لسه باين ان انا عندك هنا ولا ايه؟ مش فاهم. لا دول معايا. دول 2 يا اسطى. دول 2 ها؟ تمام خد. انا كان معايا سكوب 6. استنى كده. خد معايا سكوب. خلي بالك. لا ما انا معيش سنايبر. انا. استنى كده. تعال مع سنايبر. انا عارف هم معاه سنايبر. الموضوع هيبقى رخم قوي يا اسطى. لا ما مش لازم تقع يا اسطى، مش لازم تقع بالله عليك. تعال هنا عشان هيبوش. يا عم حرام يا اسطى والله يا اسطى، بوظ الدنيا يا اسطى. وسع تعمل لي بلوك. ده بوت كمان. تعال ده بوت كمان يا اسطى. ما جايش هينفع. دول جم منين بقى يا اسطى بالله عليك؟ دول جم منين يا اسطى؟ دول؟ والله ما اعرف. يعني الباجي ده جايين منين وعاملين ايه يا اسطى؟ يا عم الباجي بوظ الدنيا يا عم. ازاي البوت قصدي؟ سلام يا اسطى. يا اسطى مثلي على يوسف سند يا اسطى. من عيلة سند؟ لا يوسف سند من عيلة سند؟ ايوه عيلة. اهلا مسا يوسف سند. سلام يا اسطى. سلام. بوت بوظ كل حاجه. بوت بدل ما كنت هضرب على العيال افتكرت ان انا واحد عمل فلانك. مين بقى دول؟ ما تفهمش. انا بقيت مطارد من كله.
كله مطار ده. هي اصلا الزون كانت جايبه المطار، دول جايين بيعملوا ايه؟ انا ما تبقاش فاهم انا اي حاجه، انا مش فاهم. اسف ثانية انا اسف لحظة. امشي يا ابني امشي عمال تزعل ليه في صوت المايك؟ الناس معانا ممكن تزعل مننا. ازيكم يا رجاله؟ انا اسف، كان صديقي الصغير اخويا الصغير كان عامل دوشه، انا اسف. نتعرف بالشباب. السلام عليكم. امشي بقى، روح عند امك يلا. السلام عليكم يا جماعه. خلاص انا عارف ان صوته مزعج، انا اسف جدا، بعتذر لكم. جاي يحكي زهراء، تعرفين شلون صارت؟ شلون صارت؟ ضربت النار ضربته هو طلع عجل كبير. عادي طيب تمام. عادي طيب تمام. الله ما يشايل. انا بس قلت يمكن تتضايق ولا حاجه. ابن القندرة من طلع؟ كيفكم يا شباب؟ كيفكم يا شباب؟ إذا أنت بخير وأهلك بخير إحنا بخير يا جماعة. أنا حزين جدا يا صاحبي، حزين والدنيا جاية عليا. باين من صوت. لا والله خير. شوفي والله يا صديقي يعني مش عارف أبدأ لك منين. شنو حبيبي؟ مش عارف أبدأ لك منين. انتوا سبتوني؟ ما انا لسه فاهم. بحكي لك. راح طيح حظي. حبيبي شو قلت؟ بقول لك سبتوني ليه؟ حبيبي أنا نزلت لك دعوة ما وافقت. ماشي انا جاي لك. أوكي جميل. عوفي البنزين خاب ما تعرفه، ما يفيد. تلعبون بوش ولا تقييم؟ هسه لغتكم منين؟ حبيبي اولكم هاي تقييم. خاطر الله خاطر الكعبة، انت وين انت وين بيا دنيا عايش؟ بشرف تقييم يمكن واحنا ما والله بيا دنيا عايش. هذا كيون ابوت يمك بشرف التسويق. والله قتلني البوت، والله شوف غير جنبك. خلاص قتلني. ها هي شو جنبك؟ رقم 4. شنو هاي؟ واني شو احصل؟ اخذ اللوت مو؟ بحطي لا منتظر الا اني وقعته. اخذ هو اللوت واخذ كل شيء. يلا ما روحي. اخدتش شيء، ما انا كل شيء هنا، انا ما اخدتش حاجه اهو كله هنا. والله والسلاح اللي عندك شنو؟ منين طب اهو اخذه؟ ده كله على الارض مطر اهو. عليك؟ اهو لا خلاص شيله، ما اريده. تعي قلبي تعي. وين؟ مساحة اقسم بالله كل شيء شال. ماشي دقيقة ما زلنا. ما شلت شيء. يا اخي شلت كل سلاح وشلت كل شيء. شنو ما شلت شيء؟ ما شلت شيء، كله على الارض اهو. شيل اوكي حبيبي، بس لا تتجادل يا قلبي، لا تتجادل يا عمري، لا تتجادل خلاص. قلت السالفة. اوكي لا تتجادل. ماشي تعي يا قلبي كيون تعي. والله اني كنت اريد بس علاج اعالج نفسي. اخ قلبي. والله كل شيء على الارض، والله ما اخدت شيء. اوكي عمري اوكي. خذها رقم 4 خذها، والله خذها حلال عليك. حس ان انا حزين. والله كل شيء. طيب المصايب بس ما تلقى غير اخذ كل ما شيء. تلقى غير كيونة. شكرا اي والله من صدق. والله المصايب ما تلقى غير كيونة. تعال كيون يلا تعال يمي تعال
تعالى اصالحك. طب تعالى اصالحك. قلبي هصالحك. تعالى. عندك دم زعيم؟ انا عندي. لا ما اريد ما اريد، اعطيني دم اعطيني دم. كل شيء. لا والله ما اريد اي شيء من عندك، يسلم اخوي. برضو؟ طب قول لي بقى زعيم، قول لي زعيم بالله عليك اعمل ايه؟ قول لي زعيم بالله عليك اعمل ايه تاني؟ لو انا بقيت مبسوط ممكن استهبل اخذ سلاح وكل شيء ويلا. خذ لا ما اريد شيء، امشي. خذ قلبي. الحمد لله احنا ما نزعل على مود السلاح. صار جليتش. يلا ابو خليل. جليتش عمال بيركب لوحده. جليتش لحظة واحدة. واخر ثواني بس، واخر كيون يا عمري. هذا راح يلعب الله. نوقف في مكان. صار سليم. ليه؟ سليم. صار زحمة. يلا. هذا من سليم. والله خطيت انا ما تجاوزت المصاريف. خطية والله. كيونا قلبي وقرارة اسمعيني. على فكرة رقم 3 بص على وشي كده تلاقيني زعلان عشان انا ما خدتش اللوت مني. حبيبي سيب السالفة. اوكي خلاص. اوكي انا زعلان يا زعيم، ما بحبش حد يبقى زعلان مني. رقم 2 بتحبني. كل لما اكتب اي حاجه تكتب لي في الشات، عملت اي حاجه تكتب اقول لها طب انتوا مش زعلانين، تقول لي لا عادي، وبعد كده شلون بتاخد تدي معايا، بس هي محرجه مني. انا هيحصل لي حاجه لو مت الجيم ده. استنى ما شاء الله. شو قاعد اضرب لك؟ كان اسمي زعيم. لا امري لا. لا مثيلة على عيني اتسند. بص يا جدعان، اكتر حاجه تزعل في المهنه بتاعتي ديت، او في الحوار الشهره ده او ايا كان، تبقاش عارف اللي بيقول لك ان هو بيحبك او مثيلي او عايز العب معاك هو بيحبني بجد ولا فاهم؟ كيونا ايه رايك يا غالي؟ شفت جبته ازاي؟ ايه رايك يا غالي؟ مفيش عش؟ كيونا تعال يا امي، كيونا تعال يا قلبي. وانا اكلها يا اخويا ولا ايه؟ وانا اكلها؟ قول لي تعالي جنبي. في ايه؟ لا بقول لك يلا انت هو انا عرباجي اصلا، ولا انا عمال اكلمكم بصوت حنيه وبتاع، وفي ايه؟ لا هو اللي تعالي جنبي، وانا هاكلها لك. تعالى، هما 2 انت واحد انا واحد، متبقاش طماع. شوف هيستنوني ولا لا. كيونا ما صار شي قلبي، ما راجع. قول لي اركب. ايه ده؟ دول بلاير هم يدوروا. اخي عمي وقت عليه. قلبي تعال سعدي. هي بس تريد تاخذ كلها بس بنزل الشوط. تعال سعدي. هي باقي فوق.
خرب حظك. خرب ربك ما يموت بس شوف دمه. جبت صاحبه بوكسات والتاني جابني بكار. هو دمي اصلا كان شرطه، هو انا كنت قدامه يا دوب داس على الدوسه بس ما عملش اي حاجه ولا عمل اي حاجه، يعني ولا عمل اي حاجه. تمام، خرب اهلك خرب. يعني انا بتاعتي تتحسب لقط. هو بقى انا كنت داخل له، يعني انا نزلت السلاح بتاعه موجه كده مجرد دوسه فاهم، جابني برضه بدل ما يعني التاني ما معيش طال. طبعا صحابنا مجرد ما لقوا في صوت انثى الشباب تعبان، يا نهار ابيض هنتجوزهم كلهم اخيرا، يا امي هتجوز، يا امي تربون بيلعب مع بنات هروح هرخم عليه وبتاع. يعني حتى الناس اللي هخش العب معاهم مش عارف العب معاهم. الابناء فلاتات اجبادي الدنيا عندهم فاهم بايظه يعني فاهم. استغفر الله، انا مش عارف اعمل ايه. يعني انا اصلا اقسم بالله لو كان معايا طلق الاتنين كان رقدوا من زمان. انا مش عارف عايزين مني ايه يا جدعان، يا جدعان ارحمونا يا جدعان. طب انا كنت متضايق دلوقتي. طيب شيفرتي يا ابن اللعيبه. ايوه والله عليك يا ناجي يا رايق. Good luck, mates. معلش يا جدعان بس عايز اطلع غضبي شويه يا جدعان، اطلع غضبي بس يا جدعان، اطلع غضبي بس يا جدعان. انا جايب الحديد ده عشان اطلع غضبي. يا جدعان انا جايب ده عشان لما اتضايق، يا جدعان دول اهو. ده لما اتضايق فاهم اعمل كده، فاهم اعمل كده لما اتضايق يا جدعان. اروح جايب هنا ايه فاهم، تحس ان انا مبسوط دلوقتي، انا متكيف انا دلوقتي كده فاهم كده. انا كده مبسوط كده. المفروض اكسر السيت اب وبتاع ويبقى ترند، بس انا ما بعملش كده، فاكسر ايديه الحديد فاهم. هي متكسره اصلا يعني ايه، يعني هتطبقها خالص فاهم، طبقها خالص كده فاهم. نكمل عليها من هنا بقى كده فاهم، هي تبقى كده. ده غضب، ده غضب بنطبقه هنا بنكسر فيها بتاع الحديده تبقى كده فاهم. بس يعني كده تمام اهو كده. يا اخويا يا رجاله ايه عاملين ايه؟ يا اسطى بقى معاك الجيم اللي فاتوا ما تعرفوش ولا كنت بتزايد ليه؟ ابقى معاك من كام جيم Fall back to safe zone. واحد صاحبي والله ولا قال لي ان هو Get in the car. Help. في الريسنج. I need attachments. Help. I need attachments. كنت انت معايا؟ معاك الجيم من كام جيم يا اسطى وانت ما تعرفنيش ولا تفتح المايك. والله يا اسطى ما خدت بالي والله يا اسطى، معلش انا اسف. واحد صاحبي والله لا يا اسطى، واحد صاحبي هو اللي شاف عندك وقال لي ان انا اظهر لك في الريسنج. عاوزك بقى تمثل عليه يا اسطى. ايه يا اسطى اسمه ايه؟ محمد عباده هو اللي قال لي والله، بعت لي قال لي انت معايا. اسمه محمد؟ ماشي احلى مسا. حي ضربت فيلير يا اسطى بره يا اسطى. انا ما خدتش بالي يا اسطى، انا قلت بس راسلين فلسه بدري. ولا يهمك يا صاحبي ولا يهمك حبيبي بس.
ايه رايك في الشغل اللي انا عملته ده؟ اشغل ولا؟ لا لا خلاص احنا هنقوم اصلا عشان الفجر، فخلاص بقى ايه في بعد الفجر لو هنكمل الجيم يبقى شغل. انت شغلت يا اسطى، انا كنت متضايق فخلتني ايه. يا اسطى مش حد ايه بيجي بقى؟ معانا. Defend the mark. انت سامعني؟ اه انا قفلت المايك. بقول لك لا ما تشغلش دلوقتي خلاص بقى عشان الفجر هيأذن بعد الفجر بقى. مفهومش كوبي رايت الحاجات دي، الناس ما تعرفش عليه كوبي رايت اصلا. لا لا عارفين يا عم، عارفين هم عارفين لما هو الملكيه بقى ما والكلام ده. قبل 2010 بقى وانت نازل. ماشي. هنقوم نصلي اصلا خلاص، انا هسيب بقى البوست، تعالى نركب عربيه وخلينا في حته كده. قدر الناس قد ايه؟ خلاص هي تقريبا 3 دقايق. انت في اسكندريه ولا القاهره؟ ممكن فرق الاثنين توقيت. شويه وشويه. لا الوقت حاليا انت ايه؟ اصل لا في القاهرة. فرق توقيت بتاع 7 دقايق. اه لا لا القاهره انت معانا. مش فرق مش كبير. هجيب عربيه طيب. طب هات لنا الدبابه دي بس. مدرعة. الدبابه ما هي باظت. ننزل بين الحاويات. اه العقدة في المنشار. تعرف تسوق الدبابه؟ ايوه كده. ايوه يا عم اللي فيها ازازة على اي عربية، بس يا رب تطلع بس. جرب كده. مفيهاش كده شكلها. تعال ما جرب غلطش. كده، انا هشوف عربية تانية. جرب كده من المراية شوف عربية تانية. هي هتمشي اهي استنى. ما هي انا كنت هتمشي. فاكر زيك كده. ايه ده يا دي بتضحك علينا فاكر يعني؟ كده برضه. بس انا بحس ان انا بقرب يا اسطى. انا برضه نفس الاحساس ده جاي. لا يا اسطى كده لا. رجلك اهي. اسحل السلكات. يا ابن اوه اللعيبة. اوعى يا سلكان ده ده خلي شغلك بالك. بنزين طيب عشان يلا يلا. تسحب بنزين. لا يلا طب تعالوا بس انا اوديكم. دخلت لك يا اسطى اول اتنين فتحتهم لقيت مش عارف اتقفلوا، قمت داخل بقى مكمل لعب. اه ايه اللي حصل ولا في ايه؟ تعالى بس نروح بس في حته فيها امان كده واخبيكوا ونرجع نكمل الجيم. نصلي ونرجع هات انا سؤال نخش الزوم بس. ماشي عشان ماشي. بره الزوم. Defend طب the mark. خد بص بص. سحب البنزين قد ايه؟ استنى نقفل الشاشه ورينا هتخبينا فين عقبال ما اقوم. خد اهو. ها هتخبينا فين؟ اعمل على الخريطه كده. بص ودينا هنا يا اسطى، ودينا هنا، ودينا هنا. ماشي ايوه ماشي. ولو الزون اتحركت هات بنزين وبتاع وتعامل لحد ما ابعد عن اي فايتات خالص. هقوم نصلي ونرجع ماشي؟ ماشي يلا بينا حبيبي يا صديقي. جدعان يلا نقوم نصلي وادعوا الناس اللي بتحبوهم وادعوا لنفسكم واللي مش عامل لاف يعمل لاف واللي مش عامل شيء يعمل شيء. وادعوا لي يا جدعان بالله عشان انا تعبان. انا تعبان قوي يا جدعان، ادعوا لي. يلا سلام.
متنا. بعتوا لي. ربنا يتقبل. صورة الحديد النهارده. شكلي اقفل. كفايه كده. انا قلت ايه؟ انتوا تصلوا ما تكسلوش. كده تمام النهارده. كده تمام. كده تمام النهارده. ساعة لما رجعت انا والله عمال بيحصل لي خوازيق. كده تمام. تعالوا نقرا ايه شوية رسائل على الانستجرام وبس كده. يلا استنى افتح الانستجرام. في شوية رسائل. فين الموبايل بتاعي؟ لايف النهارده ايه بالظبط ها؟ رغم كل حاجة ماشي. لازم ناخد بالي من حوار الكوبريت ده يا جدعان بجد عشان انا عنيد يعني فاهمين؟ انتوا متخيلين يعني ايه انا اللي اصلا اجيب الكوبريت لنفسي؟ بص ايه اقصى حاجة هتحصل يعني؟ هيعملوا ايه؟ هيعملوا ايه؟ هيقفل اللايف هطلع واحد تاني ده اقصى حاجة. ده غيرهم في الروشنة. ولا الحاجات دي تفرق معايا. بقالي 3 سنين كنت انا بشوف خوازيق خلاص خدت مناعة فاهم؟ مش يفرق معايا حاجة. يلا ابعتولي رسائل على الانستجرام. وممكن بص عشان تبقى بالصورة ممكن بكرة اريح وبعده واطلع الخميس لسه مش عارف. عايز بقى افنش بقى كل الشغل بقى خالص بقى عشان نطلع بقى بالجديد ونبدأ بالرعب ونغير اللعبة الخرا دي عشان انا اكتر من كده مش هستحمل. فاهمين؟ نخش في الجديد بقى على طول. انا بلعب بابجي بس نفسيتي بتتقفل. يلا ابعتولي رسالة على الانستجرام. يعني يما خلي الإضاءة شوية. لا بس كويس انا ظبطت الفيس كام عن كده يعني مش كده. كام؟ مش تقعد معاك شوية وامشي. بري بري بري. كده الديلي جالكوا من بدري انا نسيت خالص.
انا مش مطول الديلي يا لهوي. انا كنت فاكر من يومين كنت مطول الديلي فقللته. فاكر ان انا لسه ما جاتلكمش ان انا بقول لكم انستجرام. لو تتجوز يا عم ونفرح بعيالك، والله انا حاسس والله يا محمد ده اللي هي ده اللي هيخليني مبسوط والله. حوار الجواز بقى والاستقرار وكده. بس لا مش وقته يا عم. لسه في حاجات كتير عايز احققها. انا مش نافع للارتباط يا صاحبي والجواز والجو ده، قلبي مش موجود، مش شغال. مش ناوي تيجي التجمع الخامس؟ كنت قريب في التجمع الخامس على فكرة. بقعد هنا كده كام مربع. إيه؟ استنى كده تمام. أيوة. انا لما بكون مخنوق او تعبان بتهون عليا والله ربنا يكرمك. بس حبيبي والله يا محمد يا صابر. شكرا يا شريف محمد. عايزين لايف 12 ساعة بس بلا خوازيق، والعيال بتوع التيك توك دول رخمين قوي بجد. أول كلمة يا صاحبي. هيجي إن شاء الله. 12 ساعة ده هيجي اتقالوا بس. استعيد بس الدنيا بس. الجديد الناس بتسأل على الجديد. أنا بحضره. اصبر حاجة. والاتناشرات بقى جاية وبتاع 12 ساعة ظبط. اللي هي اللعبة الخرا دي أول ساعتين ولا بتاع مش عارف إيه، بعد كده نقلب رعب، بعد كده الجديد هنخش على البلاي ستيشن. بس واحد بس. أنا والله يا جدعان وعد اللي هاخدكم في حتة تانية لحد ما تنسوا بابجي دي نهائي. الصبر بس. العبد الله عنده الإمكانيات دي كلها الحمد لله. الحمد لله طالما في الحب موجود هخليكم تحبوا أي حاجة، بس الصبر. واحدة واحدة بس. واحدة واحدة. يعني في الأول كنا إيه ألعب ساعتين 3 بابجي، بعد الفجر نقلب خالص لحد لما أرجع بعد 7 8 ساعات جايبين بابجي. الصبر بس. بس ايه الناس فاكره ان انا راجع في بابجي وخلاص مش هلعب غيرها، ومش عارف جابوا الموضوع ده منين يعني. فهتلاقيهم ايه سعرانين شويه، فما بيصدقوا بس عشان ايه حد مزنوق في مثلا فولو لايك بتاع. الدنيا عندهم بايظه يعني. وحوار ان انا اطلع بدري هظبطه برضه هظبطه. خلاص بقى احنا بقينا في الاوضه اهو. ده كله هيتظبط ده خلاص. ما بيبقاش عندي مشكله لو طلعت 10 او 11. عايزين نطلع كام؟ 10 ولا 11؟ واكيد مش قبل كده. حرفيا انا بسمعش لايفات ولا بلعب بابجي، بس بحب اسمع اللايف بتاعك وبستناه لاني ببقى مبسوط. ربنا يفرحك زي ما بتدينا الطاقه الايجابيه دي. شكرا يا فيفي. خد قلبي يا اسطى حبيبي يا شادي. بحبك من العراق حبيبي يا محمد. بابجي بي سي مش المود يعني. بابجي بي سي مش هطلع منها المحتوى الروقان اللي انا بطلعه يعني. بابجي بي سي بالذات. هو غير انها تبقى صعبه قوي عليا، انا محتاج وقت لسه ان انا اتمرن عليها وكده، فالموضوع هياخد مني شويه وقت. فيعني اهو. ليه بقيت تقفل بسرعه؟ صح ليه بقيت أقفل؟ بعد 5 ساعات. ليه اقفل بعد 5 ساعات؟ اقل حاجه 12. 12 اقل حاجه. اقل من 12 كده انا بقفل. تمام. كل الحب لاجمل تربون. شكرا يا فيرا. آه آه على نفسك وفي عينك هنموت منك. ماشي خلاص يا عم. انا مش عايز ابان مبسوط يا عم. انا ببان مبسوط يا عم بيجي على دماغي والله. حبيبي يا محمد يا امير. يس كل مره بتعشمنا في الرابعه ما بتلعبش. ما عشمتكمش النهارده. ما عشمتش انا. وانا ايه؟ وانا لو عندي حاجه بحبها شغوف ليها، بس مهتم بيها اكتر من دراستي. مش عارف اوازن بين الاتنين اعمل ايه. بص بقى. لو انت ما وزنتش بين الاتنين هتخسر الاتنين، او هتخسر حاجه منهم. يعني ده في الطبيعي اصلا. لو في انت محتار ما بين حاجتين زي مثلا شغلك
ودراستك والحاجه اللي بتحبها، دول 3 حاجات، خليها حاجتين، حاجه وحاجه. هتلاقي نفسك مثلا ايه، لا اما هتخسر الاثنين، لا اما هتدي الحاجه كل وقتك وطاقتك وموتك وهتخسر التانية. انما عشان تكسب الاثنين لازم توازن. انت بقى بتقول انت مش عارف توازن، فهي مالهاش هقول لك مثلا حاجات معينه انك توازن، لا هو انت لازم تقعد مع نفسك كده وهي اولويات. لو حسيت مثلا ان الحاجه التانية ديت محتاجه منك شغل اكتر ومجهود اكتر وانك تاخد بالك منها في الوقت الحالي، اعمل دوت وسيب التاني. هي اولويات عشان تعرف توازن، هي اولويات من الاخر. اللي هو مثلا انا عايز دلوقتي عايز اطلع لايف، مهم جدا مهم جدا، انا كوم باك مثلا اعتبره ده مفيش اهم من كده عندي النهارده مثلا. وهوب مثلا حد في عيلتي احتاجني، اقول بقى معلش انا مش عارف، انا بديك مثال، مش هينفع بقى اروح لكم معلش عشان في لايف مهم جدا جدا، ده لو ما رحتش اللايف ده الدنيا هتبوظ. لا هي اولويات، عيلتي اولى، يبقى انا اروح لعيلتي بعد ما اخلص ارجع لللايف. فانت نفس الحوار بقى، انت قيس بقى ايه الاولويات في حياتك في الحاجتين دول، ايه الاهم في الوقت الحالي. يعني ممكن مثلا في الوقت الحالي دوت تبقى دي مهمه عندي، يبقى اعمل ديت تخلصها واروح لدي. انما استحاله يكون الاثنين مهمين في نفس الوقت، مش هتيجي دي، استحاله يعني. هي لازم تلاقي حاجه مهمه عن التانية، هي اولويات، فاهم؟ فانت شوف المهم وايه ودوس فيه. هل ممكن في يوم تدخل مع متابعينك وتفرحهم؟ ها هزر ولا بتتكلم جد؟ العبد لله من ساعه ما بدأ لعبه كله مع ناسه اصلا يعني، يا اما بفرحهم بفاجئهم، لا اما بيبقوا من الله بيخشوا معايا، لا اما حزن واسمهم بيحبوني برضه. انا حياتي كلها مع الناس. الرعب يا جدعان، حاضر اصبروا عليا بس اصبروا. ليه مش عايز العب رعب النهارده؟ ان أنا اللايف يا جدعان اهو عدى 5 ساعات وفرحنا وضحكنا وانبسطنا وبتاع، بس يعني مضغوط برضه. انا لسه مش براحتي. صبر يعني. انا من ساعه ما رجعت على فكره اللايفات مش سهله، بس انا مش عارف انتوا بتحسبوها ازاي. انا من ساعه ما رجعت يا جدعان انا زي ما تقولوا ايه، عشان أنا متعود على الكلام ده خلاص، خدت مناعه، فانا عمال ايه بودي لحد دلوقتي يا جدعان. انا مش ما طلعتش ولا لايف حسيت ان كل حاجه سهله فيه. في حاجات بتحصل في اللايف تمام بتقفلني، فانا مش براحتي كامل. الرعب دوت بالذات، بالرعب ده بالذات عايز يبقى صفيله خالص خالص عشان انا ابقى كده. انما بابجي بقى قشطه يعني، ممكن ايه اهو شويه نضحك شويه نهزر شويه اتعصب شويه. انما الرعب هو عايزني ابقى صفيله خالص يعني. خصوصا لما انا اتخض، ما بحبش اتخض وانا ايه مش في كامل الباور بتاعي. فلحد دلوقتي والله لحد دلوقتي اما رجعت يا جدعان مفيش لايف انا طالع وانا مستريح. ما بتكلمش عن مستريح جوايا، لا خوازيق، في حاجات عماله تحصل لي غريبه مش عارفها ايه، اوفر رايت هنا مش عارف ايه وحاجات كده. انا في ايه يا جدعان في ايه وانا اول مره اطلع لايف والاغاني دي شغلتها قبل كده، فالدنيا لسه متلعبكه شويه يعني. فبس ابعتوا لي بقى رساله على الانستجرام واستنوا شويه عشان في ديلي، ها يعني استنوا شويه عقبال ما ارد على الديلي. ده ايه؟ مش بتفكر تلعب مع سكواد؟ لا مش بفكر. حوار الايفنت ده هحاول اعمله، حاضر. والله يا اسطى الواحد لسه متجوز وقاعد في البيت زهقان، وعقبال ما لما اشوفك بفرح حبيبي. والله يا محمود بس زهقان. لا يا محمود عادي يا ما انت اتبسط يا حود اتبسط. هي مين اللي خلاها تنفعني؟ مش فاهم. احلى مسا على سواج يا جاسر يا اسطى. ما لحقتش يا اسطى انت من الحاجات الاساسيه في حياتي حبيبي والله يا عمر. اه سيبك انت بعشق الطقم الشياكه ده. انا مش هلبس شيك تاني، انا مش هلبس شيك تاني عشان انا يعني لبسته ما اتبسطتش. اول لسه دخلنا هنختربها في الاول اللايف فصل، مش هلبس حاجه شيك تاني. نفسي اعزمك على كوبايه شاي، احلى كوبايه شاي لعيونك يا صديقي.
حبيبي يا كيمو. يابا احنا معاك على الوحش قبل الحلو، كفايه انك بتبقى سبب انك تضحك مليون واحد، دي نعمه من عند ربنا، ربنا يزيدك يا غالي ومن نجاح نجاح. حبيبي والله يا زوز تسلم لي. تربون الانسان ايه يقول ايه اخواته ربنا يخليكم ليا. طب قول لنا ازاي نحب المذاكره في الثانويه عامه؟ مين يا اسطى بيحب المذاكره؟ مفيش حد بيحب المذاكره، مفيش حد بيحب المذاكره. هو انت بتحب المذاكره عشان هي الطريق اللي هتوصلك للي انت عايزه، مش شرط. مش شرط يعني ممكن تذاكر حاجات كتير قوي وانت في دماغك في حاجه تانية اصلا. هي مش شرط، عشان بس ما تاخدش كلامي ان هو ايه لا انا ما بحبش المذاكره وهي مش هتوصلني لحاجه. لا السلام عليكم، انا كتربونا لي الكلام ده فهسقط بقى يلا بينا. لا مفيش الكلام ده. مين في كتير قوي منا ما بيحبش المذاكره، هو ما بيحبش يذاكر اصلا، بس هو لازم ان هو يذاكر. يعني هو في ناس تمام كتير قوي هتلاقيها بتحب المذاكره موت. بتعمل ايه؟ بذاكر. يلا بينا نخرج بذاكر، يلا نلعب بلاي ستيشن بذاكر، يلا نخرج نتفرج على فيلم بذاكر، يلا نذاكر بذاكر. فاهم؟ لسه صاحي بذاكر، انام بذاكر برضه في دماغي. هي ناس كده، وفي ناس هم مش حابين المذاكره بس هم لازم يذاكروا ويضغطوا نفسهم شويتين ثلاثه تمام عشان ينجحوا، عشان يجيبوا درجه عاليه، عشان يخشوا نفسهم فيه، عشان فهي بتبقى اولويات بقى. ما انا قلت لك هي مش شرط انك تحب المذاكره، لا يا باشا. ما هو في مثلا هقول لك في حاجات اكيد اكيد في حاجات في حياتنا احنا مش بنحبها اصلا، يعني احنا مش بنطيقها. احنا بنبقى فاهم عامله يا عم من الاخر كده. انا متاكد الناس اللي بتتفرج على اللايف دلوقتي كل واحد شغال شغلانه حلو. هو كاره الشغلانه، هو كارش، بس هو مضطر ينزل ويشتغل عشان يجيب فلوس، عشان يصرف على نفسه او يصرف على عيلته او على ناسه او انما تعالى اساله انت بتحب الشغل؟ مش شرط على الكل، انا بجيب يعني ايه ناس معينه. تعالى اساله انت بتحب الشغل، هيسب الله وهيسب للمدير وهيسب للشخص وللشركه وهيطلع بص مش شايف قدام. هو بس هو لازم يعمل ده. هيصحى مثلا من النوم لا مش عايز اجي الشغل النهارده، تمام مقسوم لك كذا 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 كذا. جه تاني يوم مش عايز اجي الشغل، تمام مقسوم لك. تالت يوم اترفدت، هو من جواه مش عايز يشتغل. في حاجات احنا مش شرط نحبها عشان نعملها. انا هو يا عم مثلا هديك مثال، دايس على بص مش شايف قدامي، يعني كنت بعمل كاتنج وبعيط قبل اللايف مثلا، يعني اللايف جه لازم أنا اطلع لايف اقول لا معلش يا جدعان والله انا تعبان. ماشي تاني يوم يا جدعان معلش انا تعبان. تالت يوم معلش لا سلام بقى مش عايزينك. انت هتقعد تقول لي انت تعبان؟ كل واحد هيجي عليه وقت هو الدنيا دايسه عليه، هو بس هو لازم ينزل شغله ولازم يروح مدرسته ولازم يروح كليته، وده لازم يعمل اللي عليه وده لازم يعمل اللي عليه. هو خلاص انت بقى بتركن الحاجه اللي انت ما بتحبهاش او اللي هي مطلعه عينيك، بس هي لازم تعملها عشان تكمل. فاهم؟ هي مش شرط يعني شرط انك تحب المذاكره ولا تحب الشغل ولا تحب، لا هي بقى هي بتيجي كده. في حاجات انت ما تقدرش انك تحبها او انك تتعايش مع الموقف، انت بتتعايش على اللي انت محطوط فيه وخلاص. فاهم؟ احنا وصلنا لحد فين؟ شكرا يا ايش في اسمك ايه؟ لوجين صح؟ لوجين شكرا. ايه شعورك قبل الشهرة وبعد الشهرة؟ والله يعني من ناحية ايه طيب؟ يعني بص هو شعور ان انا الناس بتحبني او ان انا سبب انبساط او ضحك او ضحكة للناس، دي اكتر حاجة بتبسطني. تمام. ممكن ايه تاني؟ فكرة ان العين عليا برضو في كل حاجة بعملها، دي شوية بحسها حاجة صعبة. وممكن احس الحوار برضو الصعب المسؤوليه، ان انا مسؤول الناس اللي بتتفرج ومسؤول من كل حاجه بعملها في اللايف ومسؤول من كل كلمه هتطلع مني وفعل وردة فعل وشكلي. يعني تحس ان انا إيه مش هينفع امشيها كده. في حاجات معينه لازم اخد بالي منها وانا طالع او انا بره او انا مع شخص او انا مع عيلتي او ففكره ان انا متشاف دي اصعب حاجه بس في الموضوع. دي اصعب حاجه بالنسبه لحوار الشهره. بس بالنسبه لحوار ان الناس بتحبني ولو انا ايا كان اللي انا بعمله الناس بشوف منها ردة فعل او فيدباك حلو فده بيبسطني جدا. بس دول اهم حاجتين تقريبا يعني. يا اسطى ما تقفلش لسه بدري، فين 12 ساعه؟ تمام بدل ما نسمع كلمه حلوه عايش.
بقيت احس انك استكفيت يا تربو. حصل يا صاحبي، انا استكفيت يا صاحبي ومعايا في البنك 20 مليون وبطلع بس التسالي كده، فاهم حبيبي؟ هو فاهم في ردود كده لازم نرد عليها ببرود برضه، فاهم؟ اخويا تيربو اللي بحبه، مش احلى سهره تمام؟ بس حبيبي والله احمد نصر، اخويا احمد نصر بيتابعني من السايبر خلصان. مش ملاحظ انك بتتلكك عشان تفصل وان مستواك قل؟ ايوه اصل انا بتلكك عشان اقفل اللايف بتاعي والستريم بتاعي والصفحه بتاعتي، ومستواك قل يا اسطى. انا بوت يا اسطى اللي بعده. دي بقى ايه؟ دي مناعه بقى، فاهم؟ مع ان ممكن ما اقراش وما فاهم. صحيح ايه اللي قال يا اسطى؟ انت بتشوفش ايه اللي بيحصل لي؟ هو في ستريمر يا اسطى بيحصل له دوت يا اسطى بيكمل؟ ده لو لحد حصل له كده ومعاه سكواد هيقعد، فاهم؟ هيطلع بص مش شايف قدامه. صاك ايه بس يا اسطى؟ ابعد بس عني الناس ديت وسيبني العب براحتي تمام؟ وهيئ لي كده ناس سويه بتحب لي الخير، مش شويه اطفال عمالين بيتنططوا وعمالين بياكلوا في بعض عشان ايه بس صلي على النبي بس. مستوى ايه؟ مستوى ان هنهزر؟ مستوى اللي بتتكلم فيه؟ ابعد بس عني بس الناس ديت وبعد كده نشوف حوار مستوى. وبعدين بابجي دي اصلا بقت لعبه، شايف اللعبه بقت عامله ازاي؟ احنا غيرنا محتوانا ده من رمضان لو تفتكر، وبدات حوار البلاي ستيشن والرعب ومش عارف ايه. ويعني العبد لله الحمد لله مشجع الناس انها كمان تغير وتبدا في العاب تانية وبتاع من ساعه ما انا غيرت. اتكلم في ايه؟ محدش بيلعب دلوقتي بابجي طايقها بس عشان انتوا بس بتحبوها والناس بتحبها، وانا ايه بعرف اطلع منها محتوى كده فبلعبها، انما من جوايا اصلا مش عايزها. انا اصلا كرهت بابجي اصلا، انا كرهت بابجي. انت بقيت عايش لوحدك يعني حاجه زي كده. وده النهارده كان روقان حبيبي عبد الله. انا وصلت لحد فين؟ عايشين يا جدعان في جو بوت ومحترف وفاجر وبتاع، والجو ده الجو ده قديم من زمان، زمان قوي يا جدعان. ليه مش راضي يعمل ابديت للمسج؟ اقرا يا خليهم صلوا على النبي، عايز اكسب ثواب. محمود سيد يا جدعان بيقول لكم صلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. اقفل وروح اكلمها، مستني ايه؟ ماشي حاضر، ممكن اكلمها دلوقتي عادي. يا اسطى باورك قليل ليه؟ والله يبقى ليه بقرا الكلام ده؟ المفروض ما اقراهوش على فكره. الحاجات دي اشوفها اعمل سكرول داون. انا عندي الحاجات دي افرض بعده. يا اسطى يا تربو انت ازاي بيتمسح لك لايفات وانت بارتنر مع الفيسبوك وبتدخل لهم ملايين المشاهدات في اللايف؟ لا ما هو بص يا احمد، هي من فيسبوك ملوش علاقه، هي الشركات. افهم بس عشان تبقى فاهم. الشركات بتاعت الاغاني عامله حقوق ملكيه، بمعنى ان لو حد شغل الاغاني بتاعتهم في حته تمام، اوتوماتيك مش الفيس هو اللي بيعمل لي كده، هي اوتوماتيك عشان بس صوره ما عشان ما تدخلوش الفيس في الموضوع. هو اوتوماتيك الشركات ديت من غير ما تعمل حاجه، هي لقط ان الاغنيه بتاعته شغاله في الحته الفلانيه بلوك على طول. هو الفيس ملوش علاقه يعني، هو ملوش فكره ان انا بدخل لهم اعلى فيوز ولا اللي هو لا ملهاش علاقه. هي الشركات هي عامله حقوق ملكيه على الاغاني، ف فهي اللي هي السبب في الموضوع ده، فاهم الفكره؟ اسكندريه ليه؟ اسكندريه ليه؟ ده يعني ده من هنا بقى لبكره نقعد نجاوب عليها دي، يعني من هنا بكره اسكندريه. انا بحب اسكندريه قوي يا جدعان، موت. يا اسطى مشكلتي اني مش عارف ابطل اسمعك. وعايز تبطل ليه تسمعني يا اسطى؟ يا اسطى عايز تبطل تسمعني ليه؟ لا بس جامد جامد الجاكيت الجلد ده اولا. ثانيا بقى قول لنا الواحد ممكن يشغل يومه في ايه عشان يضيع الزهق؟ والله يعني الاقي يا اختي اي حاجه بتحبيها، الاقي اي حاجه. اي انا
هيقع الزهق فيا يعني. اللايف اهو. هو ممكن اكئبك شويه، ممكن افرحك شويه. انزلي جيم، انزلي جيم اتمرني تمام، صحة كويس وكلي خس كتير، الدنيا هتظبط يعني. تمام. آه. هو انت يا عم مركزين ليه في نقطة انا بضحك مع مين في الموبايل؟ ما بضحكش مع حد يا جدعان، ده صاحبي وبيكلمني، هو بيكلمني بشتايم وبتاع فانا بضحك بس يعني. ايه ده؟ طيب احنا وصلنا لحد فين؟ شايف نسال كتير يا جدعان بتقول لي تقفل بدري عشان تكلمها وبتاع، هو في ايه يا جدعان؟ هو يا جدعان انا قلت لكم انا مرتبط؟ هو انت يا جدعان عايزين تلبسوني مصيبه وخلاص؟ خليك بقى امي هتشوف الكلام دوت هتفتكر فعلا هتعمل لي حوار. مش عارف ليه معظم الرسايل، يعني معظم الرسايل واخديني في جنب انك مرتبط، والجزء التاني بيقول لي يا اسطى قول لنا رايك في الجواز. يا اسطى هقول لك رايي في الجواز ازاي وانا ما اتجوزتش يا اسطى؟ يا اسطى ما تتعبوناش يا جدعان، قول له بقى اسئله بقى، انا عايز اسئله بقى، انا عايز اطلع التنميه البشريه اللي جوايا. بصوا ما هو انا اقول لكم على حاجه، انا هعترف لكم بحاجه. لما حد يسالني سؤال في التنميه البشريه انا مش برد اللي انا بقى قاري كتب وبتاع والجو ده خالص. انا ممكن احكي لك رد جوايا عديت عليه من غير ما ابين ان انا حكيت حاجه جوايا، دي بقى فن الكلام. فانتوا تسالوني اسئله اودي فيها كلام معين. رايي ايه في الجواز يا اسطى؟ هو انا اتجوزت يا اسطى؟ يا اسطى انا اخر مره حبيت بجد كانت في ابتدائي ولا اعدادي مش فاكر بالظبط. انت بتتكلم في ايه؟ شكل ما كانش حب بقى ولا مش عارف، مش عارف حاجه. انا خطيبتي لسه متوفيه ومحتاج في اللايف يقول ربنا يرحمها والله يا عبد الرحمن. ندعي يا جدعان لخطيبه عبد الرحمن ربنا يرحمها يا رب ويغفر لها، ربنا يصبرك يا صديقي. عندي سؤال ليك يا تيربو، لماذا ايه؟ عندي سؤال ليك يا تيربو، لا ده لجذب الانتباه، بحبك يا تيربو. انا افرح ولا اعمل ايه انا دلوقتي؟ حبيبي ماشي. هل هتخاف فعلا لما ترجع تلعب رعب في الأوضة الجديدة زي ما بتقول؟ اه هخاف طبعا، هخاف والخوف هيبقى أكتر، يعني أنا هلعب لوحدي حرفيا ورايا فاضي. في فرق يا جدعان على فكرة بتفرق، ورايا فاضي ومود نفسه عشان حاجة جديدة عليا، فأنا فعلا هخاف أكتر من الطبيعي يا جدعان. عشان كده مش عايز، انتوا فاكرين يا جدعان مش عايز ألعب رعب دلوقتي لحد دلوقتي بمزاجي. أنا دلوقتي وصلت لمرحلة اللي ممكن أخاف وما أبينلكمش إن أنا خايف، مش اللي هو أنا بقى أخاف وهتلاقوني عملت ردة فعل لا انا لما بعمل ردة فعل فعلا في الرعب يا جدعان انا فعلا خفت. يعني انا فعلا لما بخاف في الرعب فعلا بخاف، مش بتصنع ده يعني، انا مش محتاج اي حاجه تحصل لا ما فيش الكلام ده. انا لما بلعب حاجه انا بخش جوه الشخصيه في اللعب، سواء دراما ضحك رعب انا بخش جوه. هي اصلا ال... الميزه بتاعت اي ستريمر ان هو يخش في الشخصيه اللي هو هيبقى فيها. لما بخاف بجد، بس وصلت بيا ان انا ممكن اعيد اخاف بس ما بالكمش بقى ان انا خفت عشان ما ايه الموضوع ما ايه، عايز ايه الموضوع يبقى ايه خفيف على قلبك، لان في ناس بتترعب جامد، يعني في ناس بتترعب جامد، فانا عايز اوصل لها مثلا ان الرعب ده ممكن اقلبه لضحك، وده بيحصل على فكره انتوا مجربين الحوار ده. لما بلعب رعب بحاول على قد ما اقدر احول لكم الرعب ده لضحك، تحس انك قاعد مش خايف قوي يعني. في ناس بتخاف من الضلمه، اماكن مغلقه مش عارف ايه، فبحاول اخرج الموت، انا خايف اكتر من الطبيعي. انت تتشتم حالا دلوقتي، ما انا حاسس فعلا، انا حاسس. هل هتعمل كلام باسمك؟ يا اسطى حاسك فقدت الشغف، حصل فقدت الشغف خلاص يا اسطى، وبكره همسح البيج واللايفات خلاص، هموتني انا يا اسطى والله. لو على الشغف انا فاقده من زمان، واحد بس ايه بيكمل عشان ايه، هو بيحب الحاجه دي فبيجدد الشغف. يعني ممكن مثلا انا اكون فاقد الشغف قبل ما اطلع لايف،
طلعت لايف فقدت الشغف برضه لحد اما ممكن ايه اطلع لايف فما افقدش الشغف ابقى مبسوط فاشحن فارجع لللايف اللي بعديه افقد الشغف بعد كده هي ماشيه كده صح. هو انت فاكر ايه؟ انا فاكر الناس دي اي حد ما بيفقدش شغف خارق يعني كله بيفقد الشغف يا باشا. كله بيفقد الشغف بيرجع يشحن ويكمل هي الحياه ماشيه كده. هتلاقي لو لقيت واحد مثلا ما بيفقدش شغفه هينتحر. تخيل مثلا بيصحى كل يوم عنده شغف فاجر للحاجه دي. فين بقى الحاجات اللي هتقع او الحاجات اللي هتعجزه عشان يدوس على نفسه فاول ما يوصل لها يتبسط قوي فالشغف يرجع له تاني. طبيعي شويه تبقى مبسوط شويه تبقى زعلان شويه تفقد شغف يعني. الحياه مش ورديه يا جدعان زي ما انتم فاهمين. اي حد عنده لحظات مضايقاه مزعلاه ومره واحده الشغف يروح منه مره واحده الشغف يرجع له فهي بتبقى ماشيه كده. احنا طاقه يا جدعان الانسان ده طاقه. مره واحده ممكن عايز يكسر الدنيا ومره واحده الدنيا بتكسر فيه. هي بتبقى ماشيه كده شويه كده شويه كده شويه كده شويه كده شويه كده. هي مش اما لو عليا عادي ممكن اقول لك يا باشا قبل اللايف ده كنت فقد الشغف طلعت اتبسطت شويه فقدت الشغف شويه هنقفل نطلع لايف بعديها فاهم هي ماشيه كده فاهم. طب استنى نعمل ريفريش والله لو هموت وانام الا اللايف بتاعك ما يفوتنيش دقيقه. جدع يا احمد جدع جامد. فانت لو خسرت ايه؟ لو خسرت حاجه كانت جزء من روتين يومك وبتحبها اكتر من اي حاجه حرفيا وفجاه بقيت بتحاول تستعيد الشغف ازاي بالله عشان بقالي اسبوع ما بعملش اي حاجه غير ان انا اوت مود على طول. وانا لسه مكلم بقى. انا لسه حوار الشغف ده يا جدعان ادوله وقته. هو لا اما تديله وقته هيطول معاك لا اما انت هتحاول تخرج نفسك يعني ما انت ممكن. عايزين اسهل حاجه تصنعوا انكم مبسوطين. حد تاني يقول لك لا يا باشا ما ينفعش اتصنع ان انا مبسوط انا انا هبان زي ما انا حزين وهقول للناس ان انا حزين تمام حلو هتخسر. هتخسر مين بقى تضمن منين الناس اللي هتشوفك حزين هتتبسط من كونك حزين. تلاقي نفسك داخل في دوامه تانية. ايه ده انت حزين طب تعال هجلد فيك شويه ما انت مش ضامن بقى. مش يا باشا مش قلت هتطلع حزنك للناس او تطلع انك مخنوق او اوت اوف مود طب تعالى بقى هنكمل عليك. دي بدايه يعني لو انت هتضحك على نفسك انك تمام او هتضحك على نفسك ان انا المود بتاعي حلو او اللي انا خلاص انا بقيت مبسوط لحد ما تصدق ده يعني ده اسهل طريقه حاليا يعني مش اسهلهم بس اللي هو المتاح من الاخر كده اصلا ما فيش حاجه في ايديك يعني ما انت هتقعد بقى تفكر وهتقعد تعيد والذكريات ومش عارف ايه وحوارات وبلا بلا بلا فلا انا تمام بقى ونسيت كل حاجه. حتى لو هكدب عن نفسي يعني هيجي على وقت وهتصدق انك نسيت كل حاجه. يس انا عيد ميلاد النهارده كل سنه وانت طيب يا احمد اصلا. تربون بصفتك اسطوره بالسنايبر ممكن تجيب لنا رايك بفيديو ارسله لك. ماشي ابعتولي يا الياس ابعتولي بس عشان بس ما تزعلش مني هو لو عايز ان انا اقول رايك فهيبقى برايفت تمام عشان بس ايه لو مش هينفع اجيبه على اللايف لان اللايف ده يعتبر اعلان. فاهم قصدي وانا ما بعملش عندي اعلانات والله بس ما تزعلش. وحبيبي وتسلمني وملوش لزوم والله ملوش لزوم والله فوق راسي حبيبي.
تريري. كوتي بتخاف تقعد لوحدك؟ خاف اقعد لوحدي؟ كوتي؟ ده انا هبت راحت كده. انا بقعد لوحدي بقالي هقول لكم. انا بقعد لوحدي يا جدعان بقالي اكتر من 8 سنين، حاجه في الرينج ده. مش معنى ان انا بقعد لوحدي ان انا حزين او مكتئب او كده، لا انا متعود اقعد لوحدي. طب اقول لكم على حاجه وما تضحكوش. انا يا جدعان اي مكان فيه نور بيضايقني. اي مكان فيه، شفتوا الحمام لما بخش كده الحمام ما بحبش اولع النور. عايزين ايه تاني يا جدعان؟ الحمام بقى اللي هو المفروض في ناس بتترعب قوي من فكره الحمام وبتاع، انك تبقى قاعد في الحمام وجنبك شيطان اعوذ بالله، اعوذ بالله. انا لوحدي دلوقتي يعني، الحمام جنبي اهو. فلا يا عم مفيش، انا الكلام ده ما بخافش والله يا جدعان. هي الفكره بس ايه اللي بيخوفني في الرعب؟ الخضات. في فرق يا جدعان ما بين اخاف ان انا قلبي يرتجف او انا اتخض جامد يعني. فاهمين قصدي؟ ادعي لي يا صلوح عشان نتيجتي قربت. ربنا يوفقك يا سلمى. ازاي بتعرف تنظم يومك بين اللايف وحياتك الشخصية لما تطلع 12 ساعة مثلا؟ سؤال جه في بالي عادي على فكرة. لا ما هو بص عشان تبقى في الصورة يعني، لما بطلع لايف 12 ساعة فهو اليوم كله باظ. عارف انت واخد عني فكرة وحشة ازاي كده؟ هو لا مش فكرة وحشة، واخد فكرة عني ان انا خارق ولا ايه؟ انا لو طلعت 12 ساعة هنام مثلا 6، اليوم باظ. مش ملهاش، اليوم باظ 12 ساعة كده، انا اليوم باظ يا باشا. يعني امتى اليوم ممكن اظبطه؟ لو اجازة او طلعت مثلا لايفات عدد ساعات قليلة، انما اطلع 12 لا صعب. مين ازاي؟ يعني الموضوع صعب ان انا اطلع 12، يعني الموضوع صعب جدا. اليوم بيبقى بايظ حرفيا. اشرح لنا سبب تفكك الاتحاد السوفيتي والآثار المترتبة عليه. ضعف السكان ودرجة بوظان الأقاليم. لا مش فاكرها بالظبط، أنا كنت حافظها. هي ضعف حاجة، في حاجة ضعيفة في الإجابة، بس أنا مش عارف إيه. حاجة المماليك، حاجة ضعف إيرادات كان في الممالك ده. في حاجة ما كانت، في حاجة كانت ضعيفة، أنا مش فاكر هي إيه. دايما بكتبها دي في السؤال ده، في أي حاجة يعني، أي حاجة فيها اسمه إيه ده، في أي حاجة تفكك أو بتاع أو مش عارف إيه، أو اتنين بيتخانقوا مع بعض في حتة، دايما كان في ضعف في النص. مش عارف بقى الضعف ده كان جاي منين، مماليك أو كان الزرع ما كانش تمام، في حاجة كان فيها الزرع ما كانش بيتسقي. فاكر بالظبط. كمبيوتر ساينس يا صاحبي. ربنا يخليك، مامتك عسل وانا حبيتها قوي حبيبي. ازاي بتستحمل الناس الغلسة، مثلا الناس اللي ابو صرم اللي كانوا ستيم سنايب قبل الديلي؟ عادي بقالي 3 سنين فتعودت يعني. بعتبر دول المطبات في النجاح بتاعي، فدايما بعدي المطب واروح دايس على 240، مش شايف قدامي ههدي هاخد مطب تاني اروح دايس برضه على 240. طريق انا عارفه، الناس دي كلها كده كده المطب انت بتعدي عليه بتدوس عليه فبتعدي بتكمل الطريق، فالمطبات بتبقى فين وفين يعني. كأني طريق سريع، راكب لامبورجيني مش شايف قدامي بنزين، هوب هنقف شوية هندوس على المطب هنكمل مطب بقى ورا والدنيا بتمشي ايزي مان.
ليه مش بتطلع 12 ساعة وقتك بيعدي بسرعة؟ أنا ما باحبش بقى خلاص بقى ما تبيّنش الكلام ده، أنا عارف إن وقتي بيعدي بسرعة، بس أنا يعني مش عايز أخش بالتقيل على طول، واحدة واحدة. إيه إحساسك وأنت أكبر streamer في مصر ما شاء الله في كل قلوب المصريين والعرب كلّهم؟ والله يا محمد يعني نعمة من عند ربنا، باحمد ربنا عليها، وباتمنى إنها تفضل، وقبل ما النعمة ديّة تفضل باتمنى حُب الناس يفضل أيًا كان، لإن دي الحاجة الثابتة. ممكن ناس ما ممكن يعني اللي هو يتفرّجوا عليّا كل يوم عشان هُم بيحبوني، وممكن مثلًا ما يتفرّجوش عليّا تاني بس من جواهم لسه بيحبوني، فدي الحاجة اللي إحنا بنسيبها. إنما فوق شوية، تحت شوية، أعلى أرقام، أقل أرقام، دي الحاجات دي كلّها بتتغيّر، إنّما الحاجة اللي بتفضل هي الحُب الناس. حبيبي يا صاحبي. اوعى تيجي في يوم تسيبنا زي ما كتير سابونا. حاضر يا حسن، سيبك يا حسن. ليه مش بتحب حد ينتقدك؟ مين قال لك الكلام ده؟ أي حد أصلًا بينتقد حد لو الانتقاد في حاجة هتحسّن منّه، دي حاجة جميلة وباحب أسمعها، بس لحد دلوقتي ما شُفتش حد بينتقدني. يعني بُص، اللي بينتقدني أو اللي أنا باشوفه هي حاجتين، لا إمّا بيهبد، يعني ده مبدئيًا، لا إمّا بيهبد، لا إمّا مش شايف الصورة من كل النواحي، هو شايف حاجة بدماغه، فأنا ما باحبش أصلًا أرُد على حد شايف حاجة بدماغه هو بس، لإنه مش هيفيدني ومش هيزيدني. إنما مثلًا في انتقاد حد يبعت لي يقول لي 1، 2، 3 ويجيبها لي بطريقة كويسة، وتحس إن هو في الانتقاد سَوِي، فأنت مش أي حد ييجي ينتقدك يقول لك حاجة مش فيك أو حاجة مثلًا وِحشة فترُد عليه، ده هبل. ده أنت كده بتدّي له مجال، وأنا ما بادّيش لحد أي مجال في الانتقاد إلا لمّا يكون حاجة فعلًا أحس إن هو الراجل ده فعلًا بيحبني وبينتقدني، إنما مش أي حد يقول لي على الانتقاد فاللي هو لا يالّا بينا ده حصل وبتاع. ما أنا باشوف حاجات كتيرة هبد ومش فيّا وما حصلتش، واسيبها. عارف ليه؟ عشان ما تشغلنيش وعشان ما ينفعش أرُد عليها، لو ردّيت عليها هادّيها اهتمام والموضوع هيكبر. أنا باشوف حاجات كتيرة مش حقيقية، وباشوف حاجات أصلًا بتتقال فيّا وهي مش موجودة، بلا، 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 وإشاعات وأخبار. ده كل ده ما يشغلنيش، كل ده أصلًا لازمًا يحصل لإن العين عليك. فأنت أنا هاقعد بقى كل إيه ده أنت تنتقدني؟ يا راجل قُل كمان، وإيه ده أنت بتنتقدني؟ لأ ده أنا أنزّل عليك post وأنا أنزّل عليك فيديو وأنا هاطلع في الlive أتكلم عليك. مش الكلام ده، أنا كده ادّيت اهتمام لناس المفروض أخلّيهم دايمًا يعرفوا إن هُم مش عايشين بالنسبة لي. هُم إيه هيقعدوا يحاولوا إن هُم يلفتوا نظري، وهُم أصلًا مش عايشين بالنسبة لي، هيحاولوا، فممكن واحد يحوّر حاجة هنا، يحوّر حاجة هنا، فالناس إيه تبُص له، إنما الشخص الأساسي اللي هو بيتكلم عليه هو مش عارف إن هو عايش، فهيفضل إيه بلا، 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 بلا. إنما تعالَ انتقدني في حاجة أنا باعملها وأنا فعلًا باعملها غلط، هاقول لك إن أنا باعملها غلط. عارف ليه؟ لإن أنا هاحب اللي أنا أحسّن منه. إنما أنا مش كامل على فكرة، إحنا كلّنا إيه، فينا شوية حلو، شوية غلط، شوية مش عارف. دي حاجة كويسة يعني لمّا أنت حد ينتقدك وهو بيحبك، إنما هو ينتقدك وخلاص كده مش بيحبك، لا، لا، ادّي له على دماغه على طول. فاهم؟ you know إيه ده أنا فتحت إيه؟ آآ زعلان أوي إن راحت عليّا نومة وفاتني الlive. ارجعي شوفيه، لسه موجود ما تخافيش، يعني إن شاء الله مش هيتمسح، يعني هو إن شاء الله مش هيتمسح يعني. أنا باحبك جدًا وباحسّك منّي كده. آآ لأ، هو حوار القصص والمواقف ده والله يا يوسف يعني حبيبي وكل حاجة، بس ما باتوه أنا في الحوارات. اسألني أنت حاجة وأنا أودّي معاك، إنّما تقول لي احكِ قصة والّا مش عارف باتوه، باقف في النُص أنا. احكِ لي قُل لي أنت حاجة. عايز ميس تاريخ؟ ماشي. ميس تاريخ إيه و إيه يعني إيه ميس تاريخ؟ هو إيه الأسئلة دي يا جدعان؟ هو إيه الأسئلة دي؟ هو لسانه مش راضي يعمل. بس ما فهمتوش. طيب اللي بعده. إحنا وصلنا فين؟ نازلين ألعاب إيه؟ ده أنا مجهّز شيء وشويات.
انا مجهز. ده انا هوديكم في حته ثانيه بس. انا مش عايز بس اطلع كل اللي عندي عشان صبر صبر. مش هقول لكم. انا مش هقول. دريم لغايه امتى؟ ولا تتجوز ولا لا؟ مش عارف. انا فاكرها الماده دي يا محمود، بس مش عارف انطقها دلوقتي، بس انا فاكرها. تخيل لو مثلت يا دينا. والله يا محمود انا حاسس ان انا في حوار التمثيل ده هبقى جامد والله. والله يا جدعان يعني الحمد لله القبول موجود، يبقى كده خلاص اللي بعد كده سهل. لبس يا عم مود الفراعنه ينزل الابديت الجاي. والله بجد. والله بجد مود الفراعنه ينزل الابديت الجاي. تهزروا. حياتك قبل ولا بعد الشهرة؟ ناحية ايه؟ ناحية ايه؟ الاوفر اول. لو في الاوفر اول يعني كله الاثنين. هختار الاثنين. مش اكيد مش هختار حاجة واحدة. لو اخترت حاجة واحدة يبقى انا قليل الادب. حسك. لو اخترت مثلا زمان يبقى انا قليل الادب، عشان في حاجات في دلوقتي الحمد لله انا مبسوط بيها جدا. ولو اخترت دلوقتي يبقى انا قليل الادب برضه. في حاجات زمان انا كنت مبسوط بيها جدا جدا برضه. يعني مش عارف. سؤال صعب جدا الصراحة. ده بقى عشان نجاوب عليه السؤال ده هنجيب الحياة هنا والحياة هنا، ونقعد بقى ايه. انت كنت هنا احلى خد صح، وانت كنت هنا خد صح، لحد ما نجمع كل الصحات، واللي صحته اكتر يبقى دي الحياة الافضل. طبعا. ايه سر نجاحك؟ والله يا صاحبي موضوع بسيط. توفيق من عند ربنا. خلي الناس تحبني. بس كده. سيبك انت بقى من اي حاجة. سيبك انت بقى من الشغل، الوقت والمجهود، الصبر، اجتهاد، مش عارف ايه، بلا بلا بلا. هاتهم على جنب. حط تي كده وخلاص. مش اي حاجه تاني. بس انت ممكن اروح قايل لك يا باشا لا ده انا كنت باشخ الدنيا وطالع لايفات ولا اي حاجه. هو ربنا مش رايد ولا اي حاجه. ايه هو اجاوبك اقول لك ايه؟ انا ده انا كنت باجي على نفسي وبطلع وبدفع فلوس النت بالعافيه. الحاجات دي ممكن نقولها عادي بعد ما اقول الحته التانيه. اما في الاول كده ما ينفعش اقول. بالك خبط لزق كده. الحاجات دي بتتقال بعد ما تقول لي الحته دي. فاهم ايه؟ تشوفش نفسك. مش انت. احنا ايه كلنا شبه بعضينا يعني. نشرب كل سبل. وصلنا لحد فين؟ ليه مش بتحط الاطار على الكاميرا؟ لا هنعمل واحد جديد احسن. ضعف الحكام وفرض الضرائب. ايوه هي دي الاجابه اللي انا كنت عايزها. هي دي الاجابه يا رحمه اللي انا كنت عايزها. هي فعلا ضعف الحكام وفرض الضرائب. انا كنت فاكر حاجه فيه، ما انا قلت لكم يا جدعان كنت فاكر ان حاجه فيها ضعف. انا كنت فاكر. الفضائح دي انا قلت هتقراها بصمت. لا انا فيش ما بخبيش اي حاجه عن عيلتي. انا ما بخبيش اي حاجه هنا. اي حد نفسه في حاجه هقولها. ما بجيبش ورا. خلاص التربون اللي كان بيتكسف ده نسوه يا جدعان. خلاص انا هطور من نفسي بقى. بس طبعا كله بليمت معين. انما مفيش اي حاجه هتبعتوها هنا هقول ها مين حد عايز يعترف لي بحاجه. يلا هقول اسمك وهنزل الاكونت بتاعي. بعيدوا عني عشان ما تفوش. مش هعمل كده. خدنا حبة حزن ودراما ظبط الظبط. بس على بابا جه. تفتح عربية كبدة يلا بينا.
كبده بقى وفلفل ونولع الدنيا. ها بمعنى في ناس بتحط نفسها مقارنة بيك، وناس بتتكلم عنك وحش، والاتنين أسوأ من بعض، فكنت عاوز أعرف تتقبل الكلام ده لما تعرفه ولا أي حاجة؟ دول مطبات عادي. بصوا يا جدعان، بصوا عشان تبقوا في الصورة بس يا جدعان، الحياة دي مش وردية. يعني الحياة دي مش وردية يا جدعان. يعني انت كشخص لو نجحت في حاجة او بقيت محبوب في حاجة او الناس عرفتك او مش شرط تبقى مشهور. ما اقصدش ان النطاق بتاعك يبقى كبير قوي، لا انا اقصد حاجة كده بينك وبين صحابك. كل اللي حواليك مش هيحبوا لك ده. عارف هقول لك على حاجة، ممكن ناس حواليك يكونوا بيحبوك، بص معاك على اي حاجة، معاك على اي حاجة، تعالى بس تعمل حاجة مختلفة واظهر عنهم. خد بالك، اظهر عنهم. يعني انت في شلتك اظهر عنهم، ونسي مثلا ان هم 5 اصحاب، حلو، هتلاقي 4 لسه زي ما هم معاك، 4 لسه زي ما هم معاك مبسوطين بيك او طالعين بيك، وهتلاقي واحد اتحول مع انه كان بيحبك، هو من 5 اهو، نفس ال4 اللي كانوا بيعملوه هو كان بيعملهم زيه بالظبط، ما اختلفش. لا انت ازاي كده؟ لا معلش ثانية، انا احبك وانت شبهي، لو اتغيرت وبقيت اعلى او بقيت تعمل حاجة انا ما بعملهاش، تعالى بقى اقطم فيك، ده انت مش شرط يكون حقيقي، ومش شرط يكون ايه مش حقيقي، فهو ده الطبيعي اصلا، ده اللي بيحصل عادي. هو شخص بيبان، او شخص الناس بتحبه، او شخص بيعمل حاجه هو بيحبها، او شخص بينجح او فهتلاقي دول ظهر، فبتبقى ايه نطاق بقى. يعني 100 مثلا هيبقى فيه 5، 1000 هيبقى فيه 100، 10000 هيبقى فيه 1000، 100 هيبقى فيه مش عارف 10000. هي كده. فاللي يتكلم. اللي انا بشوفه على فكره حاجات كتير كده، ولا فيهم حاجه صح، بس اللي هو ايه جذب الانتباه، او اللي هم يبوظوا صورتي. او فاي حد اصلا بيحط نفسه مقارنه معايا، ده بيفرحني، عشان انا كده كده لما باجي احط نفسي مقارنه، بحط نفسي مقارنه مع نفسي، انا اصلا ماليش دعوه بالحاجات دي. انا بجيب نفسي اهو، بجيب الشخص اللي انا عايز اوصل له، او اللي انا عايز احدث منه، او اللي انا عايز اجمل منه، هو انا شخصي القديم الحالي دلوقتي، وبفضل ايه اخلي الاتنين دول يدبوا ببعض، ونقفل على نفسنا بقى، ماليش دعوه بقى بفلان قال ايه وعمل ايه وسوى. انا كل ده ما يشغلنيش، لان انا لو انشغلت بالكلام ده كله هقع. انا مركز على القمه دلوقتي، مركز في حتتي، في مكاني مع ناسي، خلاص انا تمام كده. ايا كان بقى اللي ورا ظهري دوت اللي عمالين بيشدوني، والمطبات اللي عماله ايه تبوظ في الكاوتشات وبتاع، لا ندوس على طول، نهدي، ناخد المطب نعدي، ندوس على طول، مش فاهم حاجه. الموضوع سهل وبسيط يعني. اللي يقول واللي يعمل. كده كده كلها عارفه ايه، نسمة هرمون لما بيتحط يجيب ريتش بس. الثقة دي على فكرة مش غرور يا جدعان، الثقة دي وكلام ايه، كلام رايق، كلام كده ايه، الناس اللي بتحبني تتمزج لما اللي انتوا تعرفوا يا جدعان، انتوا بتتابعوا وتحبوا حد تقيل واثق من نفسه، ايه يعلم على الكلام خالص. فكرة الحاجات دي يا جدعان بصت فيها من نفسي قوي يا جدعان. عارفين ليه؟ لان رقم واحد، سيبكم من اللي انا ايه مع نفسي وبتاع، انا رقم واحد كده باللي انا بعمله دوت، انا بقدر الناس تتفرج عليا. يعني ايه يعني مقدر الناس تتفرج عليا، فانا راكنهم بعيد عن الحوارات وعن المشاكل وعن اللي بيحصل، خليهم في جنب لوحدي، لا بقول لهم اللي بيحصل معايا ولا اللي بيضايقني، ولا انا راكنهم على جنب، اللي هو بقدرهم، بطلع لهم كواليتي حلوه بس وخلاص، ما بشغلهمش باي حاجه تانية. فدي نقطه تتحسب لي ان انا بهتم بالناس بتاعتي، او ان انا الناس ديت عايزين يطلعوا يشوفوا مني احسن صوره، عايزين يشوفوا لايف جامد، عايزين يضحكوا، عايزين يشوفوا دراما، عايزين يشوفوا لعب جديد، انا كده مقدر الناس تتفرج عليا، بعيدهم عن اي حوارات اي مشاكل. خلص انا دنيتي دي مع نفسي، وهاجي يا باشا بايه بالجديد، اودي على طول، نخرب الدنيا اوف سما على طول، شايف قدامي. خلص سلام. طب احنا وصلنا لحد فين؟ الواحد مش عارف ايه في اللايف يا عم، اجمد حته في اللايف الكلام ده، سيبك انت من اللي فات، ده اجمد حته دلوقتي. موافق اعزمك على حله محشي من ايد الست الوالده. ماشي طب هدى ولا حوده؟ اصل هو نفس الكلام يعني، لو حوده حبيبي، ولو هدى تسلمي لي يا هدى. ماشي انا موافق، بس انا عايز ورق عنب بالطريقه الفلسطينيه اللي هي بتبقى ليمون وبتاع،
عايز اللي هي العاديه، انا بحب الاثنين بس يعني اتشرب بقى، اتشرب بقى. وعايز ملوخيه، عايز بسم الله الرحمن الرحيم يا رز، بس انا بحب اكلها بالعيش الصراحه. المهم الفلفل اللي يبقى محشي حراق، والرومي، وبعض من الكوسه مش هيضر. مش عايز لا مش الكوسه، استنى، البتنجان. مش عايز كوسه، خالص، لو شفت كوسه مش هاكل. بتنجان و خل بتنجان مخلل حراق محشي مظبوط، الدنيا تمام. يلا، وانا جاي يوم ايه، يلا. يا ولاد الذين، انا بشوف رسائل بتضحكنا يا جدعان، ما تضحكونيش يا جدعان. كنتش ستريمر، كنت اشتغل بتاع ايه، بتاع كشري يا صاحبي، افتح محل كشري على الضيق وهشتغل كشري. يا عم بشوف رسائل بتضحكنا يا جدعان، ما تضحكونيش بالله عليكم. انا بشوف رسائل غريبة، انا عايز اقرا رسائل بس مش عارف. هل لعبك وصارك مؤثر عليك؟ ما طبيعي مؤثر عليا، طبيعي موت مؤثر عليا. طبيعي. مبروك على الكونكر، مبروك على الكونكر يا بلاد. 16 سنة غيروك؟ ايه ده بتاع حلة المحشي. طب ما انا وافقت يا بنت الحلال، ما انا وافقت. انا وافقت، غيروني فين؟ استني، في ليه هيجيلك دلوقتي، هيجيلك، استني، انا دلوقتي في، المفروض ان انا بشرح البتنجان وبتاع الصبر، انا جايلك، انا جايلك في السكة، استني شوية. الرسائل دي اللي بتتعاد. على دمياط، حاضر. وانا ما عملتش ريفريش ولا يا جدعان؟ من ساعة ما رجعت برضو، الواد بتاع امبارح ده يا جدعان، بتاع شيرين ده موتنا يا جدعان، خلي الدنيا خالص، انطفيت والله، انطفيت والله. في الكامباك ده لو ما رجعش انا زعلان عليه قوي يا جدعان. اعمل لايف الكامباك يا كده، واحد بيبقى فاهم جاهز كده، ايه حاجات في دماغه، شايف صورة معينة مش عايز يشوف غيرها، هو لو اتغيرت الدنيا هتبوظ، هو شايفها بس مش عايز يغير حاجة تاني، فاهم؟ مينفعش تتغير أصلا. تقريبا مفيش رسائل جديدة، ولا هو ايه ده؟ ايه ده، ما شاء الله، ده الناس كلها عزمتني على المحشي. هو يعني في ايه يا جدعان؟ خلاص، طب بالدور بقى، اعمل لستة، اعمل لستة يوم فلان كذا، يوم كذا، انا ماشي، يلا. يلا بينا، يلا بينا.
بس محشي بس عشان أنا محشي وحلو وبتاع وهنتقل مش هعرف مش هقوم انا كده عشان انا اكلتي ضعيفه حبتين لحد ما ارجع في التمرين هندوس في بقالي كتير ما اكلتش في كشري فعلا يا عبد الرحمن والله دي حقيقة مش عارف انا حاسس ان اللايف هيتمسح بعد ما اقفل والله مش عارف انا بقى حزين قوي وعندي فادي اهو معزوم على كشري و والله يا اسطى حرفيا الساعة اللي في آخر اللايف دي وكلامك بيدي طاقة للواحد حبيبي يا إبراهيم أنا بكئبكم وبعد كده بديكوا طاقة مروق عليكم أنا جاي خلي بالك مروق عليك موت أنا مش عايز أسألك ربنا يسعدك ويفرحك دايما حبيبي والله يا مروان شكرا يا صاحبي يا أخي جايب كاريزمتك وحلاوتك دي منين أكيد ماما كانت خلية نحل عشان تجيب العسل ده كله شكرا يا شهد بتكسف كسف يا اسطى ليه لايفاتك بقت كلها تسونات فين تربون بتاع زمان يا اسطى هو انت يا اسطى في ايه بالراحه بس بالراحه هات يا اسطى اي حد طبيعي هو انت كمان فاكرين انه خارق يعني هو انتوا كمان فاكرين انه خارق يا اسطى بقالي شهرين بعد عن مجال الاستريم اللعب واللايفات والفيسبوك جيمنج من اساسه الجهاز نفسه مش شغال ورجعت انت ليه يا اسطى فاكر اللي قدامك ده خارق اتقل اسبوعين اخد على الجو وارجع للفورمه اوري الدنيا خلاص رجعت في الفورمه والدنيا تمام واتعودت تعالى بقى شوف الخوازيق اللي في اللايف بقى تعالى شوف العيال الصغيره تعالى شوف الحزن العيال فاتحه بسايبر ومطلعين ايه هيموتوا واقول اسمهم مثلا او اديهم اللقطه او اهتم يا اخي انت بتتكلم في ايه ده انا لدرجه ان انا مش مهتم بيهم ولا باي حاجه العيال بقت تعمل كأن انا مهتم بيهم كأني عارفهم انا بشوف حاجات غريبه على التيك توك انا لسه فاهم بشوف حاجات صدف الواد عامل كأني عارف انت واصل لك يعني في ايه يا ابني مين دول انا ما اعرفش حاجه انت بتتكلم في ايه فالعيال كلها ما شاء الله داخلين ند معايا اللي هم احنا اصحاب مثلا فاهم وانا مثلا اقل واحد فينا اكبر منه ب 10 سنين ولا حاجه اللي هو انت فاهم المفروض مثلا يقول لي حضرتك انت متخيل مع ان ما بحبش حد يقول لي كده عشان ما تكونش انا ببص هي اي حد بيجي يتصور معايا وبيقول لي حضرتك بقول له حضرتك مين يقول لي يا زميلي وصاحبي على طول بس انا بكلمكم لو هنتكلم يعني فانت بتتكلم في ايه شيل بقى العيال دي تمام عايزني اعلق لك اكتر هات لي سكواد بس انا مش هلعب مع سكواد انا بلعب سولو انا شايل كل حاجه لوحدي انت بتتكلم على لعب ايه يا اسطى اصبر بس جو اللعب والدرعمه والفايتات دي بتيجي بالحب ما بتجيش بالقفش ولا بتاع هم لسه واخدينها فكره ايه اللقطات يبقى انا جامد مقفلين حوار اللقطات ده من بدري خلاص ما بقاش يفرق لي دلوقتي بقيت العب فور فن انا مقفله حرفيا لقطات ودرعمه وكلات جبنه كان دلوقتي بنخش نبص فانت بقى تعالى بقى شوف الليله دي كلها وحط نفسك مكاني واقعد يا باشا وبص في الكاميرا شوف كام واحد بيتفرج على اللايف وريني هتعمل ايه لو انت فاكر الموضوع سهل يعني فاهم انت ازاي بدل ايه ما تبقى معاك كذا حاجه مساعده لا يا باشا انا شايل كل حاجه لوحدي هو ايه يا اسطى ولعب ايه شهرين سايب كل حاجه خلص بس وارجع للمود وهسوي لك كل ده على نار هادي كله هيجي هنا يقف قدامي كده وفاهم هنسوي هنقسم هنرسم الدنيا سهله وبسيطه بس هي الايه العيال مستعجله بس انت هم مستعجلين عشان ايه الدنيا ما تبص عندهم او بتاع وبينتهزوا الفرصه بس مش اكتر انما كل ده انا مش شايفه اصلا يعني هي كل الحاجات اللي بتحصل والخوازيق دي اصلا انا خلاص انا معدي الكلام ده من بدري لايف النهارده يا باشا بقول لك فصل 4 مرات مسح وطلعت عايز ايه تاني دي تقفل اي ستريمر الكلام ده خلاص انا مقفله يا جدعان دلوقتي بقينا نطلع نتبسط في ناس لسه ممكن تكون لسه عايشه في جو درعامه بقى وكلات وانت بوت انت لا انت ما لعبتش فين مستواك اي حد ستريمر يا جدعان هيهتم بالكلام ده هيفشل الستريمر ما هو الا يدخلك في المود بتاع اللايف يعني كسبت الدرعم هتدخله في المود هيتبسط موت بتاخد تصنيات هتدخله في المود برضه هيتبسط
فاهم الدنيا ماشيه ازاي، عشان انتوا لسه عايشين لي في جو ايه، جو الكلات والكونكر وجامد فشخ وبتاع الكلام ده يا جدعان. الكلام ده انا معديه من زمان على فكره، انا بقيت كبير قوي في الحاجات دي، بقيت اعمل كل حاجه على مزاج ومش مستعجل. رجعنا عملنا القلق في الكومباك، الدنيا تمام، اوضه شكلها مظبوط، طالع بشكل كويس. اي حاجه تانية هتيجي، الصبر ما هو الا الصبر. انا مش مستعجل، انا ما بجريش على فكره، فاهم؟ في ناس ممكن تحس ان هي ايه بتجري ورايا عشان يا دوب تلمسني بس، وانا لسه ثابت زي ما انا، سرعتي واحده يعني ما بجريش، فمستني كل حاجه تيجي زي ما هي. اي حاجه بقى ورايا ايه لحد اما ايه يبقى ليها ميعاد، انا ليا ميعاد برضه اوصل فيه، وفلان ليه ميعاد هيوصل فيه، وانت ليك ميعاد توصل فيه، كل واحد. بس في ناس بتحاول ايه تجري على كده سرعتها، لا هو مهما تجري ومهما تعمل تتشالب وتتنطط ليك وقت وليك حاجه، بس الموضوع سهل بسيط يعني. المهم انا اقفل انا بقى كده خلاص، اروح انطلق انا يعني، اروح انام بقى، اروح اعمل اي حوار، ممكن اتخانق مع اي حد، اعمل اي قصه يعني، فاهم؟ اروح ارتبط، يا جماعه. السلام عليكم، سلام يا جماعه. خلاص تعمل اللايف الجاي ان شاء الله الفرح، الناس دي كلها معزومه يا ابني، الناس دي معزومه، وساندوتش بسطرمه وكفته وماريندا، ماريندا مش بيبسي، لان هو تحس دايما اللي بيعمل البوفيه عيل رخم. وما اقصدش اي حد والله يكون شغال في البوفيهات، لا انت راجل محترم والله بكل حاجه، اقصد الناس دي. هات لي بيبسي، هات لي، انا عايز بيبسي، هات لي بيبسي، هات لي 7 اب، ليه ماريندا؟ ليه ماريندا؟ ما ينفعش البرتقال يقفل مع الكفته ما ينفعش، بلاش. ايه مثلا كله احنا قاعدين 10 في الترابيزه، كله ال10 كلهم 9 كلهم بيبسي، انا ماريندا. انا مش عايز ماريندا، ما تنزليش. اتضايقت، افتكرت حاجه دلوقتي، اتضايقت، انا ما بحبش انا ماريندا. اخر فرح رحته شربت ماريندا، اتضايقت قوي، والاكل كان بايت. مش هقول بقى فرح مين واسمك ايه وبتاع، وكنت لا مش هقول الحاجات دي عشان دي اعراض مش هينفع، صح؟ ليش ماريندا في البوفيه. يلا سلام. كنا بنحكي في ايه؟ كنت بحكي في حاجه، دخلت ايه اللي سلام يا جدعان، عشان بقيت ولا حد سلام يا جدعان، سلام. استنى نقفل ده. تمام يا جدعان، عايزين اي حاجه اشوفكم على خير ان شاء الله. كان معاكم صالح تربوب من ابعد محلات الكشري، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اتمنى تبقوا مبسوطين، واتمنى الله يكون خفيف على قلبكم. ما تنسوش بقى تعملوا فولو على الانستجرام وعلى التيك توك وعلى اليوتيوب وعلى البروفايل الفيس، واللي مش سايب قلبه ويسيب قلبه، وانتظروني في اللايفات القادمه ان شاء الله. وشكرا جدا على وقتكم الثمين الغالي ايها الغاليين، ويلا يا جماعه اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم، السلام عليكم. استنى نقفل نشوف مين اخر حظ واحد نشوف رسالته. مين اخر واحد؟ فين اخر رساله نشوفها؟ اخر رساله. والله انا بحب تسوناتك، اللعبه مقرفه اصلا بس بتفرج عليك انت. ينصر دينك يا اسلام، ينصر دينك يا انت، كنت بحبك حبيبي. هو ده، دي الناس اللي بتفهم. انا هدى مش حوده اللي كنت انت بتاعت المحشي، خلاص بقى عرفتك خلاص، ماشي. كان نفسي يبقى عندي صاحب زيك، او عندي صحاب اصلا. يا مينا في ايه؟ انت مالك يا مينا؟ مصعب الموضوع، ما احنا اصحاب يا مينا. ما انا قاعد اهو يا مينا، وانت قاعد مع مينا. ما انا قاعد معاك، وانا قاعد مع امي، ما انا قاعد معاك يا مينا، احنا قاعدين مع بعض دلوقتي. ندى هتعزمنا على مكرونه بشاميل، ماشي. هو ليه البنات بس اللي بتعزمنا؟ فين الرجاله يا جدعان؟ هو انا ايه يا جدعان؟ ندى مكرونه بشاميل، وهدى حلة محشي. مين تاني؟ انا حافظكم. مين تاني؟ ده شعرك ولا خصل يا صاحبي؟ والله يعني لو عايز نكدب عشان العين فخصل، لو عايز الحقيقه فهو شعري، فشوف انت عايز ايه، عشان مش ناقصه، مش الحاجه الوحيده كمان اللي بحبها هتبوظونا فيها يا جدعان. حبيبي اخويا بهزر معاك. والله بتوتر وانا ببعت لك، مش بعرف اعبر عن حبي ليك. يا عماد في ايه؟ ما بتشوفنيش يا عماد وانا بعبر عن حبي ليكو؟ ده انا كنت قلبي الحته هنا طاحونه بحب ده.
وبتعامل وبتاع، ده انا شخص واحد، انتوا بتبقوا اشخاص وبعبر لكم كلكم عن حبي، بتبقوا كتير قوي. فعادي يعني خد الموضوع عادي يعني، ودي وبص تمام. يا اسطى في صرصار في الكيسه، اخويا اللي حقق الكوميدي، اقوم اقتله الاكل، اقوم ادخل الشبشب كله في المراوح بتاعت الكيسه، هولع في الكيسه الاكل، لانك حققت الكوميديا. لازم تاخد الوسام، هجيب لك الوسام لحظه واحده، هجيب لك الوسام دلوقتي. وسام مسموم يلدغ يلدع، دخل الوسام في دماغك عشان انت محتاج ايه، ومحتاج وسام زي ده. طبعا انت الكومنت بتاعك عادي، بس انا انت فكرتني بحاجه، فكرتني بالناس دي. كنت اطلع لعب على الانستجرام في مسمار في الحيطه، كنت معلق انا عليه مش فاكر ايه، كنت سايبه كده. لا مجرد ما طلعت ايه جالهم نوتيفيكيشن، هم واخدينها كوبي اصلا من اللايف اللي قبليه. تربون صرصار على الحيطه، تربون الصرصار انا خايف قوي يا تربون. ايه ده ايه ده الصرصار، لا لا انا بخاف من الصراصير. ايه ده الصرصار هينط دلوقتي ولا ايه يا جدعان، يا لهوي. فخلاص يا جدعان خلاص يعني بقى. في بص هقول لك على حاجه، فخلينا نتكلم بجد والله. في ناس والله، سيبك انت من دلوقتي، انا هخش في حوار تاني عشان بجمع كله في بعض عشان تعرف بس انا دماغي مليانه. في ناس والله، انا مثلا قريت مثلا كومنت واحد، مثلا قريت كومنت يعني مثلا واحد مثلا بيقول لي ايه، عايز اي حاجه بتتعاد مثلا زي الحوار السكنات ده. قريت على واحد مثلا ايه كتب كومنت ده بين 20,000 كومنت، هو كومنت الوحيد بيقول لي يا اسطى غير السكنات. تعالى بعدها بدقيقه هتلاقي الناس كلها يا اسطى غير السكن، يا اسطى غير السكن. ففي ناس ما بيصدقوا ان انا امسك في حاجه اقولها هيعيدوها. ممنوع مثلا الكلام في الكوره، في الكلام في الكوره يا لهوي. يا اسطى الصفاقس خسرت من مش عارف ايه 52 قبل كده، قبل الميلاد. يا اسطى برشلونه يا اسطى هتلاعب نفسها يوم كذا. يا اسطى ريال مدريد هتعمل عادي يا اسطى يا لهوي. عشان بس اتكلمت في الكوره فهم مره واحده زط. فهي في ناس النوعيه دي. فهو حوار السورسات ده كنت انا برضو ايه، انا اللي جبته لنفسي لما كنت على انستجرام. فجبت ايه، بقرا الكومنت عادي بالصدفه، واحد وسط برضو قال في كومنت، فقريت الكومنت بتاعي، لا بقول له يا اسطى ده مسمار. ما كملتش يا اسطى في صرصار ورا. يا اسطى ايه الصرصار ليه؟ عشان اقرا الكومنت بتاعهم برضو تاني. الموضوع صعب قوي، الموضوع قوي صعب يا اسطى. لما تيجي تقرا حاجه عشوائيه تلاقي كله كتب نفس الحاجه على امل ان انا اقرا الكومنت بتاعه. يا اسطى الحوار صعب يا اسطى. يلا سلام سلام يا جماعه، عشان افتكرت حاجه دلوقتي. السلام عليكم. السلام عود. بس يعني يا جدعان خليتوني يا جدعان افتكر حاجات مش عايز افتكرها يا جدعان. يا ولاد الذين. طب يا جدعان عايزين اي حاجه؟ انت قريت الكومنت يا اسطى؟ كومنت ايه من الفرحه اتلخبطت؟ حصل يا احمد، ايوه قريت انت بتاع الخصل. المهم ايه، اخويا جلال هيعزمني على ايه، تعالى شرم الشيخ اروق عليك. طب ايه، من انهي نوع؟ ترويق من انهي نوع؟ انا جاي. جلال شرم اخويا بقى ملوش في الاكل. ودي السحاب ولا ايه انا فهمت خلاص ماشي. علمت عليك. يبقى كده هدى محشي و فاطمه بشاميل وجلال سحابه. لا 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 والله يا جدعان احنا هنكمل اللايف يا جدعان. هو في ايه؟ انا بص يا جدعان، هو انا مالي رقت قوي كده ليه؟ انا قلت ايه؟ انا قلت هدى محشي فاطمه بشاميل وجلال سحابه. لا مش قادر، لا لا مش مش قادر. ماشي. يا جدعان
والله العظيم يا جدعان ما انا اللي قصيتها. واحد اسمه عبده بيقول لي اعزمك على كبده، ويبقى عبده كبده. هو في إيه يا جدعان؟ طب هي مالها مظبوطه كده ليه؟ طيب هي مالها مظبوطه كده ليه؟ خلاص خلاص تمام. بس هي مظبوطه قوي، هي ماشيه مظبوطه قوي. وصلنا لحد فين؟ أمي سايبة إخواتي يلبسوا لوحدهم عشان المدرسة وسامعاها قاعدة في الصالة بتتفرج عليك، والله العظيم. وبما إنها بتتفرج عليك دلوقتي أحب أقول لك يا ماما إن عزمتك يا تربو عندنا في رمضان خلاص، يا ريت تشوف لنا شيف يطبخ لنا رمضان كله عشان ما نفضحش يا أم آلاء، آلاء بتتكلم في أعراض الأكل، روحي بقى شوفي الكلام ده. أنا هلبسكم ببعض وأخرج أنا منها. مش عارف. هي هتجيلك دلوقتي بقى قولي لي ردة فعلك. أنا مش قادر يا الله مش قادر. هو في إيه؟ احنا نكمل اللايف يا جدعان، احنا نكمل اللايف. ماشي خلاص بقى يا جدعان سيبوني امشي بقى بالله عليك جلس. طيب يلا. خلاص بقى يا جدعان مشونا يا جدعان. قاعد بيسألني سؤال غريب قوي يا جدعان، انا مش فاهمه يعني، مش فاهم السؤال ايه علاقته بالموضوع. هو بيقول لي تربون تحبني ولا تحب الفلوس؟ ما يا اسطى بص، انا يعني احب الفلوس ولا ان ابقى الوان، ما اكيد اختار الفلوس، انما يعني ما مش هتمشي، مش هيبقى ارتباط، مش هيبقى مفيش ارتباط وخراب بيوت يعني فاهم. يعني نبقى لوحدنا سنجل احلى من نبقى الوان، عشان بس الدنيا ما تشخبط شخابيط وبتاع لا لا ما مش هتاكل لا. والله يا جدعان اخر واحد كان اسمه عبده كبده، يعني عبده وقال لي اعزمك على كبده، مش عارف هي مظبوطه ولا هو يمكن اصلا شغال في او محل ما اعرفش. يا جدعان. يا جدعان لو دلوقتي الناس بدأت تبعت لي هي وخلاص مشوا على المنوال ففهم، فدلوقتي واحد باعت لي اسمه طاهر، تمام، تخيلوا مختار ايه؟ لقيته كاتب لي ايه؟ بيقول لي طاهر بومبار، يعني هو انا عادي يا جدعان سيبوني امشي بالله عليكم. واحد تاني بيقول لي اعزمك على فسيخ، اسمه محمد فسيخ، لايقه برضه شغاله يعني. تمام تمام يا جدعان. يلا يا جدعان انا همشي يا جدعان، انا همشي خلاص بجد انا ماشي. انا همشي يا جدعان خلاص. انا مشيت خلاص يا جدعان. يلا اشوفكم على خير ان شاء الله، اتمنى تكونوا اتبسطتوا طيب، واتمنى اكون فرحتكم يعني، واتمنى ما تكونوش زعلانين لما شغلت اغاني حزينه، ممكن تكون الناس اندمجت في الموضوع يعني، بس عادي يعني يا جدعان، عايز اعبر عن حزني بطريقتي يعني. بس شكرا يا جدعان على وقتكم، شكرا. اشوفكم ان شاء الله في الجاي اللي هو مش عارف هيبقى امتى، أنا مش كوم باك ده يا جدعان، انا من ساعه ما رجعت عمال بتعذب والله. الحمد لله. يلا كان معكم صالح تربون من أمال عمليات الكشري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أشوفكم على خير إن شاء الله. خلوا بالكم نفسكم وحبوا بعض وادعوا لبعض وخلوا بالكم من بعض يا جدعان. بس وشكرا على اللف والشير أو الكومنت أو أي حاجة حلوة بتقدموها يعني يا جدعان ليا من غير أي حاجة. وأحلى مسا على الفيسبوك اللي مسح اللي بتاع 4 لايفات، بس ولا أي حاجة يا باشا، ولا أي حاجة الكلام دوت يا باشا. يلا تحسب لي للناس يعني. يلا يا جدعان سلام.
فين البوسه بتاعتي؟ سلمتوش عليا ليه؟ ايه مش انا كل مره قبل ما امشي وبعمل لوك كده وبتاع وبعمل لوك؟ فين بقى بتاعتي؟ مش عايز. لا خلاص زعلت همشي. عايز لا لا وانا مش هديكوا حاجه على فكره، انا مش هديكوا. سلام. زعلت على فكره. راجع صاحبك عني والله لا. اقفل. سلام.